الو يلا بينا بطولة العالم، ليتس جو. شباب تتجمع، كل يجي. Day 3 World Finals are now underway. First post already being set up then early on by Naui. Meow's going to be coming forward. Does knock him a bit far away. Doesn't surely would have wanted him to catch on a wall there. Second post ready to roll now from Naui. Does throw it out towards that mid, setting up these tracks so he can chug towards that safe. Slowly but surely the train conductors. بسم الله. من اولها كده ضرب نار لمونستي. يا لهوي ده انا ما لحقتش. يا ربي ما لحقتش ابدا. الرجاله بدات. خلينا نقلل الكواليتي هنا. ايوه كله يتجمع. اول ماتش لومونيستي فيرسس زيتا. انا ما ايه ده ايه ده مين ده؟ زيتا اللي كسبت. انا عن نفسي تعالوا بس كده. انا عن نفسي تعالوا بس كده عشان نقول انا عن نفسي ايه. يسطا الجو فتح. ما انا عارف يا عم جدعان. انا عن نفسي بالنسبه لي انا قلت لكم ما قلتش مين ما عملتش بريدكشن يعني، توقعتش، ما لحقتش يعني. المهم اللي انا شايفه احتمال يكسب لومينيستي. بس هنشوف بقى، هنشوف انا عندي حق. فين التصويت يا اسطى؟ والله ما لحقتش اصوت، لسه فاتح الموقع حالا. مش مشكله، هناخد برضو هايبر تشوت. ايه ده؟ الحق في تصويت جه اهو. روح لومينيستي. يا لو ده كله عامل زيتا. ايه ده؟ الناس بتقلل من ال جي قوي كده. الو كده ما حدش يقلل من لومينيستي. طيب السلام عليكم ورحمه الله. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اهلا بالجميع. يا نهار ابيض ايه ده؟ هم واخدين البطل البروكن لو ده ما كانش المفروض يتاخد، واخدين تشك كمان. اوكي واضح ان الدنيا بايظه خالص. ايش رايك على الابطال؟ والله بص بيبي جامده قوي قدام، يعني قدام نيتا وقدام بارلي، بس طبعا مش قدام شيلي، واخد بالك. لكن زيتا واخدين تشك واخدين تشك. انت شايف تشك؟ لا تشك بص عامل ازاي. ومين تاني واخدين له كمان؟ فلو جامد قوي في الديفنس، فالدنيا مش حلوه. يسطا النهارده عيد ميلادي، بقيت 18 سنه. الف مبروك الف مبروك. عمك وصل. يلا يا عم اهلا. نيتا تقدر تقلب الجيم؟ لا مش نيتا اللي تقدر تقلب الجيم. ال زيتا واضح الثقه يعني. بس انا عن نفسي ان شاء الله لومينيستي هتعملها. لومينيستي بس لو يبطلوا توتر. العيال دي لعيبه قوي قوي قوي. ما عشان اول مره على فكره يجوا بطوله العالم فالموضوع صعب شويه. اول مره يتاهلوا لبطوله العالم فما عندهمش خبره كفايه، بعكس الفريق التاني زيتا. مش قصدي الزيتا، قصدي اللعيبه اللي بيلعبوا في زيتا. مياو وناوي لعبوا قبل كده مرتين تقريبا في بطوله العالم، السنه اللي فاتت واللي قبلها. خسروا في الاول بس عملوا اداء. فكومبات زيتا احسن. خلاص ماشي، خدوا الست يا باشا الاولانيه مش مشكله. لومينيستي سيء في الخزنه، راح تشوف مستواهم الجاي. يا اسطى انا عارف مستواهم بجد. انا من عشاق لومينيستي. انا متابع شمال امريكا والعيال دي فعلا حلوين قوي. ولو خسروا هيبقى قله بتاع ده. حويس هلا من جو عمل بس كمان. انا عارف. بصوا ده انا جايب النهارده شويه ايه بقى، موز بقى والبرتقال، بس جايب برتقال محترم بقى الصراحه. الست اللي كانت بتبيع امبارح يعني ايه، ادتني شنطه وقالت لي اختار، مش زي اللي هو ايه الراجل اللي يروح جاي واخد هو شنطه وجايب لك اسوأ كام برتقانه او اسوأ كام فاكهه وايه ويحط. مورتيس
The 2-3 turn that we just received. مورتس في البدايه وات هاد برو. نسيت الكبده. يا عم مره فاكهه ومره كبده كده يعني. يا هويس اي جي ولا زيتن؟ اي جي ان شاء الله. 8-bit gonna be one that's selected here too. 8-bit actually one of the favorite brawlers from this week. مستغرب قوي من بكات مورتس، بس ممكن بيكون ان هم بيستغلوا الزيرو بينج. فانج موجود، لو فانج موجود ممكن تروحوا. شيلي شغال. فانج، وانا بقول فانج قدام 8 بت. سوري اتلخبطت. هم واخدين 8 بت عشان ما ياخدوش فانج، فاهم؟ ممكن كولت موجوده، كولت بايبر تشات ولا موجود. ممكن كولت، بس البكايه الاخيره هتبقى رخمه قوي. ممكن ياخدوا بايبر. ده ايه ده هم هيقلبوها ماتش براول. ده كومب ماتش براول بول، مش كومب باونتي خالص. حاوس انت توقعت مين يكسب؟ لا لسه. It's going to round out the composition here for Luminosity Gaming. Shelly, Buster, and Nani. Very well rounded and much more aggressive, not as long range, no throwers. That's something we're used to seeing historically in Brawl Stars. Instead though, باستر هي غريبة. اوه كوردوليس. بقول لك ده هم يعني الكومب اتحول خالص. بس على فكرة العيال مياو شفته في مرة بيلعب بمورتس في بطولة، كان ضده كوردوليوس بان وروزا. ده دخل نفخ الدنيا. المشكلة اختيار مورتس في الأول ده وترهم جامد أوي أوي أوي، واضح أوي التوتر على وشهم وبوظ لهم الكومبات. مورتس لو ملعبش كويس هيدمر تيمه، بالعكس. المشكلة ان زيتا دلوقتي هي اللي متحكمة في الكومبا مش العكس، ودي حاجة رخمة قوي. احا ومشي. اتفضل تحكموا في الكومبا. لما تجيب بكاية تفاجئ بها العدو يتوتر، يبدأ يجيب بكات باور ليج، مش بكات بطولة عالم. ايه دي المشكلة؟ ايه البكات دي؟ انا كنت بلعب بايبر والله انا بقول كده. قشطة ما تجيب حاجة نتسلق يا عم والله. اتفضل يا عم، يا عم والله ب 10 جنيه يا جدعان. يعني بص البرتقانة انا مختارها عاملة ازاي؟ كهروان كروان. لسه خسرانين 8 بت. يا لهوي على الكورد. لا ساعدوه بسرعة. كويس يا تشارلز، عاش يا ابني. بس لسه برضه خسرانين. ماتش صعب على ناني وعلى روزا، سوري على شيلي وعلى باستر. احيه دخلوا يروح بقى يتسلى على ناني براحته. اوكي كده عموما مش محتاج، عادي مش فارق معاه. احيه ده ناوي جابه. كسبانين برضو كسبانين. حلبوا باستر من بدايه البطوله يا اسطى. باستر غبي قوي، بيدمج عليه من قريب وبيدمج شويه من بعيد، واخد بالك انه ساندي مع سوبر يرجع ورا، بيشحن سوبر من صحابه. دمه قلنا دمه عادي. بطل متكامل يا باشا. But it is certainly a tough opponent on the other end. If Zeta Division get another game here, it's going to be 2-0, and they're going to have to do something unthinkable, make a reverse sweep. يا ما جيم صعب كورديليوس دي فاجئتهم جامد قوي. انا كان شايف كان ممكن ياخدوا جيل مثلا. الجيل ده
But Patchy, he's trying to aggress Gero. He's got to make something happen. But Meow's actually losing this 1v1 matchup in the realm. Comes out of it. حلوة حلوة يا تشارلز. كلها مهمة، يرجعوا بقى هما. ماشي شغال. حلو حلو. انت قصدك تجوعنا؟ هات يا حته يا عم. يا عم ده برتقال يا عم، ما فيهوش سعرات حراريه. بعدين لسه ما فطرتش. عاش. جابوا مورتس وجابوا جيم احسن شويه من الجيم اللي فات. خد 8 بت جدع. ضيع سوبر. اوه كده الجيم بقى فعلا صعب حقيقي. Say goodbye to Meow's super as well. Had to start from square one, but 2 people in his radius here should be able to get it back quite soon. Wants to find these shots, but the peep does make the connection. Returns to sender there as well, but it's not much from that multiple projectile now. اسحب زق جامد. يلا يا باتش يلا يا عم. باتش فاجر يا جدعان، انتوا عارفين باتش طبعا. هيموت. صح كده اللعب صح. كده اللعب صح. عشان تقتله، عشان تكسب لازم تقتله. يا ابن اللعيبه يا باتش يموت مش فارق خلاص انتهى. لعبوا صح، بس لازم برضو الجيم الجاي يلعبوا صح كده يعني. الجيم برضو بيعتمد شويه على مورتس صاير ميتا. البرتقانه فيها 60 سعره. لا اشك في الكلام ده طبعا. البرتقانه ما فيهاش 60 سعره لا يا عم. اللي فيه سعرات كويسه الموز. في كارب اصلا من 34 جرام كارب، فده بيديك سعرات. ولا ممكن والله فعلا يكون فيها 60. مش عايز افتي، انا مش حافظ السعرات بتاعت البرتقال. باتشي ما ترجع يا دي القرف. ضيع السوبر كمان تشينو. كومبوهم مقرف يا جدعان. بيفضلوا يرجعوا. طبعا ناني ملوش لازمه. اختيار ناني اصلا في الاول قال لك نجيب حاجات ايه ناني ما بتاثرش بيها. طالما انت هتاخد ناني، اللعبه دي برضو معقده يخرب بيتها. بوتاسيوم كويس للتقلصات في. موجود برضو في الموز ده. المفروض يقول له على مكان مورتس. الواد ما يخلص. لا استغل البنج الزيرو وقتله. عايزين نقوم 2-0. لا صعب قوي يا جدعان. hunkered down in these bushes as well, has a super available, and he's just going to be patient. He knows that they're sitting with the lead. He's going to wait for the right moment towards the end. ماشي. Misses the shot though. Now Chino firing blast down the left-hand side. هايل يا باتش اللي انت عملته ده. ده ماسك كليك دي ولا ايه؟ Yeah, well, Meow's got 4. He's going to be the prime target. Gero with 4 as well, and that can flip the game on its head, especially with the blue star. But there's the realm straight onto Patchy now, trying to deal with Meow يا رخم. down to Gero, but the super from Chino follows through. خسروا 2-0. But he's in the realm. Chino gets bats through him, and Gero's winning the 1v1. Gets Shelly down. خلصت. The beat misses, and Zeta move 2-0 up. Master class. حرام. العيال وتروم يخرب بيتهم. I'm so impressed with that. I mean, game 2, everything seemed to go Luminosity's way. يا ولاد الجزمة. The first signs of real life, the first game that they'd won this entire. قتل جيلي يا اسطى. بينجو زيرو. على فكرة انا مش بتريق، ده بينجو زيرو حرفيا. البطولة اوف لاين، فاللي هو مفيش حاجة اسمها بينج في البطولة دي. مورتس بياخدوه ليه؟ عشان موضوع اللونج داش ده. موضوع اللونج داش ده اللي بيجي بسرعة، فده بيخليه يتحمل بسرعة، يعني يجري يعمل حاجة. غير استغلال بقى اللي هو ايه، زي ما قلت لك الزيرو بينجا.
انت عارف هم لهم سيرفر خاص بيلعبوا عليه، الشركه عامله لهم سيرفر. against a team who's been consistent in Europe all year long, even harder. The bright lights, a packed audience here at DreamHack Winter. حويس فوق. لا يا عم كابوس اللي فوق، زيتها العامة. بص مش مشكلة، بس يمكن لومونيست تعمل حاجة. متوترين قوي يا اسطى، زيتها ضحكت عليهم يخرب بيتهم. ضحكوا عليهم خالص. هي دي بقى المشكلة، موضوع معقد. جاب مورتس فالتانيين مش عارفين يعملوا ايه. هنعمل ايه؟ They're gonna have to dig deep, take it one at a time, and really have to find a way to do something special. They've done stuff special. دي انا مش عارفها الصراحة، عشان ما لحقتش الستريم بتاع اول يوم. بيسطا 4 هو حويس الجيم ده روم يعني، لو واحد من ده فريند عندي مثلا هيسمع. لا استنى. ايوه تقدر تشوفها لايف. باين مش عارف. These fellows definitely have some experience in this map, and I'm sure this is going to be a get-right spot for them, if you will. Definitely some haunting memories from the other day. Luminosity Gaming going to be banning Rosa in بام جميلة، بس هم عارفين انهم هياخدوا بام. because they have the first pick. Zeta Division, of course, making a very clear-cut and easy decision. No Charlie, Rosa, a very strong brawler and our most played brawler of the weekend so far. كلت موجودة؟ الحمد لله بندوها، الحمد لله. Super covers the entire hot zone. It makes complete sense for me as well. Pam, very textbook first pick. بام جامدة، ايوه بيعمل كده. اتصدم من البام، بام كسبت امبارح. ستو مش قد كده. وهم المشكلة ان هم امبارح زيتا لعبت في الماب ده ضد ستامينا وجابوا نفس الحاجة. ستامينا جا خدت بام وهم خدوا ستو، وستو ما عملش حاجة. انا مش فاهم برضو، انتوا بتقولوا نفس الغلطة. بام يوزلس هنا. لا يا اسطى يا عم يوزلس ايه؟ الراجل ده بيتهيأ 1100. الراجل ده لا 8 بت حلو. ممكن ياخدوا ايه؟ طارة مثلا. ده في لسه باستر وفي حاجات كده اللي هي الحاجات المقرفة دي. اخر صباع موز عشان الموضوع يعني ايه، حرقت كتير. طارة Yeah, I'm never going to say no, and that support from beyond, as you say, great against the Stu. And Mr. B. More of the same thought. Those porters, good against the Stu, going to be decent against the 8-bits tank. Some of that huge damage that he does bring down. ياخدوا حاجة aggressive بقى. I guess that's kind of why they brought Carl. because you can use that pull on an aggressive Carl, and that's what Zeta Division brought in. ممكن كارل عايزين حاجة aggressive. بس بيني taking a leaf out of SK's book from yesterday, we saw them play this on this map, and it was so strong. Historically, Penny's been really لوهن حلو. لا يا عم لو ايه؟ ما لو حلو تمام، بس ما ينفعش ياخدوا لو دايما بان هنا يا جدعان. انتوا تقولوا ايه؟ اي ماب هوت زون لو دايما بان، وتشارلي بان. مفيش ولا حد لحد دلوقتي خد تشارلي، كلهم عاملين حسابهم تشارلي لازم يتبند، عشان ده خلاص. ده لو الفريق التاني خدوا كسبوا خلاص، ما فيهاش فكرة. مستر بي بس يجيب الحاجات بتاعته. بني على طارة جامدة جدا. ايوه تشارلي جابه صح؟ وحش يا ابن الحلال. نايس جدا يا ابني، بس الدخله بتاعت الشينو دي اقسم بالله عشوائيه جدا. غلط، الدخله بتاعته عشوائيه قوي.
لو بيلعب حلو قوي يخرب بيته. اضرب اضرب يا باتش من فوق البتاع. يا دين امي ايه يا عم باتش الهكس ده. هما كسبانين رغم ان هم مفشوخين فاهم. ده بسبب الكوم. ايوه تشينو بدأ اهو بدأ اهو. هو ده الكلام. هو ده الكلام. دخل في المنطقة اللي هو الجيم انتهى خلاص. شايف يا اسطى البام؟ شايف البام اللي انت اتريقت عليها؟ البام برضو على فكرة سوري. البام على فكرة في البام الجيم الجاي بتاع ده هيتبند برضو مش هيسيبوه للفريق الاولاني. بام ولو وتشارلي. عندك برضو كولت هنا فتاكة وميزي بس ميزي صعبة شوية. ميزي لو جاب ضدك ستو هيفرتكك. تشينو بيعكس ها صح كده. هيعكس هو كمان بيني. ما تخشش بقى هيقتلك يا اسطى. ليه يا اسطى ما هو هيقتلك. طيب ماشي اللي انت عايزه اللي انت عايزه. حلوه دي. تشارلز بيلعب رايق والله. لا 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 غلط يا معلم يا تشينو. يا اسطى انت بتقتل صاحبك. الو تشينو قاعد عمال يهجس. تصدق مستر تانية بيت برضو ايه يا رجاله. الو ايه اللعب التراش ده. يا نهار ابيض. كيف اقنع اهلي ان لومينيستي كسبت استمنى 3-0 اخر مره. مش عارف. يا لهوي ده باتش حتى ما جابش. حلوه. لا دي حلوه يا تشينو. دي حلوه. ما تموتش بقى ما تموتش يا رب انت الجيم عليك. ماشي. اوه توريتات وايه. يا لهوي يا لهوي على البني. يا لهوي على جمال البني. تشينو عبال ما يلف يكون الماتش خلص. العيال بص تشارلز وباتش بيلعبوا على الشرف وتشينو قاعد عمال جاب سوبر حلو. يا رب يعمل يا رب طلقه يا رب يجيب طلقه. ايوه سحبه اسطوريه. سحبه حلوه ولكن التكمله ما كملتش. ماشي 1-1. دي رومونتادا. لا لسه رومونتادا ايه بس يكسبوا بس الجيم ده وبعدين نقول رومونتادا. سادتي الجيم ده لو زيتا كسبت خلاص كده انتهى الماتش. الجيم ده لو زيتا كسبت خلاص انتهى. لومينيستا طلعت كسفتنا بالشكل المهين ده. ما تحطش بقى جادجت. مشكلة هو بيلعب ضد مياو غبي. غبي ده اللي هو يعني فاجر يعني. تشارلز لازم يجيب سوبر. ايه ده مياو ايه اللي عمله ده. هو مياو ايه اللي عمله ده يا جدعان. اوه على فكره كده البوزيشن احسن بكتير يا دين. بص تحس ان الماتش عادي ومع ذلك لومينيستي كسبانين. بس بيني غلط اللي عملته ده. ضربت المدفع بتاعها ونزلت تحت وبعدت عن تارا
ما ضيعهاش، قال لك 60 عادي. صح صح صح، وياخد شد في البتاع ده. كسبوا. لا والله نايس. مياو غلط في الاخر ان هو ساب طارة. البام يا جدعان، البام ما بتموتش. مات. بس خلاص الجيم خلص. كويس. 2-1. ايوه يا ستها كريم، انا متابع الجديد وقناتك عجبتني يا عم. فان لي في حمامه تسلم. يا ايوه كده، خصكوا في نفسكم، انتوا مش قليلين. انت تشارلز يلا صح؟ انا عارفك انت تشارلز. انت راجل علق. انا بقولها لك وش لوش. وش لوش. باتش يا جدعان اللي هو شكله ناحيه اليمين ده خالص. بدايه الرومونتادا. قول يا رب، قول يا رب. يعني انا مصوت لهم. بس ما تاخدش برايي، سيبك من رايي. انت شايف زيت عامله ازاي؟ فتاكين. But once they fixed them, they made adjustments, and they were really strong adjustments as well. They knew that these الجيم الاول لعب مثالي. هو الجيم الاول. يلا الدنيا حلوه، الدنيا حلوه. هارد روك ماين. يا لهوي المبدأ مقرف. يا رب ده بلوسوش. بس لا باين عليه هارد روك ماين هناك اهو. مش ده هارد روك ماين يا جدعان؟ لومينيستي خايفين من المسرح. لسه سنهم 17 سنة و16 سنة. كلام فارغ يعني. 17 سنة كلام فارغ برضه. انت تشينو مش تشارلز. تشينو انت راجل علق برضه حتى بالدمج بتاعك ده. والله بكات طرف الهدف. بكات طرف فعلا في الهدف. انا توقعتها. يا اسطى انا معلي الصوت وقاعد جنب ابويا هزقني. اوه ماي جاد. بس انا ما قلتش حاجه. مش فاكر ان انا قلت حاجه. يا عم خلاص هو اوكي. كام؟ انا ما اعرفش. 4 صح؟ 4 صح. وات هاج. يا عم خلاص من عينيا، يا عم من عينيا. وعلى فكره هي الكلمه دي اصلا هي كلمه يعني تقريبا معناها الكسول او كده يعني. ما اعرفش برضه، ما اعرفش. لاست ستوب. الحمد لله لاست ستوب مش الماب المقرف التاني. بقول لك ايه، روح اقعد مع ابوك وقول له يا ابو كريم كل التحيه ليك. قول له انا كريم برضو، يعني انا ابويا اسمه ابو كريم برضو. قال له ابو كريم. وعلي الصوت على الاخر وهات اهلك يشاهدوا. ويا عم ليتس جو. انتهت الاقاويل. بس لو قلت مش عارف مش كده يعني مش عارف والله عاديه. بس هم خلاص. المهم سابوا لهم ابتدى لولا بقى. لولا ناني كمد. لولا او ناني هيبقوا كويسين. ممكن اوتس هنا اثبت قوته. ساندي معرفش ايه فكرتها. ماشي شغال. ماكس شغال. عشان بقى شافوا تنساي وكده فابتدى. ساندي عارف ممكن كرو. كرو ايه؟ محدش بيختار كرو هنا. روح فانج ولا لا ما تروحش. انا شفت اوتس هنا حلو قوي. لما بيمسك اللين اللي ناحيه اليمين ما بيخسرش تقريبا. لو هيلعب لين و8 بت هيلعب شمال. ممكن ياخد اوتس او امبر او كرو او هم الثلاثه دول اكتر حاجه. استنى نشوف هياخدوا ايه. مهم قوي اللاست بيك اوتس. حلو يعني اوتس كسب كل الليجام تقريبا اللي اتلعبت في نفس الماب ده. تارا مش احسن حاجه. اوتس لو لعب على تارا هيزعلها. مش عاجبني الكومبو قوي بتاع
لومينيستي، لان انت واخد ساندي واخد تارا في التيم، دي حاجه غريبه شويه، مش واقعي، ده كومب مش واقعي. يا اسطى انت بتعمل في الراجل مقلب، حرام عليك، بتقول له هات لا لا انا قلت هو لسه هياخد فتره عبال ما يرياكت، فاهمني؟ يعني مش اول ما اقول له هات ابوك وبعدين فاهمني؟ انا شايف كومب زيتها كويس، ومع ذلك بقول يا رب لومينيستي تكسب. يعني دي من الاخطاء الاخطاء انك تاخد تارا وفي نفس الوقت ساندي، الاتنين يعني مش عارف، حاسس كومب ما ينفعش. قول يا رب يكسبوا، يا رب اطلع غلطان ويكسبوا. حلوه السحبه دي، فاهمني؟ تشارلز انت بتموت يا معلم. حلوه البادي بلوك دي، انا عايزهم يكسبوا عشان يعني عامل التوقع بتاعي عليهم، فاهم؟ حلوه المكان اللي تشينو قاعد فيه ده، لازم ياو يعكس بقى ويعمل حاجه. اوه ده اوه يا اخوان، معقول يا اخوان كله بيقلد تنساي، كله بيقلد التنساي. اوه جيم بقى صعب كده، جيم صعب قوي. اوتس دخل وديرو مسك، بس ايه ده؟ تشينو معاه سوبر، نايس والله نايس. انا شايف زيتا اتوترت جامد، معرفش اتوترت ازاي، شايف ان هم معاهم الكومب الصراحه. حلوه، خدهم دول 9 10 كويس. تنساي اللي عم واحد تنساي ما حدش هيجي زيه بالماكس. تشينو ماسك حته زرعه واقف فيها. الزرعه دي موجوده بجد؟ انا اول مره اشوفها لوحدها كده. يا رب يكسبوا، يا رب يكسبوا، يا رب لومينيستي تكسب. بس الجيم اللي جاي زيتا هتلعب كويس، هتصحصح يعني. فعلا هم توتروا، انا مش عارف هم توتروا ليه، لان برضو الكومبات دي مهمه قوي قوي في لعبه براول دي. انك تختار كومب معين تلخبط بيه العدو. العدو بيبقى مجهز حاجه وكاتب ورقه بقى ومعاه كشكول وبتاع وما هيلعب، في الاخر تقول له سربرايز يلا. ارجع تشينو، تشارلز هتموت. شغال. اوه ضيع السوبر. جيرو ايه الهكس ده؟ جيرو ما هذا؟ في ثقة اكتر في اللعب، في ثقة اكتر. يا ربي ساندي بيلعب ضد، يا ربي ساندي بس لو يجيب سوبر. سو فاضل له كام طلقة؟ حلوة دي، يلا تشارلز يلا. يا رب تلجوا. يا ربي على الزنقة. شفت هنا بقى بيلعبوا صح قوي. حلوة دي يا ولد. حاسب. اوه لو جابوا يا ابن اهو. حلوة دي يا تشارلز. حاسب بقى، ترى بسحبتها تخوف. خلينا نركز يا عم. باتش هيقتلوا. اسوأ حاجة في البول بتاعت تارا، مش اسوأ حاجة يعني، في طريقة انك بتتخلص منها، بتدور بس على اي حتة تمسك فيها وهو بيشدك. اوه جيم خلص كده. كسبوا 2-2. اجري. انا لحد دلوقتي مقتنع ان الكومب مع زيتا. الحمد لله 2-2. الحمد لله.
تقدر بقى يا جماعه اقدر اصوت على الباقي ولا خلاص فات الوقت؟ ده جواد، ده جواد. انا ما صوتش، انا لسه مصوت اهوت، لسه مصوت حالا لما الماتش ده قبل ما يبتدي صوتت على لومينيستا اهو، ودلوقتي لسه ما صوتش على اي متوشه من المتوشه الجايه، وده احسن بدل ما تصوت امبارح وتعمياني. لا قاعدين بنشوف اللعب وبنشوف مين هيتأهل وبنتوقع على حسب ده ميكانيكس. وبعدين كل ما تخافش هياخد الهايبر تشارج، انت كونك بتتفرج ومتوقع ومش عارف هتاخد يعني اطمن. تخيلوا يكسبوا بعد ما زيتا كان فاضل لها جيم. والله يا فارس ممكن ممكن العيال دي اصلا انا قايلها امبارح وهقولها تاني، قلتها امبارح وهقولها تاني، لومينيست دول ابطال العالم جايين، لو ما خدوهاش السنه دي سيبك من السنه دي تمام، السنه دي في منافسه قويه قوي بينهم وبين ناس تانية، لكن السنين الجايه دول ابطال عالم وش، يعني السنه الجايه اللي بعدها وش دول ابطال العالم، احفظها بقى. فوت ويسكي صارت امبارح، ده احسن ماتش امبارح فوت ويسكي. نازي كان ريفرس سويب ممكن ان شاء الله. هي حويس ما تعمل فرقه تاني في الكلان يا عم، مش لما نشوف الكلان بتاعنا نبقى نشوف فرقه تانية. لسه زيتا خرا، والله مش خرا برضو، انت مقتنع بكده؟ زيتا بيلعبوا لعبة الكومبات، هم بيلعبوا معاهم لعبة الكومبات. الماتش ده يعني هنشوف هيختاروا ايه، هنشوف كل واحد هيفكر ازاي. يا اسطى تنفع معلق عرض والله. زيتا بيتاخد على زيتا، لا زيتا لعبهم متوسط، لا ايه يا جدعان اللي انتوا بتقولوا؟ اي وش استمر وينزس، انا كمان والله. يلا خلينا نشوف بنادوا ايه. كورديليوس حلو، بكاية حلوة في الأول يعني. بشوف نيتا هنا حلو، نيتا باين بنادوا نيتا، شوف له مفتوح على فكرة، له مفتوح وميزي مفتوح، لا ميزي مش مفتوح، له مفتوح وفي باستر وفي لا شيلي مقفول. ماكس بطلوا تقليد بقى يا مقلدين، يا شويه مقلدات، انسايد زمان قاعد بيضرب كف على كف يا اولاد المقلده. يا لهوي جاكي امبارح خدوا جاكي يا دين اهلي. عارف روح يلا روح البريمو يلا. كولت مش تقدر عليه، روح البريمو Zeta Vision, they need a response. Yes, they have the Cordelius against that Jackie. It can work, but will need more in case more aggression comes down from Luminosity in their third. جيل مش كفاية برضه، مش كفاية، ياخدوا مد بقى. عندك لو على فكرة هيبقى حلو أوي لو، بس هيلعب ضد ماكس فهيعاني شوية. مشكلة لو خدوا لو هيروحوا هم ثرور وهيدشملوهم، ممكن ياخدوا ستو. الدنيا صعبة أوي، المبدأ بيض. يا ستو يا لو مثلا يا بول. عشوائية فاهم يعني، مش عشوائية. كومبات عجيبة، بس منطقي يا جدعان، المبدأ محبوش. جيسي ليه ما يختارون؟ جيسي مش هتنفع خالص ولا فنجة، جاكي تفرتك فنجة.
مين اللي كان معاه اللاست بيك؟ مين اللي كان معاه طرف في الجيم؟ مين اللي معاه اللاست بيك طارة؟ كان مين؟ لومينستي؟ صح لومينستي صح؟ مين يا جدعان اللي كان معاه؟ ايه الصوت اللي عندك ده؟ هقول لكم ده الراجل بتاع الكهرباء شغال في شقتي. انتوا عارفين ان انا هتجوز بقى وكده فهو بيعمل لي الشقه يعني. بس مش عايز تسمع الصوت ده؟ يلا خلينا نركز في ده ال جي اللي معاهم الطاره. كويس كويس حلو. البول هيبقى كويس ضد جاكي. الواد مش عارف مين اللي لعب امبارح لينين لعب امبارح بالبول ابدع. خسروا بس ابدع. امبارح برضو الواد بوبي لعب بجاكي هنا. الدنيا كانت مع انهم كانوا خسرانين اصلا. يا دين امي على الجمال. ايه الجمال ده؟ والله العظيم الماب ده مقرف. شايف الكومبات غريبه ازاي؟ عشان الماب ده فعلا مقرف. يا ديني جابوا باتش. سحبه كويسه حلوه ده للكسره. نايس. يا دين اهلي على الجمال. يا لهوي على الجمال يا جدعان. حلو يلا يا باتش يلا جامد. are the first ones to put it in the back of the net. Don't look now though. Zeta Division are trying to press forward. A big Gale super going down now. Charles picking up this ball, dishing it off to Patchy, and they're on full defense mode right now. Pocketed bottom left hand side. بول جابه. نايس. تمام. هي تريد قوي يعني. تشينو ده شده يا لهوي. الواد شارلز بيعاني. حلوه يالا دي. ايوه هايبر تشارج. حس يا ولاد اللعيبه اتلعبت صح دي. نايس ديفنس. اتلعبت صح دي يا جدعان. يا هي ما تقعدش تسبن. ما تسبنش. اكسب وبعد كده سبن. النور هيقطع كمان ساعة. الحمد لله انا بالليل. كريم انا مشرف في فيسبوك. اعطيني مشرف فون كمان. ثق فيني. لا اهدوا بس كده. خلينا نشوف الماتش الاخير. مش عايزين احتفالات مبكرة ويلا. جاكي مات. جاكي مات. انا مبسوط والله العظيم ان ماكس رجع. ماكس عادي او غاد. فعلا ماكس بقى اوت اوف ميتا خالص بقاله فتره يعني. ملاوي ده معاه هايبر تشارج. يا الله هتوقف على ماتش. يا نهار ابيض. هتوقف على ماتش يا جدعان. لا هيدشمل اهله وهيروح يدشمل الباقي. منطقي. ماشي جدا جامد. حبيبي القلب يا غالي. سيبوه يهيل يا جدعان. سيبوا باتش يهيل. ايوه اعكس. مع هايبر تشوش. فين الراجل بتاعهم التالت؟ حاول تجيب سوبر. يا نهار اسود ده دشمل يخرب بيت كده. بصراحة البول لا يا اسطى.
خلاص كده الماتش خلص. ضيع الهايبر تشارج. كانت مهمة قوي دي، وبول معاه هايبر تشارج. معقولة شينو كده يجيب لنا سحبة متينة وقريب من السوبر. فاضل له كارتين ولا حاجة ولا كارت. هيل بس يا تشينو. اهو جايبه اهو. يا الله. بول مش هيعرف يسحبه خالص، مستحيل يسحب بول. ماشي. قفل قفل يا ربي. كويس. لو اتجوزت هسيب اليوتيوب. لا لا يا دين اهلي، محتاجه تايمنج يا جدعان، محتاج توقع. يا لو كانت جت كانت هتبقى لقطه العمر لماكس. الماتش اللي هيحدد مين هيكسب. يا الله. انا عادي مش فارق معايا، اللي يكسب عادي مش فارق معايا. يا ربي. ما خسروا البنات هيعمل ايه؟ قول لي ماكس هيعمل ايه؟ لسه فيها لسه. حلوه دي. خد واحد. ايوه خلوش يقتلك. لا شينو. وحش. يا نهار ابيض يا جدعان، ايه الماتش الجامد ابن الجامده ده؟ يا دي دبل. الموضوع واقف على جول. ساعده. وحش. نايس سايبر تشارج فعله. غلطه بس مش مشكله. اديله مش مشكله. يا دين يا اسطى يخرب بيتكو. بول يا دين امي يا جدعان. يا الله يا الله. حرام يا غلطوا يا لهوي يا جدعان. اخر 20 ثانية غلطوا كتير. باتش ضيع سوبر، وهنا ماكس برضو غلط. كانت فرصة جول. ما هو هي دي براول بول. مش هتسجل هتخسر، فرصة تسجيل هتخسر. عاش لعبوا. عاش كويس ان هما بيضحكوا. عاش، عملوا اداء اسطوري. عاش. اقول لك على حاجة زيتا تستحق انها تتأهل. فين اللي كان بيلعب ببول؟ تعالى والله. خد مياو، خد ناوي عشان الاداء اللي عمله في الاخر. اقول لك على حاجه، زيتا تستحق انها توصل للربع النهائي ولا نص النهائي، عشان هم فعلا بقالهم سنين بيحاولوا، فاهمني؟ انما تشينو وتشارلي ولسه اول سنه ليهم في الاي سبورت اصلا، لسه قدامهم 3 أو 4 أو 5 سنين من الاداء الاسطوري. فانا بقول لك دول ابطال عالم جايين، مش زيتا. لومينيستي هيبقوا ابطال عالم في المستقبل. شوف يا عم، اسكي طلعت من البطوله. لا اسكي كسبت. الواد باتش اتسرع في الكوره. وهنا مش عارف ماكس كان يقدر ولا لا، بس هو يعني بتاع ده اتوتر جامد. دي كان فيها بص ميكانيكس يعني بجد. لو كان تشارلز عملها، لو كان توقع ان ناوي يعمل كده، ناوي عبقري، فاهم؟ سيبك من دي لا سيبك دي الجول الاولاني. الجول الثاني بقى، الجول الثاني اللي كان قبل دي بقى، هل دي كان فيها صد؟ فرقت على نص اموايه من بتاع ده. يا لو ناوي جايب 16 كيل.
16 كيل ببول. يا نهار ابيض يا جدعان، دي بي اس 388. ناوي مبدع. يا كريم انت كسرت خاطري، بروح ابكي. لا والله بصوا عموما يعني انا خسرت خسرت البتاع ده، بس يعني هما ما كسفنيش الصراحه، ما كسفنيش، لعبوا كويس وماتش كان كلوز. اوه كريزي راكون ريبلاي توتم، اديني كده في الحابي، اديني. كيف هو مو الام في بي؟ عادي هو لعب حلو في اخر ماتش، لكن اللي قبله كان الواد مياو ولا كان مين؟ مياو يستاهل كان بقى فين ناروتو اللي كان بيقول على الواد ده عامل يعمله ديسلايك. تخيلوا ناروتو ضرب على ده واداله ديسلايك وقال له انت نوب. انا بعتزل الحياه. الواد نينجا ممكن يجرى له حاجه لو توتم خسروا. قول له يمسك نفسه ويمسك اعصابه عشان كريزي راكون هيلسع جامد. انا اسف. ريبلاي توتم للي ما يعرفش كسبت كريزي راكون السنه دي، كسبتهم في شهر يعني 5 كده او في نص السنه، واخد بالك؟ بس كمستوى دلوقتي اللي انا شفته من امبارح، انا شايف كريزي راكون في الفورمه قوي. ريبلاي توتم ما كانتش في الفورمه خالص اول يوم خالص يعني، اللي في الفورمه اكتر بتاع ده ويتش اكيد طبعا. تنساي الوحيد تنساي ناس كتير عارفه، 65% تنساي. اوه سكرين شوت. يا نهار ابيض. ماشي انا هنا بقى هختار الماتش صعب يا جدعان، منافسه قويه قوي السنه دي. هنروح مع كريزي زي ما قلت لك عشان هم في الفورمه جامد، شايف ان هم في الفورمه جامد. يا نينجاو يبكي لو توتم خسرت، انا متاكد. لا مصوتين لو كنت 73. ايوه يا ماكنتين، شفتهم امبارح عملوا ايه يا اسطى؟ ده مسكوا اس كي 3-0 فوت 3-0، مش طبيعيين، كانوا جامدين امبارح، واخد بالك؟ ومع ذلك ريبلاي توتم كسبتهم في نص السنه دي، في نص السنه، فاهمني يعني؟ عندهم سجل كويس ضدهم يعني. بس هيبقى ماتش جامد يا ماك. حامي ودي يكون دول ساكلين الدم. لا يا اوكي لا بالعكس. تنساي زي ما قلت امبارح، الضحكه لا تفترق من على وجهه. بص اهو الضحكه والله العظيم ما بتفرقش وشه، جامد. And their opponents from Europe, it's Reply Totem. Woo! They may be the underdogs in this matchup, but if you لا ما تقوليش كده يا مرة، ما تقوليش كده يا مرة. ايه الاندر دوج؟ مش اندر دوج خالص يعني. يقول لك ريبلاي توتم هم الاندر دوج ومش عارف، هم مش اندر دوج خالص، بالعكس. هي الفكرة فورمة ومش في الفورمة. ريبلاي توتم مستواها عالي السنة دي جامد، فما تقلليش منهم يا مرة. انت عشان مش بتتفرج على براول ستارز ولا تعرفي حاجة، انت حافظة بس مش فاهم. سوري انا اسف انا اقول كده. كريم عريس اديله. توتم مضحكين. لا يا جدعان ما تقولوش كده، ما تقولوش من الفريق. سأقولها ستامينا عندها فرصة انها تكسب النهائي، عندها فرصة والله، عندهم فرصة هم وترايب.
ايش زي اشكال راكون يا عم. فايب انا بحب والله اشكالهم، بحب الستايل بتاعهم. اصل برضو ده فريق، انت بتشجع فريق في ستايل، في فاهمني. يعني ستايل ميسي مثلا ايه اللي هو الشاب القصير المتوحد، فاهم، اللي كل همه الكوره، ده ستايل، دي شخصيه. ستايل كريستيانو الشاب الفتنس والابو عضلات اللي مهتم بصحته قوي، برضو ده ستايل، فاهمني كده يعني. ستايل سايت تامبو الشاب الغامض ابو شعر معمول بقصه كده معينه، ستايل فاجر. تنساي الشاب اللي بيضحك ومع ذلك يعني بطل العالم لمده سنتين متتاليتين، يعني فاهم في اداء يعني. الشاب المنتهي مين ده؟ لا لا، نينجاو صوت لراكون. وات ذا هيل برو. لا يا ربي نينجاو. نينجاو صوت لراكون. نينجاو عايز الهايبر تشارج، ولا فرق معاه بلاي توتال ولا بتاع. هاتولي الهايبر تشارج. انا حلمي مش حلمي، بس انا نفسي احضر مع بطولة عالم براول ستارز بصراحة. بصراحة يعني. طيب كرة ما ناني مفتوح يا جدعان. كورديليا سبان. ناني 8 بت. روح جيسي، روح لولا. جيل عشان ينط. طب ايه الفكرة؟ مش عجباني يعني. هي بتنط بتديك سرعة في الميد على طول. ممكن تاخد بقى زي ما قلت لولا، عندك جيسي، عندك 8 جريف، شغال يفتح عليه. 8 بت حلو، في دي بي اس كويس. ممكن تروح روح يلا جيسي يعني. ممكن بايبر، ممكن يروحوا بايبر. جيسي بايبر لولا هتبقى كويسه برضو. استنى خلينا نشوف العيال دي ناني نايس. ناني Obviously that warp blast straight up to the يعني side, حلو. moving to where the peep is, TP towards that safe, and it deals some huge damage when you do. Even if that damage gear is activated, you're going to be blowing like 4.5k onto the safe per shot, and it is really huge to be able to do just that. محضورة جيسي مش واخد باله خالص. On that jump pad, but the thing is, it's a really nice response from Reply Totem. The piggyback. انا بقيت استغرب من باكات تارا في الكابوم دي، بس اتلعبت امبارح وكسبوا. روح جيسي. جيسي quite a few options. We see a lot of the more single shot brawlers here struggle against the help from beyond. Of course, Psychic enhancer if you feel like you need that vision on some maps, and we're going to have an amber here from Reply Totem. So it really, generally pretty long range setups here for this entire team. مش عارف، انا شايف جيسي برضه. جيسي يا ابني انا مغفل، ما جيسي باين. انا مش فاهم. فوت لعبها بالظبط وكسبوا يعني بشكل ما. خسروا اول راوند وبعدين كسبوا. بص الكوتش بتاع روبرتو توم اسمه رول، اللي لعبناه من كام يوم. يقول لهم شجعوا كده، اعملوا اي منظر. جامد يلا ده سايت تامبو. انا بقول ولا دخل سايت تامبو ولا دخل.
Now Crazy Raccoon can just get incremental damage on that safe. There's no hurry here. اوه انا افتكرت 8 بت امبارح لما كان بوب بيلعب بيه، ده يشمل الخزنه. وده اللي بيحصل دلوقتي. ايوه ما تكسرش. وناني دخل بالقرف بتاعه. ناني برضو من احسن الابطال اللي تتلعب هنا حرفيا. برضو مش عارف هل الجيل ده يعني حاجه كويسه انك تاخدوه، حتى لو هيحط لك حاجه تنط ومش عارف ايه والجو ده. عموما كسبوا كسب خلاص. لسه شايف بس اسمهم قلت كيلو موز لوحدي، كيلو ونص موز لوحدي. طيب ريبلاي ستعود. عايز الجيم. ايه ده؟ ايه التوتر ده؟ العيال دي مش معاها فيجن؟ في توتر يا اسطى جامد في العيال. العيال بتاع ده بكات جيل غريبه. لا هم يعني بقالهم فتره بيلعبوها. امبارح اتلعبت والنهارده واول امبارح اتلعبت، بس كان ضد كورديليوس، فكانت يعني كنت متفاهم حاجه زي كده. برضو خدوا عليهم كنترول. العيال متوتره جامد. ايه ده؟ في ايه يا جدعان؟ حلوه دي. مين اللي بيلعب؟ سنساي صح؟ عالم بيلعب بناني. رياكشن تايم عالي. يخرب بيته. لا تصدق والله الموضوع مقرف قوي. ده بيوفر وقت كتير قوي صح. ده وسعه كده يا رجاله عشان ما بيشوفش قدامي. خش يزنق نفسه في الحيطه ويقعد يجيب كام دامج. مارو دخل. موري حلو. دم 4. موري ممكن يملت الخزنه حرفيا. مات موري مات. putting pressure down and drawing Joker out of mid. Yeah, and getting damage too. He's gonna fall. He comes around the back and he doesn't communicate it. Joker gonna be able to burn Tensai down, but the rest of SCR. الجيم خلصان. يبدو ان الجيم خلصان. يا اسطى يعني موري مش عارف يعمل ايه. موري الجيم كله بيعتمد عليك. بوبي كان امبارح كان في نفس الحاله بتاعتك دي وما كانش عارف يعمل ايه، بس قدر بشكل ما يخترق وجاب الجيم بنفس ال8 بت. لا يا اسطى لا بالله. ده العيال ما لا يا راجل. ده ما عرفوش يوصلوا يا راجل جيب طلع يا راجل. العيال بره خالص. ماكنتير مش هينفع ده يا اسطى. العيال مبدعه. لو كسبوا بطوله العالم دي انا لو انا بقول لو ساعتزل هعتزل ايه مش فاهم. لا بجد هتبقى يعني مش عايزهم يكسبوا الصراحه. يعني خلاص بقى زهقنا يعني سنه ورا سنه. التالتة لا بقى. سيبوا فرصه للشباب بس. اتقل بس. انا بس اهم حاجه مش عايزهم يوصلوا النهائي، لان لو وصلوا النهائي تبقى مصيبه، لان العيال دي في النهائي بتتحول. فاهم حاجه؟ راكون 3-0. لا ده تبقى فضيحه.
فضيحه للفرق الاوروبيه، الفرق الاوروبيه اللي مين؟ اللي ريبلاي توتم التاني ويسكي وفوت التاني والتالت والرابع يخسروا منها 3-0 على الزيرو. فضيحه لاوروبا، فضيحه لاوروبا حرفيا. ساعتها بقى نقول ايه بقى؟ الاعمام بتوع امريكا هم اللي يتصدروا، بتوع امريكا هم اللي يتصدروا يا باشا. خلوا ده على بتوع امريكا. شوفوا بتوع امريكا بقى بيلعبوا ازاي ضد اليابانيين والبتاع ده. ورينا كده اما نشوف السؤال ايه. سنة 2020 ممكن جوكر مثلا. فاكر مارو ومورو دول لازقين في بعض على طول، فمش عارف ده صح ولا لا. صح هو وانا كانوا لازقين يا اسطى، فاهم؟ فاهم انا في الباس، عارف انت الكلمه دي هتبقى فضيحه. ويا سلام بقى، استنى ده زيتا هي اللي كسبت كمان. اصبروا بس، ده لو كريزي راكون كسبت وكسبت بنتيجه كويسه 3-1 او 3-0، هنقول مثلا لو حصل كده كريزي راكون في الماتش الجاي هتلاعب زيتا، يبقى كده كريزي راكون حظها ظبط ان هي تلعب الاول في اوروبا والتاني في اوروبا والتالت في اوروبا والرابع في اوروبا، وهنقول بقى ان هي كسبتهم كلهم وكسبت زيتا. يبقى كده كريزي راكون مسحت باوروبا الارض. يا نهار اسود يا جدعان، ووصلت النهائي. تبقى فضيحه بكل معنى الكلمه، هتبقى فضيحه بجد. كريزي راكون حظهم جم معاهم اسكي وفوت اللي هم فريقين من اوروبا امبارح، والنهارده ريبلاي توتم، والماتش الجاي لو كسبوا هيلعبوا زيتا. اوروبا تخضع لثلاث شباب كوريين. مصيبه. النهائي بقى الله اعلم. النهائي بقى شوف بقى بتوع امريكا بقى، شوف لي على بتوع امريكا وجمالهم. وعموما يا سيدي انا اقولها لك اهو من دلوقتي، كريزي راكون ممكن تخسر عادي يعني، فاهمني؟ كريزي راكون بيتوتروا على فكره برضو، سيبك من الهجس اللي شوفهم كده وهم بيخسروا بتلاقيهم بيهجسوا. فاتقل بس ياخدوا بس كومبات عيال. خد اوتس كده عشان احنا زهقنا. خد اوتس ولولا سكويك. والله اتلعب وما اتلعبش، ما شفتوش اتلعب في البطوله دي خالص. اتلعب في اللاست تشانس كواليفيكيشن اللي هو من شهر كده، كان اللي بيلعب بيه الواد سانس وبدع، كان ضده فانج وبدع. روزا ده اوتس بان، ما خدتش بالي. احتمال ياخدوا ماكس اخر راس دويتو. خلي بالكوا ده فخ، هم عينينه للاخر. هم حلوين. في فخ ولا ايه؟ خد بلاش ناني، خد لولا. خد لولا او 8 بت. بس 8 بت بيخسر قدام بتاع ده ماكس، محتاج بكايه كويسه قدام ماكس. Pretty durable gem carry of course, and being able to get out of dodge nice and quickly when under pressure with that cheat cartridge may pay dividends. الثمانية بت بيعاني شوية قدام ماكس. شفنا ده من شوية في الماتش اللي فات. ليش ما فيش فريق من الميدل ايست؟ هقول لك ليه عشان الميدل ايست مظلومة يعني. هم لعبوا بس يعني محتاجة شرح يعني شوية. Maybe there's a world where Reply Totem are forced into playing the max here just because they can't afford to give it over. So let's see if they can get the same level of value out of it as Crazy Raccoon have in the past. ليه يا اسطى انت بتعذب روزا ليه؟ انت بتعذب روزا ليه؟ انا نفسي افهم.
انا نفسي افهم ما الفكره من روزا. يمكن هم يردوا عليا، بس انت بتعذبها قدام تارا وقدام شيلي. Mori can't do much to Moya though, not unless he gets right up in his face here. Tensai returns again, frustrating. This help from beyond at times. His Joker wants والله to السيتامبو واكل العيال. face shift to use this. The pressure was getting put on by Moya. بص يا تقريبا روزا مش مهمتها انها تكسب اللين. ما تضربش سوبر، ما تضربش سوبر. عمال اقول لك ما تضربش سوبر. ايه المصلحة؟ Now Joker wants to go forward. Let's go pop to another phase shifter for a reposition. They really want to exploit Tensai here and punish him. Another grab. اوه جابوا مويا جابوا. Now our gems are on the less ideal carrier. جابوا موري لسه قدامه شويه على السوبر. سيتامبو لونه نضيف قتله. سيتامبو لونه نضيف. ماسك شيلي مخليها في البيز. شيلي مش يا نهار ابيض. خلاص الجيم ده خلصان، نروح اللي بعده. ايه ده البرتقانه خلصت وانا مش واخد بالي. على فكره فيها بس يعكسوا. انا شايفهم ريبلاي توتم مكسله تعكس فيه، ما تعكسوا. شيلي بتلعب ليه على سكويك؟ ما تعكس يا ابني، خليها تلعب تروح لروزا. ايه ده؟ انت واقف؟ اشتغل كده. هيعكسوا الجيم ده، هيظبطوا الدنيا اكتر. سيبك من البتاع ده. سيتامبو عكس هو كمان. يا سيتامبو اصلا مجهز العكس، فاهم؟ اللي هو مايند جيمز. انت هتعكس، انا عامل حساب ان انا اعكس. بيلعبوا دلوقتي دبل لين، مش احسن حاجه يعني. حلوه الكسره دي قوي قوي قوي. حلوه قوي الكسره دي. بص انت مش هتعرف يعني خش. اوه الاستوديو اسطوريه، الاستوديو اسطوريه. سيتامبو دخل برضو. تعالى هتجيب لي تارا هنفخها لك. هتجيب لي حلوه السلو دي. لو تنساي ما ماتش، تنساي ما يموتش. بس دلوقتي البتاع مع الجواهر مع تارا، ودي حاجه مش كويسه خالص. حلو الدوج ده من تنساي. الواد ده رايق. ارمي بص سيتامبو بقى والقرف. ولا ليه اي 60 هايبر تشارج في الهواء. مين اللي بيلعب ابتدى؟ موري. ليه كده يا موري؟ مويا بس يركز شويه. هيل يا مويا هيل. اوه قتلوا. هيقتلوا صح؟ قتلوا. يا لهوي ما ماتش. معاه جادجت كمان، معاه 4 جادجتات. وتنساي لسه فوق مرخم، ماسك حته فاهم؟ هيقتلوا. سيتامبو كسبوا. لا مش تلحق يا دين اهلي. يا جدعان. انا خايف على اوروبا اللي بتتدشمل بهذه الابتسامه البنت الجامده دي التي خطفت قلبي. ناس كتيره بتحبه الصراحه، وفي ناس بتشجع ريبلاي اهو لحد دلوقتي. شجعوهم يا جدعان، مش عايزينهم يخسروا على الزيرو، تبقى مصيبه. وادي هنا بقى الامهات بقى جايين مع اولادهم اهو. مش انا امي ليل نهار يعني ماسكاني. انت بتلعب ومش عارف ايه، روح هات لنا دول، فاهم كده. كل احترام لامي يعني. دعوات راجع بكره من العمره.
Some pretty insane moments, of course, that went down. You can see a lot of the time, though, they're trying to exploit Tensai early, get them Rosa off the map, and then. اوكي الماتش الاخير ايه؟ باونتي حلو. الباونتي فيه عشوائيه. العيال دي طريه قوي يا كابوس. انا تعبت. هو انا ما اعرفش والله. ريبلاي توتال حلوين فعلا، بس بقالهم شهرين كده ولا حاجه الدنيا بايظه معاهم يعني. ده مش مستواهم الحقيقي. ريبلاي احسن من كده. الله يتقبل منك، امين يا رب. مش بتستريم تويتش ليه؟ عشان يا اسطى ما فيش حد. العرب ما عندهمش ثقافه التويتش، ولا انا عندي ثقافه التويتش، فاهمني؟ استنوا في مكالمه جات لي. But I think the deciding factor was Moya just didn't go down anywhere near as much as Joker. Joker seemed to be dropping those gems quite frequently. Mori had to pick them up, get them on top of Atara, who needs to be able to aggress, take risks. You're the initiator there, right? You need to set up those big gravities. Bounty on deck now for what may be the final set. Reply Totem can't reverse their fortunes and quick. You don't get any breathing room in a game like this. It's do or die. And Crazy Raccoon, there were whispers coming into this, right? I think a lot of people base their expectations based on that Masters showing. Much has changed since then. This team seems to be back in form, and not even Reply Totem can put a scratch on ما this far. لحقتش. الو Well, I think if they're going to do it at any point, this might be the point. Sharpshooters, not really what Crazy Raccoon are known for. They're known for that aggression. They're known for the maxes coming in very, very, in their opponents' faces. RT picked up from Joker, can do both of those things. Can play aggressive, can play defensive, and the hacking gadget, getting the damage down when he needs to finish off a kill that's so far away can be so useful. Great first pick, right? It's really versatile and gives you modality, plenty of options, especially with how things come to a head at the end of these bounty rounds. Having all-in potential seems pretty good. Piper and Nani, I don't think Crazy Raccoon have any interest in contending with that, but they will take a sharpshooter of their own. Well, I like this Carl ban as well from Reply Totem. It not only is a good on this map, but it's targeted as well. Through last World Finals, everybody knew CR were going to play. They knew it, but still didn't ban it and still got destroyed by it. Even if they countered it as much as they could, nothing would work for them. ميج على فكره ميج يا جدعان بقت تتلعب حلوه قوي في النوك اوت. يعني لعبت بيها امبارح في الباور ليج، عجبت قوي بيها. ما خسرتش امبارح لما اتلعبت. جدعان بالله عليك اسال، كنتوا عاملين لايك؟ مش عارف صح؟ ناسي انت متحمس بقى من البطوله وبتاع فناسي. اديني لايك متين، اديني لايك، بطل تبقى كسول. براول وجري بان بس اهم حاجه. الحمد لله. خد بقى ايه ممكن ياخدوا ايف. سيفتي بالكاية فاهم. ممكن ياخدوا جين. لا بلاش جين، ايه ما ينفعش جين خالص. بيل حاجة بيزك قوي. خد يلا اللي هو اللي بيحدف بتاع ده جروم ده. جروم او جين، ممكن جروم او جين، وممكن ماكس كمان. جروم او جين او ماكس. ممكن فانج. جروم او جين، جروم او جين. ماشي. Sprout the only logical thrower remaining. Crazy Raccoon though got plans of their own. I mean, I think the Grom's pretty good against Sprout all in all, and in terms of like overall against other brawlers, yes, Sprout might be better, might be good in certain situations, but in that 1v1, Grom does come out on top quite a lot. And in the closing seconds, لايك الله اكبر. الله عملته؟ عارف في اوميجا 3 يا ماك. اوميجا 3 مين ماك عايز ليه الاوميجا 3؟ يلا ابتدى الماتش وربنا يستر. على فكره يا جدعان مندي اتلعبت امبارح ما خسرتش
ماشي. الواد بوبي لعب بيها امبارح، ابدع. مندي جامده قوي هنا. تنساي ايه اللي انت شاريه ده؟ تنساي انا بحبك يا تنساي. ايه اللي انت شاريه ده؟ شوف سكن الواد ابو ايوه يعني انت جمعت ما بين ال فاهم. بس بقى يا عم لا يكون واحد هندوسي قاعد بيتفرج علينا. But that does at least give an opportunity here for Crazy Raccoon to get back in the game. Moya back in the mech. It's time to go. And he finds it now. Nice super. بصور حاجة بس. Cleans up the mid of reply totem. Mori got to make something happen in this long range matchup. And the mech is back for Moya. هبعتها لوالدي بس. 45 seconds on the clock for reply totem to mount an offense. Maru getting no easy taps here, but that hedge thrown down to make it hard for كويس. to punish Maru, who's trying to step forward and get Moya out. تعالى يا معلم. Tensai, of course. A little bit susceptible at these ranges to sharpshooters, but the mark from Maru doesn't connect. Joker, what? Tempo's low on this right hand side though. Can he get the kill? He's evading Tensai. Well, he does get it. Brings it back a little bit closer. Moya's low. يا دين اهلي. Mori's got to survive this one though. Tensai throwing nicely. He's too small. Just evades it. اجروا اجري يا رب اجري. بس خلاص عاش. سيتامبو اقتله. سيتامبو لسه معاه السوبر. هو انا عندي بهلوية. شايف كلها بريدكشن كلها توقعات يا معلم، وهو توقع غلط. بس هو توقع عشوائي الصراحه. يعني ايه اللي هيروح يزنقه في الحيطه يعني سمر سي سايتامبو. سمر سي يا معلم يا بتاع الميكانيك سنتر. واحدة بس يكسبوا، واحدة بس يطلعوا بيها كده ايه مرفوعين الراس. يا عم واحدة وبعد كده نبقى انفصل على التانية مش مشكلة. عاش. معقول. تعالى. Moya on the right, out of mech and in a tough position now against this RT. Doesn't have the range, doesn't have the damage, and doesn't have the HP. Reply totem now, they could ease into this, they could take their foot off the gas, but I somehow feel like the opposite will be the case. لسه الماتش ما خلصش. كويس ان الواد جوكر يا جدعان بيدودج حلو قوي، او من احسن الناس اللي بتدودج. وحش. الواد جوكر من احسن الناس اللي بتدودج في العالم حرفيا من وجهة نظري يعني. سيتامبو معاه سوبر احي. ماشي جت في واحد قشطه. ماذا بعد يا عم؟ بقيت الاول لقطه. المفروض كان يقدر يقتله على فكره مارو. يا دين اهلي. جوكر مضغوط قوي وتنساي معاه سوبر. يا ابن اللعيبه يا جوكر، يا ابن اللعيبه. دوج اسطوري. عمال اقول لكم ملك الدوج يا ابن الوحش. عمال اقول لكم يا جدعان انتوا مش مصدقيني. عمل دوج للسوبر والطلقه اللي بعده اللي هو في الاغلب دايما بتيجي فاهم. وادي هنا بقى النات والنكس بقى. والنكس مين؟ نات وليكس والرجاله بتاعتنا كلها. انا نفسي اشوف او جي. بطولة العالم دي يا جدعان حضرها ناس كتير. حلو رفعوا راسنا الحمد لله. بقول لك واحدة بس عشان ما يخرج. واحدة يا راجل ما تكسفوناش.
بس وبعد ما كسبت واحده فاصل على الثانيه كده، يعني خد لك واحده كمان وبقى سيب لهم الثالثه، او يعني سيبها لهم بصعوبه. انا شايف الجوكر ابدع في الماتش ده، جوكر كسبراوت ابدع الماتش ده. وطبعا ار تي يعني موري جاب كيلات حلوه قوي، جاب كيلات حلوه. بس انا هدي الجيم يعني هديها للجوكر، فاهمني؟ جوكينج حلو جدا. مويا ده اللي كان بيلعب كان بيلعب بايه؟ والله مش فاكر. مويا كان بيلعب بايه؟ كان بيلعب بالميج، كان بيلعب بالميج. حاولت العرب ما يشاركوا، ماشي. ليه واحد بيسأل ليه العرب ما يشاركوا؟ العرب ما عندهمش ريجن ينافسوا فيها، فاهمني؟ ولا عندنا سيرفر. في سيرفر البحرين ده ممكن الخليج يلعبوا فيه حلو قوي، البنج بتاعهم كويس. تنساي حضر كام؟ 2 ولا 3؟ دلوقتي 3 صح ولا 3؟ المهم يعني فممكن يبقى السيرفر البحرين ده فيه ريجن يتنافسوا فيها مع بعض ويتأهل منهم لللاست تشانس مثلا واحد، دي هتبقى جامدة قوي. العرب بقى عملوا ايه؟ اللي هو الفريق الوحيد العربي اللي عندنا اللي حاول يعمل حاجة، لؤي وناروتو وكيتش وستار، قال لك احنا في دولة العراق نعمل ايه؟ دولة العراق قريبة من الهند، طالما هي قريبة من الهند ممكن ننافس على اقرب منطقة لينا اللي هي الهند، نلعب عليها ببنج 100. طبعا بنج 100 مش كويس في براول بالذات يعني. ايه يا عم في ايه؟ مالك في ايه؟ دول بقى ايه؟ اخوات ريبلاي توتم الصغيرين، فاهم؟ جايين يشجعوا. المهم فهم الحاجة الوحيدة اللي عملوها ان هم نفسوا في منطقة الهند. طيب عملوا حاجة، عملوا كتير وكانوا على وشك ان هم يتأهلوا للاست تشانس في السنة دي. فرقت معاهم في 4 نقط 8 نقط حاجة زي كده. يعني لو كانوا شدوا شوية بس بنية كان زمانهم اتأهلوا لللاست تشانس كواليفيكيشن اللي هي او كواليفاير اللي هي حصلت من شهر دي ولا شهر ونص. من هناك لو كانوا كسبوا كانوا يقدروا يتأهلوا فين؟ لبطولة العالم. وكان ممكن ده يحصل، هو صعب شوية بس ممكن يحصل لأنهم هيلعبوا على بنج 0، فكان يمكن فاهم الحظ يظبط، كومبات تظبط، يتأهلوا. ولو ان صعب الموضوع ده شويه لان العيال اللي اتأهلت الاربعه اللي اتأهلوا كانوا لعيبه قوي يعني، فالموضوع مش سهل يعني. ومن خلال هنا يروحوا بقى يتأهلوا لبطوله العالم وتلاقيهم بيلعبوا قدامنا، بس مش هيقدروا يعملوا حاجه لا في بطوله العالم ولا في اللاست تشانس علشان هم ما عندهمش خبره يقفوا قدام الستيج ولا المينتاليتي. هم ما عندهمش لسه المينتاليتي. الفريق الثلاثه دول لسه هم بيلعبوا حبي، فاهمني؟ مش واخدين كايروس اهو. فهمت الفكرة؟ ولكن بس ده يديهم ثقة شوية، يديهم ثقة ان هم فكرة ان هم يتأهلوا لل سي كيو دي حاجة، اللي هو احنا اتأهلنا لل سي كيو دي حاجة عالمية. فهم عملوا السنة دي اللي عليهم الزيادة. لو كانوا شدوا شوية شدة بسيطة كان زمانهم مش هنا، كان زمانهم في ال سي كيو. فهمت؟ بندوا ماكس صح؟ بندوا ماكس. ما شفتش الكومب، شفت نيتا بس. عايزين نشوف الكومبا كده. والله كومب يعني كومب ما فيهوش حاجه غريبه. ده كانه جيم باور ليج عادي او كانه بتاع ده. اوه جوكر اللي خد الجوكر جامد بماكس. كانه جيم باور ليج دي بالكات معروفه.
شايفين النيتا يا جدعان؟ فظيعة النيتا هنا، فظيعة. اوه قلت لك نيتا فظيعة. على فكرة انا اول مرة اشوف نيتا تتلعب هنا. Joker's going to be able to get that dash with a sweep. Tampo sends him to sleep and puts him down. Tensai getting the step forwards with a high. 1-1. But Maru's got the defense cycled out. And CR have the answer. Let's go. 1-1. Not just that, but look at the supers they built in that fight. They are ready to go off the roof once more. Tensai comes in, disengaged, shockwave combo. Maru though, gonna pop that hypercharge. السلام على من رد السلام. ماشي يا فراج، ماشي يابا، تسلم على الدونيشن الرايق بتاعك. انا مستني البتاع المضحك ده يحصل بس مش عارف اهو. لا يضحك هنفخه كيك. بان تسلم يا اسطى فراج على ال $2 يا عم. لو دخلنا الاكسترا تايم، لو دخلنا الاكسترا تايم خلاص السايتاتامبو هيكسب خلاص. اذا دخلنا الاكسترا تايم سايتاتامبو هيكسب عشان هو دلوقتي قريب قوي من السوبر، فاضل له يا اما طلع يا اما 2. طلقتين. تنساي. اوه روح بقى خلاص، روح فين يا ابني الكوره؟ ده الكوره ده هم رجعوها يا ولاد الله. هيجيبوها برضه. نيتا سيئة قوي في الاكسترا تايم قوي. ما قتلش تنساي قلت لك. انتهت يا معلم. هما شكلهم كده ايه، جابوا واحدة وقال لك ايه يعني كفاية كده نطلع 3-0. فيها انا عايزهم بس يطلعوا فاهم ب 2-0. انا عاجبني اول الموضوع ده. فراج تسلم يابا على $2. الف شكر يا غالي. كريم العريس هيطلع دلوقتي. واحد بيتنمر، اللي هيتنمر هنفخه. بالعريس ماكنتير لا تصيح. خلينا نركز في الجيم بس يا جدعان بالله عليكم. يا دين امي كان هيغلط والله العظيم كان هيغلط بس يا باشا. تنساي يا باشا. انت ايه؟ انت بتقول ايه؟ مشكلة بالكات سبايك جميلة قوي ضد نيتا. اوه هايبر تشارج. اوه ماي جاد الواد لسه بيلعب بشكل مثالي بصراحة. على فكرة سايتامبو مش اعظم ساندي، انا عايزكم تشوفوا ساندي بتاع سانس والله لا تشوفوا ابداع. يلا واحدة كده ها يلا. مش احسن حاجة ما اكدبش عليك ان هما برضو يخسروا 3-1 برضو مش احسن حاجة. خلاص كل العيون دلوقتي هتتجه للزيتا يعني نقول يا رب الزيتا توقف ضدهم تعمل حاجة او تكسب. سلم بقى شباب. انتوا وصلتوا ربع النهائي، انتوا متضايقين من ايه؟ انتوا وصلتوا ربع النهائي، انتوا ما خسرتوش من مناوب، انتوا خسرتوا من ابطال العالم. انبسطوا ها؟ مش فاهم. خلاص هم دلوقتي تأهلوا لنص النهائي.
والماتش الجاي هيلعبوا زيتا ديفيجن. زيتا ديفيجن ضد مين الاحسن؟ انا هختار تنساي. يعني تنساي هبل في الماتش اللي خسروا فيه، كانش احسن حاجه يعني. ايه ده؟ World Championship Tensai chasing his third. This team are absolutely stacked and they're ready to run the gauntlet through the competition. Let's have a look back through this series, especially this brawl ball here, because you love this total composition. The match is total tanking, very powerful here. No man, these individual mechanics. Crazy Raccoon man. خد ده ليك يا اسطى، خد ده ليك. تسلم يا عم فراج على $5. انا مجهز لك اقول فاهم بوكيه الورد. البوكيه بتاع الخطوبه. كنت عايز اقول لكم بقى ايه، انا الصوره دي استخدمتها في حاجات كتير قوي يا اسطى. ازاي ليمونيستي خسر ازاي؟ شوف راجع الماتش هيعجبك قوي، هيعجبك قوي. يعني بصوا انا هوريكم حاجه بس ما تتصدموش. ها استنى بص يا فراج. عشان تعرفوا الصوره دي قد ايه عظيمه، عشان تعرفوا قد ايه الصوره دي عظيمه، هوريكم حاجه غريبه شويه. favorites after the 3 games we've watched them play throughout the World Finals to take it all. And I do want to wonder, like, in terms of your reply totems prep, we see them play a fair bit more max here. Prior to this game, we're saying, oh, it's only really LG and CR that are trying to do this. I wonder to what degree they're kind of being forced into certain draft patterns that then Crazy Raccoon feel comfortable enough trying to exploit. It's not like this is a detriment to your team, right? But we've seen teams up until this point just go away from that. There's been no point. You either, you know, you don't ban it, but against Crazy Raccoon, you don't want to. لازم اوريها لكم. In some senses, you say, right, well, they're going to leave it till last pick. We know that, so we have to pick it up ourselves and try and make it work. Maybe on the fly, adjust our strategy to account for that. Let's talk MVP here, Trav. Quite a few candidates here. I really think that a few of these Crazy Raccoon guys on separate maps were able to really shine here, especially based on some of those compositions. Tensai still looked incredible here. I feel like when we got to see the Meg from Shitampa was incredible. Yeah, Tensai, their MVP here. تنساي يستاهل، يستاهل، يستاهل. الولد انا افتكرته عجز على فكره، بما ان هو 24 سنه يعني. بس لا لا طلعت انا اللي عجزت. Played into some tough matchup, right? On that gem grab map, he's on the roads of playing like a fairly long side lane there and is انا مش لاقي الورقه حرام. time and time again. But he's like, fine, I bring the utility. Comes off spawn, uses up. خلاص هوريها لكم بقى ايه، او هشرح لكم هشرح لكم الصوره. اقوى فريق كريزي راكون. كنت اقول لكم بس نفس الصوره ديت برضو استخدمتها في الريزمي بتاعي او اللي هو السي في. عارف السي في اللي انت بتروح فاهم بتعمله وتحط صوره عشان تقدم مثلا في شركه او في شغل يعني والكلام ده. فنفس الصوره دي كنت مستخدمها وحطيتها في الريزمي بتاعي. فاللي هو الصوره دي انا مستخدمها في السي في للكليه او للشغل اللي بره الكليه، ومستخدمها هنا في اليوتيوب وكنت بخطب بيها وكان حواليا 15 واحد من فاهم. صورة عظيمة. النهارده في كاس يا حمص مش كده؟ ايوه طبعا يا ماكنتير. في هو اذا زيتا كسبت كريزي راكون اتوقع تفوز البطولة. favorites are. SCMN Esports played so well yesterday throughout their groups, managed to just really deal some huge damage to those teams that they did face. بصوا عاش والله العظيم ان الهنود وصلوا لحد هنا. والله العظيم عاش. يا جدعان بجد انتوا لازم تحترموا But I think at the same time, SCMN have got to be the boys to come out on top. No doubt about it, Revenant, that group A ended up being a lot more hotly contested than we thought, and that's the question. Have صوت شغال كويس. make use of that gauntlet, that back تاني هكررها تاني. لازم الهنود نحترمهم على ان هم وصلوا
للمكان ده، لان العيال دي فعلا انا مش مصدق ان هم وصلوا لربع النهائي. هنود، مش بقلل منهم، مش بقلل منهم، بس دي اول مره يلعبوا البطوله. مش ريسبونس لعب قبل كده، انما السيرجنت اول مره يلعب وتراشانتا. ليتس جو. شاروخان بيلعب ضد بوبي. يا رجاله شوفوا عظمه، شوفوا جمال يعني الواد اسمه سيرجنت ده. وادي بقى البوبي الامور، وادي بقى الزار، يا وادي الشاب المكسيكي الجميل ريفننت. ليتس جو. وادي السيرجنت بقى، وادي الريسبونس. والله عايش شباب، عايش. كريم ضد كريزي ضد زيتا هو النهائي الحقيقي. لا طبعا، مين قالك ان كريزي ضد زيتا هو النهائي الحقيقي؟ لا ازاي الكلام ده؟ تحس ان في فرق مهمه جدا لسه ما لعبتش. ازاي تقول الكلام ده؟ لا لسه طبعا في فرق مهمه جدا. الهنود خايفين، طبعا. وادي نات بقى، وادي النات. يا نهار ابيض على بس يا عم بقى لو واحد فخ بعيد يا ابني، عيد سانس جو برو رجع الهيبه. بقول لك ايه، انا مش عارف ما اعرفش هل استامنا ممكن، هل ريفننت ممكن تعمل مفاجأة في الماتش ده؟ مش عارف. هو الماتش رايح اكتر ناحية استامنا الصراحة، فاهمني؟ استامنا يعني نوعا ما مخوفة الكل. انا شايف ان استامنا ما بتخوفش قوي كده يعني، مش فاهمني؟ لا هما لحد دلوقتي ما واجهوش فريق حقيقي، ما واجهوش كريزي راكون، ما واجهوش زيتا ديفيجن. لا استنى لحظه، دول واجهوا زيتا ديفيجن. ايه اللي انا بقوله ده؟ واجهوهم امبارح وكسبوهم. انا اسف يا اخوان، ورب كريم متزوج اهو يا عم. والله مش متجوز يا نات يا بنت الحلال. عسولة نات، ربنا يحميها يا رب. استامنا مرعبين الحقيقة. لا انت عارف انا كنت خايف من ايه؟ انا كنت خايف من لومينيستي لو لعبت استامنا تبقى في مشكلة، لان لو استامنا بتقلق شوية من لومينيستي عشان في بينهم بيف اصلا قوي واخد بالك، وهم عارفين لعب بعض وفاهمين لبعض قوي، فهنا بقى تبقى المصيبه. لكن طالما خد بالك ازاي. تاني ركز لسه في الكلام. مين اللي خسر لومينيستي؟ زيتا ديفيجن هي اللي خسرت لومينيستي، ومع ذلك لومينيستي هي اللي مخسره زيتا 3-0 قبل كده، فاهم؟ فهي اللعبه يعني خلاص بقى. مش هنقول سكيلز، لا خلاص السكيلز دي اتشالت، كل اللي قدامنا دول اساطير، فاهم حاجه؟ انا متحمس من ماتش ترايب وستامنا جدا. ماتش ترايب وستامنا ده هيبقى من اعظم الماتشات، لان بقى لهم سنه ما لعبوش مع بعض ضد بعض، مع انهم اعداء قدام. ماندي كويس، بوبي اللي هيلعب بماندي. هي ماندي لسه خسرانه بس عادي. في جري ميج ليه ولا كليش؟ ماكنتير موجود. ماكنتير بوبي على بايبر المفروض. لا بوبي لو خد بايبر مش هنكسب. تاني بص، مشكلة بايبر ايه في المبدأ؟ العيال هتلعب بسيف قوي. بلاش Playing from behind can be a real problem with this composition. STMN need to get out to the early lead. They must not get Gene pulled in.
8 بت خوفا من فنج. ممكن ياخد ايه؟ ثرور مثلا او جراي او ايف او ار تي مثلا. I feel as well you can trade damage relatively effectively against that Meg when she's in Meg. But oh my goodness, the Grey gets brought in here. عشان ما ياخدوش ثرور. Dimensional door smacks of all in potential. You have multiple mechanisms for which to create opportunities for picks, right? You have the gene pool. You also have. طبعا ما يقدرش يروح فنج. ما يقدرش خالص. ولا ثرور. But it's pretty telegraphed as to when they want to try and go for those stars, for those eliminations. راح قنص. Go for another sharpshooter. Bell picked up. مش عارف. مش عارف. كريم مون الجامعة عين شمس. اخر صباع موز يا جدعان بجد. الست اللي اشتريت منها ما شاء الله يعني الموز بتاعها حلو قوي. انا يعني البنات بتقفل الماب ده بس يلا يلا. انا بس بكره حاجه في سيرجنت ماشي اللي حكى لي الموضوع ده ناروتو. سيرجنت مش بحب شخصيته في مع التيم ميتس يعني تقريبا. بحس ان هو عنيف شويه معاهم. بوبي امبارح لعب بالبت البت ماندي دي والله يا جدعان لعب مش طبيعي. يا نهار ابيض ده لسه بيلعب لعب مش طبيعي. يا الله على الجمال. بيعرف يجيب دبل تاب بيها رايق فاهم. اوه ماي جاد. حاول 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 حاول. يا الله لو ما كانش ضرب جادجت. مين ريسبونس ده؟ لحق يرد بسرعه. اوه جاب توريت. هو جاب ده ليه؟ عارف؟ مش وحش حقيقي مش وحش. حطه في مكان كويس. ما كانش لها لازمه بس ماشي ماشي. بوبي لازم يخاف. بوبي لازم يخاف. سنس لازم يقف جنبه. حلوه دي يا زار. حلوه دي يا زرزور. زرزور بلاوي. ماشي كويس كويس. خليه يضيع الجادجت كويس قوي. مكان كويس. انا خايف من جراي. جراي ممكن يجيب لهم الجيم يا جدعان. يا ولد يا بوبي يا جدعان. لا لا ساعد زار ساعد زار. يا دين امي على الجمال بجد. جمال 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 ودلال. سانس ادي القلب بقى وادي الاستامينا على الارض. بوبي يا جدعان بجد لعبه فظيع بالمندي. هو اللي اداهم الثقه دي. لعبه حلو قوي قوي بالمندي قوي. ما توقعتش كده الصراحه. ما توقعتش كده بس يعني احسن من لعبه كان مين اللي بيلعب بمندي من شويه؟ كان سيتامبو. لا ده احسن بكتير بكتير. بص بص يا جدعان يا جدعان يا جدعان بجد مش طبيعي يا جدعان. بوبي مش طبيعي والله العظيم. والله يا ابني انت كفحت يا ابني. هيل بس انت هيل. ريسبونس هيروح يجيبه انا عارف. ما يموتش. مش مشكله مش مشكله. المهم انك ما متش. اوف يا زار. دمه وان شوت. حلوه دي يا بوبي. ماي جاد ماي جاد. انا ما بحبهمش بتفراغ. ما بحبهمش بتفراغ والله العظيم. اوه ماي جاد اوه ماي جاد على الدوج. نايس. مش مشكله مش مشكله.
مش مشكله خالص. يا ربي مشجعين يعطونا استامنا حبايب. حلوه دي يا زار، حلوه دي. اوه اوعى جادجت النار عادي ولا اي حاجه. اهم حاجه بوبي ما يموتش. بوبي مات الماتش خلص. حاول تجيبه يا زار. ايوه هيقتله هيقتله. قتله يا رب. مش بس لعبهم حلو، دول بيمتعونا كمان يا جدعان. يا الله لعب جامد. سيمانتك اهو، سيمانتك ده سيمانتك اهو قاعد مع نكس. بداية جامدة قوي، بداية جامدة. حسب يا اسطى يا جدعان بجد والله. استمنى بتقدم طرب والله. يا رب يا رب يا رب يا رب. الماتش الجاي ايه؟ رينجو زون رينجو فاير صح؟ رينجو فاير ولا دولينج بيتلز؟ لا لا كل الفريق لعب حلو، كله لعب حلو. كله 370 دامج بير سكند، دامج عالي، وبوبي ادى كلات كتير، وزار دافع. نايس هو ده التيم الصح، تيم متكامل. لك هنبندك من القناة جاي. راكون ولا سنجاب؟ اوه ايه يلا بوبي مبدع. الحمد لله. هوت زون اتوقع بان وكل بان بتاع ده. ازاي استامنا اتأهلت لاست تشانس. كله عارف صح؟ 50% اللي عارفين بس قليل برضو على فكرة. نسيت احط لايك. يا لهوي عيب. حط بقى حط. انا لحد دلوقتي ما طلعليش اي حاجه من الستار دروبات اللي عمالين يبعتوها لي دي. بان شفت قلت لك بان وكوليت بان ولو. لولا محدش لعب لولا خالص النهارده. خد بيل، ممكن بيل تبقى حلوه ضدها. بيل وبيني جيسي. الشباب متحمسه قوي. سيمانتك اهو كويس. سيمانتك مبسوط، انا مبسوط ان هو مبسوط. سيمانتك لعب امبارح يا بيلي يا ايوه اوكي تمام. Coming up for STMN Esports again, we just know how powerful she is on this map. Get control of mid, leave a bunch of traps in your wake, and it is dangerous to step up. It's going to be really nice. هل ممكن يروح مستر بي؟ بس ما اقترحش خالص. مستر بي تارا سبايك سيف. هو لحد دلوقتي هو وقف بس عشان ايه؟ عشان يشوف ايه اللي هياخدوه، فاهم حاجه؟ سانس وبيل لا اللي هيلعب ببيل بوبي يزار. سانس ما بيلعبش بيل، سانس بيلعب حاجه اجريسيف يعني برضو ايه. سبايك مش هيلعب، خدوا مستر بي.
ممكن ياخدوا حاجه اجريسيف بقى شويه. اكيد مش كارل. تارا مثلا. لا تارا مش تبقى حلوه خالص. بيني. A brawler which STMN really love to have for themselves, actually, so that could be part of the classic. Yeah, it really has been all weekend long. Let's see how they want to finalize things. بيني، جيسي، تارا. And that for me is the glaringly obvious sign. كارل. Cordelius. I don't mind that one at all. لا انا ما شفتش كورديليوس خالص تلعب هنا. If STMN want to bring in a final pick tank now, they're going to be reconsidering. Absolutely. So many of those tanks banned. بلاش بقى يروح تانك دلوقتي. Left, if I'm honest with you. ممكن ياخدوا is something that they could consider doing. It's going to be really kind of hazardous with that. وانا ممكن اروح ريكو. Effectively bring you into the realm from that middle little pocket. I mean, you know, getting you off the objective, having no time there, and make has that ريكو ضد بيل. لا. larger, you know, hitbox. Jesse for me, I think I quite like. It's going to be very slow to gain hypercharge, but بص هو الكومبات الصراحة ما فيهاش اي لعب. ما فيش اي حاجة اجريسيف وبتاع. كلها اللي هي الكومبات العادية. جيل. لا. فخلينا نشوف. بس صراحة مستر بي كسب كتير هنا. كسب كتير. يا اسطى هو مين ابن المحظوظ اللي نزل ناز بس يا جدعان بس بقى. بوبي اللي بيلعب عكسوا. يا ابن سيرجنت الغشيم ضيعه. ماشي. اوه يا دين امي. مين اللي بيلعب حلوه يلا. حلوه دي يا سانس. بس في مصيبه بتحصل. حاول تجيب جامد يا ابني جامد. يا لو على بوبي وجماله. ايه الجمال ده. حلوه الدوج دي. الجيم كده هيبقى احسن كتير قوي. حلوه دي يا سانس. وبلع استن ازاي ولما دخل الرينج بلع استن. الموضوع غريب بس ماشي. خش بس قدم شويه وعايز يخليه يقدم والتاني عارف. داشمل داشمل. سازر. نايس نايس ما ماتش. نايس. اوه حلو حلو. اسبام شويه زر. الحمد لله الحمد لله. تقريبا سيرجنت ده كل. لا فاضل له جادجت واحده. ايوه غلط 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 غلط. اللي ريسبونس عمله ده غلط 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 غلط. اوه ماي جاد. بوبي تريبل تاب. برو ايه اللي انت بتعمله ده. اوه ماي جاد. المدفع العملاق. لعب مثالي لعب مثالي لعب مثالي من البوب. البوب فوق يا جدعان. البوب مبدع شباب. البوب البوب لعب احسن من السنه اللي فاتت والسنه اللي قبلها بجد. ده انا ده حلمي. يعني حلمي ان استامينا تكسب واشوف البوب مبدع. على الاقل تبقى اخر سنه ولا اخر سنه الجايه بس تكون للتاريخ لانه هو فعلا يستحق. خلينا نشوف هيعمل ايه. برضو سيرجنت نفس الدخله المقرفه والناس بس المره دي مات. المره دي هو كمان مات فدي كويس. مش مشكله. البوب غلط. سيرجنت ريسبونس بيتوتر جامد.
ده واحده كمان سنس بقى. شوف وقفه الثقه، تقعد تتنطط لي بقى وتعمل لي يمين وشمال. بس لا ايه ده يعني، ده في تعذيب. اوه واحده. ايوه بس سيبها بقى ايه. ايوه بالظبط. والله نايس، والله نايس، نايس يا هنود، يعني عملوا شغل. لا لا سيرجنت ما شاء الله ظابطها جامد. نايس، سيرجنت ظابطها جامد قوي. المارك جامده. دلوقتي سيرجنت معهوش بقى ايه، معهوش النطه. خدوا، مات كويس. بوبي يقتله. نايس. لسه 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 لسه. ايوه البوب بيرجع مكانه. سنس مدفعيه بقى منك كده، مدفعيه منك وعلى حته هايبر تشارج. هو قريب على فكره من هايبر تشارج. اوه رجعوها. اوه ماي جاد. ايوه شويه باونس، شويه باونس. مدفع، مدفع عملاق. حلو حلو، اداهم شويه ادفانتج. بوبي بوبي طلقتين منك بقى يا بوبي، طلقوا منك. ايوه خش. انا ما بحبهمش من الفراغ، كله يفهم. انا ما بحبهمش من الفراغ يا جدعان، انا ما بحبهمش من الفراغ. شايفين المتعه؟ ده مش بس بيقدموا بتاع ده، بيقدموا متعه كمان. الناس قاعده عماله تسقف، يعني ما حدش خد هذا الاحترام والتقدير طبعا من الجانبين، مش من الجانب مش من الجانب اللي هو الايه بتاع استامينا بس. وحوش والله العظيم، وحوش. الماتش جاي كرة. والله دي اعظم جوك العمر، جوك العمر. كومباك، كومباك ايه؟ ليه يا عم؟ استمنى ما بيحصلش عليها كومباك على فكره، يعني طالما كسبوا 2 خلاص. فاهمني؟ هما بس بيقعدوا يصحوا في الكوره. هويس الاسئله لما تظهر لي بيكون الوقت خلص، اعمل ايه؟ سابق الوقت. طالما الوقت بيخلص سابق الوقت. امام اللعبه حرفيا حرفيا حرفيا. عايش عايش. مشكله لو كسبوا الماتش ده هيبقى عندهم ماتش جاي صعب. اوه ماي جاد على الاحصائيات. دهب دهب والله دهب. بوبي مبدع يا جدعان، بوبي مبدع. تدريب ده كله نتيجة تدريب، اتدربوا هم كتير. فاهمني؟ الكلام ده ما بيجيش بالساهل. في ناس سهرت الليالي. ايوه بوبي الثقة. ايوه ايوه بس كده. واو جي بقى الراجل اللي انا بحبه، الراجل اللي انا بحبه قوي كمان. انا بحب او جي قوي على فكرة، بيدرسها دراسة. تيم في فكرة ورا التيم، تيم يعني مش مجرد تيم. هنشوف الهنود هيعرفوا يعملوا حاجة هنا ولا لا. المبدأ مقرف. بول اثبت قوته هنا قوي، وجاكي اثبتت قوتها. يعني لو حد خد مثلا استامينا، خدت امبارح جاكي وكسبت بيها.
ميزي مفتوحة. ميزي مفتوحة. سبايك بداية تقليدية عشان ما ياخدوش نيتا. روزا مفتوحة برضو ممكن ميزي، ممكن يروحوا روزا. في ماكس حتى بما انه بتلعب كتير. ميزي. Love that from you, Ruba. I mean, it's just a brawler that I've warmed to a great deal. I was very much on the fence regarding her, but it's just a great hypercharge to cycle in here. حاجة اجريسيف بقى، حاجة اجريسيف، حاجة اجريسيف عشان يحول البتاع ده. روزا باستر، بلاش باستر، روزا او بول او بول. نيتا برضو، نيتا برضو. ما هو جايب لك سبايك عشان برضو يعني انا مش لو اسمه ايه السبايك بيلعب صح، نيتا مش هتعمل حاجه. كورديليس يا جدعان، كورديليس ده الواحد ناسيه، بنساه خالص. ستو هيلعب ميد، ستو هيلعب ميد صح. ستو بكام ممتازة عشان يلعب قدام ميزي، وفي نفس الوقت لو هياخدوا الثرور يكسر. واتوقع هيلعب اللونج داش، هيقرفهم جامد قوي. هما بقى يروحوا تنكاية. تنكاية. بس انا شايف الكومب عاجبني، الكومب بتاع كومبي بتاع ستامنا مريح شويه. هنشوف بس واخد اللونج داش ولا البتاع ده. زار مرعب بستو، والله بقالي كتير ما شفتش بتاع ده. يعني بقالي كتير ما شفتش زار بيلعب بستو. خلينا نشوف هيعملوا ايه، خلينا نشوف. انا شايف الاحسن ان هو يجيب الكسره. جول اول ده ايرلي قوي ده. لا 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 السوبر ده وحش. هو عموما عادي عادي، مش مشكلة كبيرة. حلوة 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 حلو ده. ده الزر جاب هايبر تشارج في الأول خالص. دي ممكن تتحول لجول. سنس غلط، كان المفروض يضربها ايم. اتلخبط، حرام. الجيم لسه ما خلصش خالص، عادي. انا شايف الجيم لسه خالص ما خلصش، لسه في فرص يعني. ساعدوا ايوه ايوه صح كده. ممكنة لو الواد بوبي يلحق يكسر. هو مع كسر رابعة، يكسر بقى الحتة الشمال دي صح. هيعمل كده ولا لا؟ حلو السوبر ده على فكرة، جامد السوبر ده. مش حلو، جامد يا جدعان، السوبر عظيم، نايس فشخ. زار ده ديسلايك ليه يا زار كده؟ ليه كده؟ ليه كده يا زرزور؟ اوه ماي جاد، حلوة بس واضحة قوي، واضحة قوي. لسه انا شايف الماتش عادي. والجون الاولاني اللي جه ده يعني ايه، كانت غدرة سريعة. عادي برضه، عادي يعني. غدرة هم هيعدلوا مش هيلبسوا الجون ده تاني بالسرعة دي.
One more game away for a set for Revenant. And again, that would be a monumental lift here. Look at his early response with the gadget as well. It's almost a goal. Alhamdulillah. Trickling on the line. Nova coming in. It's going to be able to walk it. That's another goal in the first opening 20 seconds. Dangerous touch. يا ربي. Revenant can get close to STMN, and so they did. Bobby trying to keep his distance here from Sergeant, who lines Sands up and brings him down. Response is more than happy to take this damage. They also get a free super out of Zar. They'll take that happily. STMN are on borrowed time here now. The bear coming in from the left-hand side and the chaos in the mid. Sergeant there with huge explosions, and that is another goal. And most importantly, the set for Revenant. Maisie is too good. You يا ربي. picks and bans. You need a way to mitigate her flexibility. She is so good. عادي عادي مش مشكلة. ولا أي بتاع ولا أي بتاع. يا عم بقيت يا عم خدت لك ستاية مش مشكلة. خد يابا الستاية حلال عليك. عشان ما ترجعش تقول لهم انا خسرت 3-0 في النهائي. هو معروف هم استمروا ما بيعرفوش يلعبوا كورة معروف. قاعدة عامة يعني. Not great from STMN. Didn't really look like they got in that game much, did they? They were always playing catch up, and those early moments from Revenant, they just made the بس عادي في مطوشة ايه تاني؟ عندك جواهر حلوة قوي. لما ناخد الاثنين هاو كول ذا جولد زيرو طبعا. ايه اللي هاو كول مش هو ايه ده؟ Throwing it down in front of the goals, knowing Revenant had to walk into it to defend. That was very, very powerful. But he can see, look, just dash forward. Yeah, Trishant, it doesn't bother. I mean, Sands is able to take him down, but he draws him out of position. Sands gets knocked back by the shockwave into his own goals. It damages you from في اصوات ايه يا جدعان؟ في اصوات مضايقاكم؟ With hypercharge it also has your it fires off your projectiles. كم فريق ضل في البطولة؟ هو ما طلعش لحد دلوقتي غير 2 بس. والتالت في الطريق اهو. لسه يعني لسه. يا حويش هو من السنين ده اللي عامل مبسوط مش واخد بالي مش باصص عليه. حويش خد بالك من اصواتك لما تحمل. يعلو انتوا شويه علو على فكره. انتوا شويه علو. مين انا قلت انا في اصوات غريبه عملتها؟ طب اصوات عادي يا اسطى. بني ادم يا اخي في عنده لسان بيطلع عنده حنجره. يعني اعمل لك ايه المشكله؟ ممكن اعمل في حنجره بتطلع. حاويس انت اللي محل البطوله سيبك منهم. الله عمر هاني انت اسطوره. انت اسطوره يا عم. بصوا انا لحد دلوقتي لا الشاي نزل لي ولا البتاع ده نزل لي. لا الشاي ولا الفطار ف حرام. مبندين جراي الاثنين مبندين جراي وكل ما اجي اخد جراي وايه جراي اللي انت واخده ده؟ والله كل يوم باجي العب جراي مثلا في الدبل سويش الاقي واحد بيتريق. جراي هنا في الميد ما فيش حد يقدر ضده. ما فيش. سانس خد ساندي. انا قايل لكم من شويه اتفرجوا على لعب سانس بساندي. اعظم ساندي في التاريخ في تاريخ اللعبه كلها. شاهد امبر. هتصعب الجيم شويه على سانس. باستر عندنا ايه؟ الشيلي عندنا بليز كام تو برازيل يا عيال. خلينا في عندك الشيلي بس الشيلي مش حلو قوي. عندك مين تاني؟ على فكرة اللوم مش هيبقى رخم تاني. هيبقى رخم على بوبي وهو بيلعب بيه لان هنا الماب كله بوشات. فانت هتعتمد على انه ريسبونس يحرق عندهم كمان مش يحرق عندك بس يحرق عندهم كمان. اكيد بوبي مش هيلعب ميد. ووتس برضو بكاية قديمة قوي. هي حلوة بتتلعب ناحية اليمين ممكن يلعبها
اتجاه الباستر. وبوبي يلعب ميد. انا اول مره اشوف بوبي، اول مره اشوف فلو بيتلعب ميد هنا اول مره. جين حاجه بيزك يقدر يشدك عادي ومعاه فيجن. مش عارف يا اسطى الكومب غريب. الكومب الميد بتاعه اللي غريب، لكن غير كده هو كومب عادي. كذلك الكومب اللي ضدهم كومب عادي. Seen that a couple of times. Of course, it can really turn the tides, but it's definitely a less common pick on gem grab. So crucial though. خلينا نشوف روزابان. زار المجنون هو اوتس، نشوف وش يسوي. لا على فكره زار مش اول مره يلعب باوتس هنا، لعب كتير قوي باوتس ناحيه اليمين وبيأدي يعني. بس هنشوف بقى في ميتة باستر هيعمل ايه، عشان باستر فعلا مقرف. الحق دول يا رب بس يكون بوبي جايب فيجن يا رب. ايوه سانس خد منه 3 طلقات كويس. اوتس المكان اتفضله يخش بقى براحته. شوف سانس اتقفل عليه خالص بالامجر، مش عارف يعمل حاجه. Sergeant, playing very cannily behind those indestructible boxes here. His response is setting up an oil trail on the left. Yeah, trying to earn a super back عكسه and then just هيلعب ميد كويس يعني. بيحاولوا يغيروا من طلقتين ويجيب سوبر، طلقه كمان ويجيب سوبر. سانس فضلوا طلقوا ويجيب سوبر. اوه جيم حلو السوبر. في سحبه جايه. بس عادي الكوار مش بعيد. اقفل حلوه دي. ايوه سانس خد الحته اللي هو عايزها، بيتعرض للبنش المتين. بس ده السانس يا باشا. حلوه. الجيم الاولاني خلصان، الجيم الاول خلصان. طيب الجيم الاول خلصان للاسف. As response heads straight to the top of the map to defend the gene. Revenant Esports, bit of a throwback composition, but hey, بصوا عادي. it ain't broke. Don't fix it. Yeah, things are starting to spiral out of control. عادي. شاهد اخي، شاهد. انا ما بشجعش ناس من فراغ. شاهد هيعملوا تعديل دلوقتي صح. اوتس يبدا من هي ده فين التعديل يعني. ايوه كويس. سانس بقى يجيله. تعالى اديني كده كام طلقه. اوف شاهد اخي، شاهد الساندي، شاهد العظمه الساندي. نايس وجاب سوبر. نايس. قتلوا بعض. حلوه دي يا بوبي. اوه حلوه دي يا بوب. اقتله. يا نهار ابيض. سانس عم يا جدعان، عم لعب اسطوري هاتوا جاب سوبر. اقفل يا رباه. شباب لعبوها صح قوي. بس شايف السند اللي معاهم مش طبيعي. ساندي اسطوري. لعبوها حلو ويعني عملوا تغيير كده غريب، لفوا ومش عارف ايه وموضوع غريب. بس ايه، بس بصراحه حلوه قوي. يلا فاضل الجيم ده. جاب 3 سوبرات في 20 ثانيه.
يا رب بس يقدروا يعرفوا تاني. قفشوا يا جدعان يا جدعان يا جدعان، اللي بيعملوا سنس ده مش طبيعي. ده بيلعب ضد حد صعب جدا. حلوه دي. اوه جامده. هو كان هيتسحب ما اتسحبش. هيتسحب. STMN dropping the ball, losing composure here in a vital moment in this series. Response with the burn yet again. حرق صح؟ ما حرقه. حرق. يقفل. قفل. He stays alive, just shot comes in just the nick of time. Well, the buster is just too much of an Oh, issue man, here for buster STMN. there. They can't get past that montage. Oh, Sergeant slipping away. Guys, you get a lotto ticket right now. He is absolutely subverting expectations. Trusan's done, but there's not enough damage there for Sands. Bobby has to now get involved. But guess what? Another super's in his way. He can't bring the buster down. He's low, but he's able to get a couple gems away. Now, when gems spilled everywhere. الله. يا نهار ابيض. يا الله على الجمال. شاهد اخي شاهد. يا الله. بجد جمدان. يا الله. بص كله وقف حرفيا، كله وقف. يا الله. قلت لكم ايه بس ايه، مره واحده هيجيبوا واحده كده بس عشان ما يبقاش فيه احراج، واخد بالك؟ وبعدين خلاص. عاش احترام. عاش. سيرجنت متضايق كالعاده، نفسي مره اشوفه مبسوط. عاش قوي والله. يستاهلوا يا جدعان، يستاهلوا بجد. ما شاء الله يعني عليهم. انتوا عارفين دلوقتي الماتش مين اللي هيلعب؟ مين؟ ترايب ضد اس كي. تعرفوا ان الماتش ده هيبقى فيه ريفينج، يعني فيه انتقام يعني وكده، علشان من سنتين بالظبط لو انتوا فاكرين. انا هختار ممكن اختار بوبي. والله يستاهل. انا شايف الثلاثه لعبوا حلو قوي، فاهمني؟ يعني هي دي اعظم حاجه في الفريق. بقول لكم من 20 سنه، ايه، من سنتين بالظبط في نفس الوقت ده اس كي لعبت ترايب جيمنج لما كان سيمانتك ساعتها وجيتون، فاكرينه؟ سيمانتك وجيتون وسكايركس. وترايب خسرت اس كي من اول جيم حرفيا 2021. ففي يعني انتقام لازم يحصل عشان اللي حصل في السنه دي. الانتقام ده هيبقى باسم مين؟ باسم المنظمه وباسم باسم المنظمه واسم الكوتش بتاعهم. المنظمه والكوتش. اوه بريدكشن صح. انا خدت 3000. خدت 3000. الكوتش بتاعهم وباسم المنظمه. بس بالنسبه للترايب ضد اس كي الصراحه، بالنسبه لاس كي واستامنا، انا بصراحه اس كي ضد ترايب انا هروح لترايب. انا اسف، انا هروح لترايب جيمنج. شايف ترايب جيمنج برضو حاليا فريق متكامل بلا استثناء. الفريق ده يعني يقدر ينافس على بطولة العالم، يعني يقدر يوصل للنهائي بسهولة. ترايب جيمنج فريق متكامل ومنظومة متكاملة حرفيا. فأنا شايف ترايب جيمنج هو اللي أنا مقتنع بيه. أنا هعمل اس كي، أنا هعمل دلوقتي اس كي، لسه ما عملتش. لا ان شاء الله. ايه ده انت عامل اس كي؟ لا
لا لا لا لا اس كي ايه ترايب. سيمنتك قلب توتو بيشجع كل فرق نورث امريكا. ليه بقى عشان هو انسان قليل ادب. سيمنتك بيكره اس كي لان هو كان في الفريق دوت، واخد بالك، وفي ايوه يا بوبي وامبارح خسر منهم، فاهو سيمنتك اهو، فراح يشجع الفرق شمال امريكا عشان هينتقموا بقى من اس كي. بوبي يستاهل. فهمتوا حاجه؟ لكن انا شايف ترايب حاليا فريق متكامل. تنسوش ان السنه اللي فاتت هو اللي وصل النهائي، صح؟ لا ربع النهائي مش نهائي. ربع النهائي، نص النهائي. سمينتك. لا يا عم عيب. ترايب زي السنه فجره، والسنه اللي فاتت فاجر، واللي قبلها جامد. ماشي، مش عايزين نتسرع. لو برايم جيمنج ضد ستامينا، ده ماتش خطير. ده ماتش في منتهى الخطورة. ده ربنا يستر في الماتش ده. اخيرا جبت لايف تشارج. We have two of the biggest East Asian orgs in the world. It's Zeta Division, who now want to prove that they made the right decision, dropping those two East Asian teams and picking up Chasmat Gaming EU up against. بص احنا كده خلاص خدنا الهايبر تشارج. نشوف بقى نص النهائي والنهائي. انا هقفل مش هقفل، عايز اقفل الصوت بس عشان الايه، كوبي رايت. انتوا عارفين كوبي رايت بيجيلي على الستريم بسببهم، فهقفل الصوت بسبب الميوزك اللي هم حاطينها دي. كريم، هو اخر جيم بتاع اس كي وترايب؟ لا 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 طبعا لا، لسه ده بعد اس كي وترايب كده. احنا خلصنا ربع النهائي، لسه نص النهائي والنهائي، يعني لسه هيبقى فاضل 3 ماتشات كمان. فاهمني؟ ايه يا عم بوبي ده؟ استنوا كده اما الجواز بنستلمها ازاي. بتعمل كليم تقريبا، واخد بالك، وبتتبعت لك تلقائي جوه جوه الاكونت بتاعك، واخد بالك. عايزني افتح الهايبر؟ ماشي يلا استنى. يلا يا عم، بس موبايل 2% مش عارف ممكن هفتحها بقى وايه ونشوف. حويس، ايش رأيك بأو جي؟ جامد، يعني جامد كلاعب وككوتش وكشخصية. انا بحب او جي. يلا شايفين؟ مش شايفين طبعا. فين الراندوم ستار دروب؟ لا الو فين الهدية يا جدعان؟ دونيشن لا، دونيشن توكن، دونيشن فين يعمل هايبر تشارج؟ الو البت دي قاعدة عمالة تتكلم، خلينا نفتح الصوت. استنى طلعت؟ يا جدعان لسه ما طلعتش يا جدعان، لسه ما بعتتش. ليتس جو. انا بحب الواد ناحية اليمين ده، اسمه ايه؟ البنجلاديشي ده. تايرنت. مين اللي كان بيزعل تايرنت؟ كان تشازمك، كان ساعات بيزعلوهم. يلا المهم انا هختار هنا ترايب. لو ترايب محبوبة قوي يا جدعان كنسبة وكجمهور، كل الجمهور اللي قاعد بيحبوا ترايب برضه. بص ده واقفين، كله وقف. محبوبين قوي.
ضغطت على هايبر استنى. I'm seeing front rows of fans of both of these teams. So before we أيوة يا get عم into the كلمة. game, SK, let me hear you. I think we can definitely be louder than that. Tribe, let me hear you. Okay. Yonjabing, let me hear you. يا نهار أبيض. فين أوجيك؟ كلب أوجيك. We can definitely be louder than that, but that's okay. Because this quarterfinal is going to be so OG ولا intense OG? and OG. everyone is going to be on their feet in mere moments. So let's head over Tribe to four. Katie and ready for all the action. بص الماتش مش يعني مش 100% لترايب يعني فاهمني. هو التوقع كله ترايب بس اس كي مش اندر دوج. اتفقنا اس كي مش اندر دوج. هقول لك ليه. يعني اس كي كسبت فوت امبارح بعد ماتش طبعا اسطوري. وفوت اللي طلعت امبارح دي كانت احسن فريق جايب نتائج في السكريمات. فتخيل فوت بتاع امبارح ده اكتر فريق جايب نتائج حلوه في السكريمات. يعني ممكن من السكريمات تقول ده هو كده بطل العالم. بس يعني المعطيات مختلفه. ف اس كي هتكسب. اسمع مني هنشوف. وصلت لكام نقطه انا؟ خلاص بقى 3000 اهو. انا خلصت اهو. بس انا لما اطلع اشوف سندوتش مزعلت من توتم. قلت من توتم فشخ لما اتعلم. يا عم والله غبيه. والله بزع غبيه. ربلاي توتم كسبهم قبل كده. مش فاهم. مش اندر دوج خالص. استنى ما اجيب سندوتش ولا حاجه. While the caster booth mostly picked Tribe Gaming, I think this is a little disrespectful towards SK, if I'm being quite honest. As one of the people that picked Tribe Gaming, I don't think it's nearly that much of a blowout. Look, when push comes to shove, it's hard to argue against North America East #1 seed, but SK Gaming put on a heck of a performance yesterday. Well, as a fellow vestige of the caster hive mind, I absolutely can't disagree, but there are lots of arguments to be made for the strength of SK. And we'll be seeing those reveal themselves as we get into the draft for this very first set. Going ahead and getting into this draft, first pick already going over to the way of SK, and the typical bans appearing on the side of Tribe Gaming. Maisie tied for first in amount of times played this weekend coming into the day. Of course, going to be receiving a ban as well. I think in Brawl Ball especially, she has been nothing but dominant, win rate high. Sandy, a powerful brawler. Clearly, though, SK Gaming, since they have the first pick, they can get more unique with it. They triple ban throwers and pick the guy who loves to not see those. Without a doubt, I mean, it's going to be difficult to deal with Spike without any kind of thrower. There are still options. I don't expect them really to return here, but Tribe Gaming, the value of that last pick is going to be severely diminished, especially with an initial tank counter pick and all those thrower bans. Spike with a hypercharge as well, a very powerful foe, so Tribe Gaming have some serious decision making. SK Gaming have already selected a lane option for themselves, and now Tribe, with seconds to go, are going to select another powerhouse of a brawler. It's going to be the boxing botanist, Rosa. We were wrong to doubt this one in the days prior. Even though it is a fairly early pick of Rosa, she has that hypercharge, and she's still a very strong brawler in her own. And in certain matchups, she can be quite difficult to take down, even if you are a fellow tank. I'm curious if they try and grab something that actually counters tanks as a way to kind of prevent SK Gaming from grabbing a way to take care of Rosa on their own. Rosa is very powerful right now, top 3 in ban rate. This is going to be a Stu selection though, so a little versatility. I'm curious to see how they play this as well in terms of lane matchups, because historically, Spike actually does a really good job into Stu with the life plant. Precisely what I was thinking, especially if you're running that gear to get a 4th gadget, it can be immensely useful, but there are a lot of good gear options for Spike, so that'll be a big consideration for SK as they finish up their draft with a couple of more picks. One more coming in with those thrower bans still looming for SK Gaming. Have to be considering B now, so maybe they're going for some wall break. Colonel Ruffs could be making an appearance to help deal with the Stu. Cordelius is their selection. I think they are really isolating Rosa here. All 3 of these brawlers actually do a phenomenal job. Obviously, Rosa with a shield, even somebody like Spike, can have a hard time dealing with that. But Cordelius obviously going to be a way to deal with this too. Dragging somebody in the Shadow Realm that especially has to be up close in your face and throwing punches. IKS, assuming he plays this brawler, can kind of just keep the distance and really select those matchups very carefully with the super. You get great 1v1 matchups. You are also able to use that jump to get over some of the walls. Squeak
final selection. This is the lockdown control brawler. Have to wonder how much this is going to control the pace of the game for Tribe Gaming. They really want to play this control, it looks like. This is a specialty brawler for them too, as Livy is something special on the squeak. In terms of matchups as well, it goes really well in that life plant, so a little pushing around here in our draft phase, and the crowd already getting amped up. We're about to get started here in set number 1. A furious showdown for the ages. A grudge match, once more replayed, incoming as the final selections of gadgets and gears are made for this draft. Let's get it started. It's set number 1. As Livy already dropping a gadget on the left-hand end. Yashi, of course, playing the B, going to be in mid here as Rosa is having a tall task of dealing with IKaos on the spike. Tyrant still with no super. A piercing blow there from Yashi, and already a rattled Hive going out as well. It's SK on the defensive early. Tyrant makes a big push in. He has that super. Trying to get this around the left side is Livy, continuing to deal damage versus Ope. There's the kill. It's a clean open goal. Yoshi can't make it in time, and already 1 goal for Tribe Gaming. Early bucket from Tribe Gaming. A little bit of mistake there, I think, on the defensive front from SK Gaming. They had to space the floor a little more. No goalkeeper in sight as Livy makes the easy one with low HP. As once again, it's going to be in contention for the mid. This time, though, they're going to be rotating OPE in there. And Zulon is getting dragged to the Shadow Realm. Tyrant still trying to hold this mid matchup. Early takedown of IKaos on the right lane. Livy's not quite healthy enough to push forward, but Zulon certainly is. We're on the left side, completely slowed down, a kill, and Zulon looks to convert. Here comes the hypercharge super down from IKaos. Conversion onto his Livy, and another one onto Ope. Zulon continues the push forward. He has the hypercharge and the super combo. This has got to be it. The walk in, the pass forward, and the back off the wall. Tribe Gaming close out game number 1. Tribe Gaming firing on all cylinders there in game number 1. There was never really a situation where SK Gaming had a chance to touch the ball. Tribe Gaming held strong to their mechanics, used their composition well, and just kept on dealing with SK. The health of Rosa was really the biggest thing that SK Gaming had trouble dealing with. The curious thing is, how are they going to deal with that? Zulon once more rotates over to the right side. Even though Spike is on this lane, he's able to fare against it fairly well, as Livy's also lining up these shots so reliably. It forces Yoshi to retreat severely. Ball around the right side, more unfriendly bushes. في ايه بقى يا جدعان؟ Zulon's ready to receive a pass if he gets a lane الله أكبر. سكويك. Almost a takedown onto Tyrant, but he's just one shot. اوكي وادي اوكي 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 ترايب كسبت اول جيم. اوكي تايرت اروق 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 تشوفه. IKaos now pushing in. He could really use a super here to lock things down. Ope's going to go for it, jumping in, getting 1 kill, almost going down. حلوة دي يا زلزلان. Zulon to send him packing. IKaos now in with the hypercharge super, but it's still just a 2v2. Tyrant's able to pass this one over to the left side, and it's a clean defense for Tribe Gaming. Tyrant still with the super, كان though, هيقتله. needs to get going here. Nice. He leads the offensive charge with cycling his supers, and now he finally has one dashing forward now, taking on OP with flying colors, dashing all the way up the map. Another takedown on the left-hand end as well. But Zulon, the only one in offensive ما بيلعبوا position سكويك now, ميد so IKaos and Yashi ولا are بيلعبوا forced ستو ميد؟ to defend this. Quite overextended here, but it does afford some time for Tribe Gaming to push up to the metaphorical. الكومبا على فكرة متكافئ. روزا بس الماتش صعب قوي عليها شوية بصراحة. Maybe going for a 3-man push is Livy and Tyrant the sole defenders on the left side, but SK Gaming continue to lock down control. اوه مات دي فرصة دي. فين الواد؟ حلوة يا اوبي الدوج ده. يا نهار ابيض. مشكلة الواد سبايك مش بتاع تسجيل. الواد سبايك مش بتاع تسجيل خالص ولا طبعا بي، فيا دوبك اللي هيسجل هو الواد التوكسيك ده كورديليوس. وكورديليوس يا دوبك بياخد واحد ومش بس الجيم ده كده رايح لاس كي وش. ايوه بقى رايح لاس كي وش. يعني لو ترايب كسبت يعني دي تبقى حاجة تاريخية. هم معاهم صعب او حتى لو اتعادلت. سوري.
members of Tribe Gaming grouped together right now, but SK holding strong in this moment. The long range عارفين بيلعبوا competition 2 from ضد SK 3. may start to prevail here. SK, they continue to push forward. No value Ya there from a super Allah. from Yoshi. Zulon's trying his best, but he's outranged and outgunned by all three of these tank players. Ope's gonna go for it. Yoshi One kill on the جامد. left side. He's got the super. صعب His صعب living's صعب. all for nothing. يوشي جامد And SK بالبي. Gaming run down the clock. The momentum breaker as they pass it in for the OT goal. يا نهار ابيض على الحماس بتاع اس كي. المان كل دول المان يا جدعان. البت الالمانيه في اهدي يا ماما اهدي كده وخش يعمل لنا الفطار ولا الغدا ولا There was no العشاء. reason to wait there at the end either. The clock was ticking down. If anything, they were just waiting out a potential victory for the opposing side. SK Gaming just trying to stop that relentless charge from Tribe Gaming, which was once more started already. ما ينفعش الجيم يقعد ايوه دي فرصه جول دي. يا ابن اللعيبه يا تايرنت انت اسطوره. لما اقول لكم تايرنت ستو في حته ثانيه. لا ازليف يصحصح كده مش عايز. زولان بيعاني يا جدعان بيعاني. ما خدوا روزا امتى دي؟ خدوا روزا في اللاست بيك ولا تاني بيك ولا رقم كام؟ Now in the mid, once again, an immediate drop of a gadget. B using the long distance here as Tyrant is forced away. Chaos holding on to a super as well. Yashi, ball control. A kick over to the right-hand side. Now a hypercharge inbound as well. Bottom right-hand corner. Shots are going down, being landed. It's a pickup here. The rattled high inbound as well. Another spike super. A wide open net. Tribe Gaming. روزا صعب اول ماتش عليها قوي قوي قوي. مستحيل لا تعمل ايه روزا ضد سبايك والتوكسيك ده بالذات في الماب ده. لو كان بين هول كنت اقول ماشي. هنا او بي بيقول له اهدوا محدش يصيح اهدوا كده خلينا ما نبداهاش شعارات متقدمه. But in terms of looking at it on paper, looking at these two head-to-head in practices leading up to this event, SK Gaming was one of the teams خش في that الهايبر actually gave تشارج. Tribe Gaming more trouble. Scrims يا are اسطى not الموبايل everything, 1%. practices are not everything, but that انا لازم on احطه top في الشاحن of the استنى. emotions that these two teams have to be feeling on the big stage in the big moments, I don't think people can sleep on SK Gaming, and clearly not, because they just took the first set. Without a doubt, I mean, what a burst of energy here from SK Gaming that seemed to be a little bit latent, and Tribe Gaming need to somehow. مشكلة اغلب اللاعب بيشجع ترايب فدي مشكلة. يعني انت حرفيا لو اس كي كسبت هتعمل هتعمل جو سيء قوي في البطولة يعني. بص كل اليوتيوبر وكل اللي وراهم دول كل ده لترايب. يوشي كان عالم في الضربة دي. يامو حلو قوي يوشي برضه. اس كي بتحب تلعب هنا كتير قوي سبايك مش عارف. طيب الماتش التاني سيف الزون. سيف زون. SK Gaming are going to be the ones to hand it to them. To some, seeming like an unlikely opponent. Very much a real possibility. ما تتحمسوش قوي. يا اسطى ايه جمهور الموز عيب. احيي سيمانتك بيشجع. سيمانتك انت عيل يعني حرفيا لو ترايب خسرت فاهم هتلاقي بتوع ترايب بصوا له كده ومسكوه. هو بس مليان شويه بس عادي يعني مسكوه كده كلهم مع بعض ويرموه فاهمني. انت اديتنا واحده مبروك مقدما وهي اللي بهدلتنا. سيمانتك بقى بعدها يروح يشجع مين؟ استعمنا. Off the heels of a major win over a rival and now play an historic one as well. It has to be the biggest confidence boost they can receive. الماب ده بايبر حلو قوي فيه قوي. يوناني يعني ده احسن ماب بقى انا برشح فيه ياخدوا بايبر. So some new things to emerge possibly for each of these teams. We'll just have to wait with bated breath and check out those bands. نفسي حد يغلط يا اسطى ويسيب تشارلي يغلط بس ويسيب البطل ده. بس هتبقى غلطة يعني غلطة كارثية. فاهم هتبقى فضيحة يعني.
سايبين بايبر لا مقفول. ناني مفتوح. يا رب بس ما ياخدوش كورديليوس والقرف ده. كورديليوس اقتحم البتاع ده. 8 بت. يعني ماشي. ما تروحش كورديليوس. ما تروحش كورديليوس. ممكن كورديليوس، ممكن بايبر، ممكن يروح لا بايبر بقى ناني. راح ناني. قلت اوه حلوة قوي ده، حلوة قوي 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 ده قوي. رك لولا. لا انت عايز ميد. بيل بيل اللي بان برضه. لولا مش هتنفع ميد خالص. هاخده ايه ماشي. ايف محفوظة ناحية اليمين. النص بقى هياخدوا ايه؟ مندي مثلا. لولا سكويك. سكويك ما ينفعش. استنى عشان هما بيفكروا بيتكلموا تحت اهو. هيفكروا في ايه؟ جيسي. لا ده بيتكلموا الناحية التانية You work hard for it and you get rewarded handsomely as long as you use it intelligently. Jesse's not going to be here to counter out tanks. لا كارل ايه لا That was a consideration from SK Gaming. You can never really sleep on it too hard, but really she's going to find a lot of her value from getting that. والله في لولا هتبقى كويسة. We've seen something similar with using recoil spring, that gadget to get additional unload speed, and Squeak is the final selection from SK Gaming. I actually think this one makes a lot of sense because you counter out really any turret brawlers, so that encompasses both Jesse and 8-bit from the side of Tribe Gaming. Great point there. On top of ما يلعبوها ازاي؟ انا عايز افهم. هيلعبوها ازاي؟ مش حابب بكات سكويك. هيلعبوها ازاي؟ سكويك هيلعب ناحية الشمال؟ لا 8 بت اللي بيلعب ناحية الشمال معروف. وناني في الميد، سكويك شوية ناحية اليمين. طب يلا. سكويك ناحية اليمين بالنسبة لهم هناك. We're going to be starting off with a little bit of a stalemate. Sometimes that's how the long-range map goes, but iChaos dropping his gadget on the left-hand end, it's forcing his Livy away. والله دخل استخدم جادجتين اهو دخل. The one he's going to have to play. A little familiarity there is now Yashi, a shot at the safe, 3200, and SK are the first to strike. It looks pretty ولسه فاضل له جادجتين كمان. Finally have that turret. Is he using plugged in? No, it's just going to be the boosted booster, and Tyrant's going to be the one powered up. He is the one on that eve to end up in a good kill on the البوستر ده حلو قوي. ادى ادفانتج للتايرنت جامد. خلص 3 جادجت. فاضل له واحدة وخلاص. وسكويك هيختفي. Opportunity for Tribe Gaming. It's going to be a movement up the middle of the map, but SK respond at a great time, and now a لازم دي حد يلبسها، لازم حد يلبسها. ايه ده؟ Some free shots and a few piercing blows from Eve here too. Scary moment, but successful defense for Tribe. تايرنت مستحيل كده يخسر او بي اي. جايب الجادجت الغلط. لا جادجت غلط صح، هو التكسير. But ladies and gentlemen, they only really need one. If Zulon can get in on the safe with the boosted booster, his team at his side, that's all they really need. Here comes the peak. Do we see the teleport in already making its way behind the ده هينزل ده صح صح. damage and Tyrant is forced to defend. Now we get a little split view of what's going down here. Yashi. لازم ازليفي يكسب ايكيوس لازم. حتى الجادجت الأخيرة بقى. اوه والله لعبوا صح، والله الشباب لعبوا صح. والله السكويك رخم صراحة. يا لهوي يا ازليفي.
الواد اللي بيلعب بناني ده عظيم، يوشي فاجر، جامد جامد حقيقي. خلاص الجيم الاولاني انساه. ايه ده؟ هو تراب جيمنج، ده تراب جيمنج بتخسر. الو الو، ايوه تراب كانت المرشحه طبعا ولسه. بيت 8 بيت وحش قوي، معرفش ليه يعني، مش عارف. عموما انني كان مفتوح له يعني، بس 8 بت لو دخل دخله واحده خلاص. ازليفي بس يحاول ما يرجعش، ايوه يخلي يعمل جادجيتاته ايه. لا لو رجعه خلاص. الواد او بي اي بيدوج حلو بصراحه. تايرنت مش عارف يجيب فيه طلقه، ولا تايرنت ولا او بي اي عارف يجيب فيه تايرنت. 8 بت بات، اوه حلوه اخيرا، حلوه دي من تايرنت. Doesn't enable a push up just yet. He still has to recover some health. Some nice dodges will be key. IKAOS continues to push forward here. Wants to position himself behind these obstacles. ايوه قتله جامد جامد، زولان جامد جامد. ازليفي ما تطلعش بقى من يا نهار ابيض على او بي اي يا جدعان. يا لو على بتوع اس كيل يا المانيين اهدوا، يا المانيين اهدوا. Might be the sole brawler to advance on the enemy safe. As long as the defense is good on the back left, then Tribe Gaming can afford to extend this far. The Tyrant did make it all the way to the enemy safe. No, not yet. He does have a super though that can enable him better control versus Yoshi. Ope also has that hypercharge ready to go as we did below a minute. الجيسي يا جدعان ما عملتش اي حاجه، الجيسي ما عملتش اي حاجه. انا بقول لو كان لولا كانت ممكن تأدي احسن من كده بكتير مكان جيسي. ده حتى تايرنت ماشي كويس كويس. يا نهار ابيض، عارف فيها. ايوه ازليفي بس يجيب زولان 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 زولان. ايوه ليتس جو. ليتس جو. حويس ترايب يعاني من كسي. اتقل بس اتقل. هي بس جيسي تقعد طول الجيم تحاول تجمع عليها فايبر تشارج، والهايبر تشارج يتم في الاخر كده يجيبوا المدفع الكبير. لو ده الطريقه اللي هيكسبوا بيها مش مشكله، بس خليه يضغط عليه، مش كل مره. ايوه حاول يا ازليفي تخلوش يرجعك، الجادجت هترجعك بس ما تنخدعش. زولان برضو بيركز معاه شويه، بس يوشي غبي برضو قفل عليه. ايوه زولان ما تخلوش يقضي. حلو ازليفي بيحاول. ازليفي المره دي لعبها مختلفه شويه، بس برضو رجعنا نفس النقطه، ما استفدناش حاجه. نفس الفكره. اوه ماي جاد، او بي اي بيكسب. انا مش عارف ازاي. حلو كويس ان هو لبسها. اوه ايكوس جامد يخرب بيته. اوه يا لهوي، يا نهار ابيض.
ده رجعوا اكتر من الاول يا جدعان. لسه اقتلوا بقى. ماشي يلا شغال. دشمل سوبر. ماشي خليه يضيع عليه شويه امو. كسبه. يا ربي. خلاص لا خلاص اتسرعتوا انتوا عمالين تصيحوا على اس كي وبتاع. لا ما فيهاش. هتعمل ايه؟ لا عمالين تصيحوا انتوا على اس كي. واخد بالك؟ لسه الترايب برضو مش قليل يا جدعان. بالظبط ترايب فوق. الماتش ابن لذينه. امريكا ضد المانيا قاعدين في حرب عالميه تانية. احنا خلصنا منها سنه 1945. دلوقتي تتكرر. الماتش جاي نوك اوت. يا الله شكله ترايب هتكسب. سيمانتك ده الواد زليفي متضايق يا جدعان. بيعاني بيفتكر سيمانتك بيفتكر ايكيس هو اللي هو سكويك. مرخم عليه بالسكويك. عذبه الصراحه. تعذيب. اس كي اسبانيا يا حويس. ايه الغباء ده؟ صح اسباني بس المنظمه المانيه واللي بيشجعهم المان. Some serious game changers here as Livy had a lot of struggles on that left lane and so did Zulon both versus the الكوتش بتاعهم الماني. لا استنى كوتش الماني. with no real opposition in terms of geography. مش عارف الكوتش الماني ولا لا. حويس انت مين بتشجع؟ انا مش فارق معايا اي حد يعني. اللي عايز يكسب بس مايل شويه ناحيه ترايب فاهم. ومختار متوقع ترايب يعني. تايرنت جايب 14 كيلو. كويس. هو عمل اللي عليه. يوشي جاب دامج عالي قوي. 329 دي بي اس بير سكند. الماتش اصلا كان 3 بتاع فجاب شغل عالي. انا متوقع ترايب وبشجع اس كي. ليه كده؟ كسبوا كم مرة؟ Well, as we head into set 3 and we get prepared for some gold arm gulch, how are you feeling about the momentum? It went from a fairly fast brawl ball set into a bit slower. Now into gold arm gulch knockout, it tends to play out fairly slowly too. غلط صح؟ This is a very passive-aggressive game mode, as I like to call it. Sometimes we'll see some teams surprise us. Yesterday we had a few surprises as well. Very aggressively in knockout, but when you have one life, you really have to make it count every single round. Charging supers very important. دول المان. دول مش اسبان خالص. باين من شكلهم العرق الابيضاني قوي ده. العرق القاري على رأي عمو هيلبر. هو باين يا باشا. For sure. Looks like they're getting some assistance up front as well. Goldar. Trapped here, 2-1-2-1. A perfect reflection. And a beautiful thing to see, especially in a long-time rivalry in Brawl Stars. Even though these two teams العرق الابيضاني. هو اسمه العرق القاري اللي هو فاهمني اللي شايف نفسه شويه ده. عرق برضه. بس بقى يا عم هو استمر في النهائي؟ لا في ربع النهائي. نص النهائي قصدي. استامنا هيلاعب اللي هيكسب من الماتش ده. هيلعب اللي هيكسب الماتش ده.
Yeah, it's been interesting to kind of see the meta develop, especially when watching scrims in the leading weeks and all these practices. I feel like we've developed البطولة صعبة قوي، صعب انك تحدد مين هيكسب ومين مش هيكسب. في تنوع كتير قوي يا اسطى في التيمات. يا لهوي سوري. زيتا فين؟ زيتا فوق في البراكت فوق. هتلعب بعد الماتش ده. زيتا هتلاعب كريزي راكون. كريزي راكون ماتش نار. As things really start to ramp up here in the final day of competition. Love that little Yashi pin from the crowd as well. انت خايف اس كي تكسب عشان ما تلعبش ستامينا؟ لا خالص بالعكس. لا بيتهيألك يعني اس كي لو كسبت ولعبت ستامينا، ستامينا بالند يعني بالمرصاد. انما لو ترايب كسبت، ترايب هتعمل مشكلة كبيرة للستامينا عشان هم عارفين لعب بعض وفاهمين بعض قوي. وترايب كانت معذباهم شوية من زمان، الكلام ده من زمان. فاهمني؟ بس لا انا عايز ترايب تكسب عشان يبقى في منافسة قوية وكده يعني. عاوز نزل نصائح لرانك 35. مفيش نصائح يا معلم، مفيش نصائح. هات 2 لعيبة ووش، لازم 2 لعيبة، غير كده مش هتعرف. على فكرة بايبر ممكن تتلعب عادي ضد ناني يعني، محدش مش ممنوعة هي. تك هياخدوا جراي كمان. لو خدوا جراي يبقى غلطوا غلطة كبيرة، فمش هياخدوا جراي. بس ارتي ماشي، التانيين بقى ياخدوا جراي. جراي وممكن ياخدوا سبراوت مثلا او جروم عادي، ثرور او جراي. Another interesting way they could go is Pam here, somebody that shows up a decent bit on this map, but when I see somebody like RT who can kind of put his foot into the ground and drop some static, you don't really want to go too squishy with it, so I think they need to tread lightly about this next decision. And it's going to be Gene, not as popular as he used to be, but still, that pull is so dynamic, so strong, so if they can really get their hands on a massive in-game play, it can go really well for Tribe Gaming. يا اسطى هي الناس دي فاهمة يعني، الست الكبيرة دي فاهمة ايه اللي بيحصل؟ ولا هو مجرد حدث هم رايحين حبي كده؟ Tribe Gaming, they were certainly planning on this. I think it was pretty evident from the draft that from that Mr. Key ban, they had Gene at least as one of their options. ممكن ياخدوا لا بلاش روك عشان يكسر، ومعاه ناني يدشمل. He's capable of big plays. But like I said, روح يلا بايبر يلا. towards those in games they have روح يلا بايبر to يلا. be squishy, but I think Tribe Gaming really wanted some wall break choices. They have the Nani peep, which مندي. normally you're trying to make a tag with that, but at least it's a choice. We have the Gene pull, which can راح do بايبر. that. And in fact, they're going to choose Piper, who does well in the Brock, but historically, Gene a very well-known صح counter صح into that صح. Piper pick. بس محتاج بايبر بقى تلعب صح قوي. And I believe that Tribe Gaming could even find some emergent strategy in choosing to not break open the walls. لازم اللي يلعب يا اسطى يلعب بيها صح قوي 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 كمان. فاهمني؟ مش اي حد. لو ريكو افضل. لا خالص، لا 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 لا، يا نهار اسود. خميس تيجي كل مش عارف. Push up the left lane for both Tribe Gaming and SK Gaming. Usually, this map sort of favors an east versus west strategy as Livy dangerously low on health at the hands of both Ope and Yoshi, traveling as a single unified unit. والله بص الجيم كله معتمد على بايبر من الاخر. يعني احنا هنشوف بس بايبر بتلعب ازاي ودوج العيال اللي ضدها ازاي. بس فعلا الجيم صعب قوي على، لا صعب على اس كي، صعب على اس كي.
شفت بسرعه الاسليفي الرياكشن بتاعه عامل ازاي. Zolan's gonna make it happen. Here comes a super versus iChaos and versus Ope, but no kill confirmation. Yoshi also has a lot of help to work with. معاهم الجين يا اسطى يرخم ومعاهم No connection just yet. Ope forced a super straight up into the poison too. بس الجين هيقتل بالهكس بتاعه ده. مش هيعرف يعمل حاجه. And as Livy has to hit these shots versus iChaos in close range. One connection and almost a clutch. كان هيموت كان هيموت كان هيموت. اسمه كخ مو خضر. انا جيت ايكيوسك صح؟ قفشتك عرفتك من الصورة. يا عم انا عيب عليك انا عرفت اهو. تخيل لو مات والله العظيم لو كان مات كانت هتبقى لقطة جامدة. اسليفي انت هو اسليفي انت مكسل تضرب جادجت يابا؟ فين يابا هو انا يابا ملحقش افرح يابا واقول كلمتين رياكشن تايم كلمتين انجليزي عشان ابقى مثقف جدا جدا جدا. موت ارجع موت يا طايرة. This has got to be a round over for Tribe Gaming, avoiding feeding any more super if they can to Ope. تك عايز يجيب سوبر. تك عايز ياخد منه طلقة. خدش منه طلقة. لا خد منه طلقة واحدة جاب منها سوبر. شايف الجيم في ايد ترايب اكتر. معاهم جين ومعاهم ناني والدنيا مفتوحة. ايه تاني اكتر من كده وش اسوي؟ بس اسليفي صح شويه مكسل يضرب الجادجت بابا. يابا الو ستوب ثروينج قاعد عمال يثرو. خسر فريقه. انا عارف ان يعني لازم اللي يلعب بناني يبقى شبح. ناني مش سهل قصدي. بس لازم تبقى متدرب انت بتلعب بطولة العالم يعني ستيفي لعب وحش قوي. بروك بيضرب في ناحيتين بسرعة قوي يخرب بيت البنج. مفيش بينج هنا مفيش بينج وده للجميع يعني فاهمني. ازليفي الضحك كان عنده جادجت كان عنده جادجت وما اتكاش عليه. ازليفي غلط جامد قوي هيتعاقب. شفتك وين عايز فاكر نفسه من مدرسة. ازليفي مش بمستوى مع شامو وموز. الشيخ تومي يفجرها. لا هو هيلعب كويس الجيم ده. الفطار وصل. تسلمي. ماشي شغال لسه شارب شاي. مفيش شاي لسه مخلصه. He's ready to pounce on a target with Yoshi. They have a lot of guaranteed damage in form of both of their gadgets. يا لهوي على الالمان اللي عمالين تعالوا معايا يا جدعان. تعالوا سندوتش جبنه ببطاطس بشيبسي. Tyrant's taking so much damage on this left lane and is allo return to Cinder from his Livy, but another response from the side of SK. It's Tyrant and Zulon versus iChaos, and the first round goes to Tribe. Tribe Gaming back on كفارة بجد كفارة. زهقوا ميتين أمنا. The only extra utility they will have in their hands is a gene pull, but it's arguably one of the most valuable as Livy needs to be careful here. Tick inbound, disrupting a little bit of the grass, and they also get a kill on top of it. SK Gaming strike early. An absolute tragedy here from Tribe Gaming as once more they lose a member early, and SK Gaming had the odds immensely in their favor. وفي يا جدعان. And Tyrant just has this super to hang on to for the final round. It would be a total waste to use it now. Just has to deny the super to iChaos and go down in the poison. Yoshi might be able to kill confirmed here. iChaos got his super. Everyone on SK Gaming armed with their supercharge. Something about these round number 2, man. لو خسروا الجيم ده هيبقى فضيحة. فضيحة.
الراوند دي هتحدد. Byron and Zulon taking some hefty damage to boot. IKEOS, Yoshi, and Ohe all armed. ما ينفعش يخسروا يا جدعان، ما ينفعش يخسروا. At the drop of a pin, they can't فضيحة. be ready to push in. سليف هيطلع خالص. Choose not to though. Perhaps waiting for this poison to close in first. In the time being, Tribe Gaming can get a super of their own as Livy and Zulon ideally would get theirs. They have so much open space to make this happen, but SK refuse to engage. The SK chants already roaring in our crowd here as the fog is going to start coming in soon. East-West matchup here. North America versus EMEA. And Tribe Gaming need to take a stand. We have to see a pull here from Tyrant, but every member of SK has some way to disengage. IKEOS is looking خسرة زي الخرا يخرب بيت كده. يا نهار أبيض. Yoshi on the right lane. IKEOS with yet another gadget. He has another one to spare. Big pull, but it's only onto the RT base, and everyone from Tribe Gaming falls like a house of cards. SK يا نهار أبيض. Rounds 2 and 3. Something about it, ready? Something about these fellas is different this year. They have simply clutched up time and time again. Keep in mind too, they started yesterday 0-5 in sets. ازاي يا جدعان اللي بيحصل ده؟ They have come into day number 3 as well. They reverse sweep one of their biggest rivals in foot, and now they are here going against زي East number 1. طب اتقالوا. Tribe Gaming now gonna have to dig deep and really get after it. Fueled as much by the doubters as they are by the supporters. SK Gaming, it just doesn't seem like there's any kind of oppression that can stop them. They've taken their second set. اللي هيكسب هنا هيقابل استامينا. Advance on to the next round. On the other خش side, افتح Tribe الهاي Gaming looking a little bit unwieldy. We saw يا اسطى ايوه يا ايكيوس. ايه يا عم؟ knockout set. Tribe Gaming this year هبقى اقبل الطلب لما something that I think they've grown a lot in that ESL Global Masters, especially at the halfway point in the year where they placed second, by the way. They got a lot هانتر. now having a coach on their side, keeping the mental. عامل ايه يا هانتر؟ كريم اعطينا سر نجاحك. مفيش قصة نجاح ولا حاجة ولا أي حاجة. I think right now we are going to get a real test of that as some of North America's finest are now down against the big rival. It's without a doubt going to be a test. And what an avenue فريق ترايب for ممكن that to يتفكك happen بسبب اللي too حصل versus ده. SK Gaming down one set at the mercy of this next map should they want to continue in this competition. And a bit of an unwieldy set for them as لازم well. يكسبوا الماتش Phenomenal الجاي. for SK Gaming. لازم Managing ترايب to تكسب convert الماتش on الجاي عشان kills ما with تبقاش brawlers فضيحة. such as Tick. Here's IKEOS with 8 kills to his name. ازدلفي Oh كان man, he's سيء putting أوي أوي on أوي. an absolute clinic. This is several sets now that he's been a top performer. He's been SK's strongest figure here today, boasting a high DPS, high kill بنشجع الألوان numbers. SK. Tribe across the board, 2 apiece. Every single member of SK, we're outdueling them there. The 2 apiece, I mean, everyone's really doing their part from Tribe Gaming. Equally though, suffering. سيمانتك منظره واحد. سيمانتك ده بوزو فقر. يلعب في فريق يخسر من اس كي. يروح يقعد مع فريق قوي عشان يشجعهم يخسروا برضه من اس كي. انت قوم يا ابني، قوم يا ابني، قوم يا ابني من In هنا. terms of momentum, it is certainly one of ups and downs. A lot of grass in the mix as well. It's not easy to go about. يا نهار ابيض على التنفس. كريزر يكون فوق. تخيل يا عمرو، تخيل ان الفريقين اللي عاملين نفسهم جامدين على بعض، وترايب وانا ترايب الجامده، واس كي انا دلوقتي بعصب ترايب. كريزر يكون مسكت اس كي دي 3-0 مستريح. يا نهار ابيض يا جدعان. الجدعان ده بالمستوى ده كريزر يكون ده ممكن تاخدها بسهوله بالمستوى ده. over some of their brawler bans and a first pick to boot. Rosa, بالمستوى ده مش same goes هينفع. for Tara and Gray, all very viable options here. The Gray Jackie is a very strong strategy here. Lou, the first overall selection, makes a lot of sense to me. We've iterated it a lot. متخيل رجعت في البث ورا ومفكرهم هيعيدوا الجيم. لا هيعيدوا الجيم ايه؟ بص احنا املنا لو شباب الماتش لسه ما خلصش. والله الماتش لسه ما خلصش، لسه الماتش 2-1 تمام. بس هنقول لو لا قدر الله ترايب خسرت، استعمل بقى يا معلم وتعالى بقى.
When I look at SK Gaming's bans though, and I see the Gale and I see the Sandy, I mean these are good picks here, but are they ban worthy is really the big question, especially when hypercharge is such a large consideration. وبستر تاني. Immediate go-to pick from Tribe Gaming. We have to recall that SK Gaming wiped هيبقى أحلى من 2-0 جين. on this map just one day prior, so they have to know that Lu is something that they can counter. بجد الميتا متغيرة قوي يا جدعان، الميتا مش زي زمان خالص. بنتم انا زعلان بس الناس اللي هتزعل دي. Very successful one at that. And one brawler we haven't seen too much today is Amber, but they most certainly will be sticking Amber on that right-hand lane, opening up and destroying the grass on the SK end right from our POV. Now SK Gaming, you're gonna have some decisions to make here on this final pick. Well, they know that these bushes are going to be burned down on the right lane. It's going to diminish a lot of the value that Buster would usually get. But if he stays close to his teammates, then he'll certainly be able to get that super and enable some pushes in. We have to ask ourselves the question, did they save mid as their last pick? Well, Jesse is their selection. A fairly good team out here. I don't see any takes, but there's still great position that you can place your turrets. With indestructibles on this map, you can place your turret in such a way that enemies don't usually want to venture outside of those bushes. I think they're going to use Jesse as honestly صح. a lane option here. I mean, I don't really think Stu ما شاء الله لك سنة aggressive تاكل. easy في ايه؟ super onto those lanes طب as بس well. الساندوتش. I think Jesse's turret will certainly be seeing some indestructible walls and some of those mid walls to put some pressure on Tribe Gaming if they charge it up. But Tribe Gaming have a little bit more of an area control. They got the aggression factor with Mazy. And everybody in the audience is getting ready to go. Tribe Gaming on their back foot. Need to catch a set here. Early game push forward here for لسه جاي من المدرسة؟ taking his time on this right lane. يلا يا عم روح بقى. بقول لك ايه، قول لهم يعملوا سندوتش تاني. روح روح. عندك ايه؟ عندي برتقال. خد واحدة. خليهم يعملوا هجيب لك عم خليهم يعملوا سندوتش تاني. يلا روح اقفل الباب. انا مستنيك ها. Far too aggressive there from Yoshi. And we'll see Tyrant also just wait to get some value over here. He really needed to use that gadget in order to farm up his super for free, and he hasn't burned up too many of those bushes. He will make some progress over here on the right side. Yoshi getting great dashes in, and the diff on the lane. Ope pushes in once more with the super, but as Livy counters, he has a super to match for it as well. Zulon has his super too. They need to get a big kill onto iChaos, who's already running for the hills. And now Tribe Gaming putting the foot to the gas pedal here. Yoshi in trouble now, trying to skate his way out of this situation. Tyrant haven't made enough connections, but the super goes through. Tribe Gaming, 3 gems in their pocket. SK still leading the charge there, but at least Tribe Gaming are showing some signs of life. A little bit unwieldy there from Tyrant on the right lane as he was surprised from the bushes by iChaos. And there's a turret positioning that we were talking about. It's so difficult to face into, but as Livy gets the win on the left side, Yoshi pushes forward on the right and takes down Tyrant. It's a mirror match. لا يا رب. The hypercharge of freeze onto the turret. زولان غلط غلطة العمر. He doesn't have enough health. Bad beat for Tribe Gaming. يا نهار ابيض على غلطة. ضربها اوتو ايم والمدفع كان جنبه. Now as this Livy pops one of his own, the high stat burst, and it's gonna be Yoshi. Who's going to be able to deal with this pretty well, all things considered. SK Gaming doing that very admirably, very well, but Tribe Gaming have something to say about it. 8-9 right now as Ope marches his way down the sidelines here, and it's neck and neck right now. Potential for a late game comeback for Tribe if they can force Ope out of these bushes. Gadget popped as Livy sucked in, and the gem acquired. SK Gaming. لا يا اسطى الو. زولان لعب وحش قوي. زولان بيهبل. To close this one out. Only one hope remaining for Tribe. They can make it over there and get a huge takedown. One onto his Livy. They close it out. SK Gaming proceed on to a match point. SK Gaming, one away from getting another takedown on North America. It's been a heck of a weekend for them so far. And all they need is one more to be a World Finals 2023 semi-finalist. A couple of bad takedowns. Zulon with a couple missed super opportunities. It's time for the big dog to go eat. Tribe Gaming on their last life. حلو قوي. Gotta make it count. Already could be a better matchup here for Tyrant on the right side. Hopefully he's روح يا مسابقة تعال. سلم على الشعب. Gotta get this super farmed up for free. Much less aggressive from SK Gaming as well. Maybe they want SK to play into their hand on the left side. Yoshi's pushing forward. No kill just yet. And there's the push break that we needed to see from سلم على الكاميرا.
سلم يقعد على الكاميرا. He's been phenomenal this set. The aggression, he clicks the wall. Still charging up that super though. Zulon covering the left hand in once again, escaping death with about 300 HP, and now a Jesse turret established as well. Map control back in SK Gaming's hands. Big slow there onto Zulon. It's going to be difficult for him to farm this one down as Livy does chime in to help with eliminating the Jesse turret, but so far the majority of the gems belong to SK Gaming. An easy take of this gem by Zulon. We need to see some shots connect from the guy to get the hypercharge super locked in. That's the win condition for the Stu. What damage raining down on Zulon. A takedown as Livy's forced to pop his hypercharge and زلم بيخري. Forces him زلم away for بيخليه now. وازدفي بيخربه. Thankfully for Tribe Gaming, scoops up these gyms, but Hope has dangerous intentions. He makes the connection there, make it two. He's forced away though, as Livy there to help out his teammate now, as Yoshi continues to dominate this right hand in. There's one. Now they're closing the gap as well as Livy forced to the back lines, narrowly surviving as well. But the damage may already be dealt. SK Gaming moments away from a gym count. Just one gem left to be acquired, but here comes the hypercharge freeze in. لا ما جاتش. Chaos by the fraction of an inch, and Yoshi gets to run بس this كويس one back, but ترجعوهم. they're still missing one gem. Tribe Gaming can still acquire these, but they need all three members at the forefront of the battle to make this happen. Ope's armed with the super to get a big push in on Zulon as Livy chimes in from the side. Yoshi now getting the pinch following a major victory on the right side. He's still thinking about it. There's the countdown for SK Gaming. But Tribe Gaming can still interrupt. As Livy with low HP as well, they need to be careful about how they approach it. لا لا حلو. But they can't afford a loss here. They have to grab these gyms or get a takedown here. 5 on the clock to go. لازم بسرعة. حلوة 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 يا طالب. لا يا ربي. تلج. يا دين أمي على التلج على ثانية. مبروك. مبروك أحي. أحي. يا نهار أبيض على الفينومينال فينش. A team coming into Worlds that few believed in, now taking down their largest rivals and furthering that into day number 3, taking down their historic rivals of Tribe Gaming, looking unstoppable, headed into the semifinals. معرفش عملوها ازاي بس مبروك. مبروك. Undefeated in the group stage, looking as fierce as ever. Many along with myself said this might be the year NA does it. يعني انتوا متخيلين ان كريز راكون مسك الدول في شخوطهم؟ يا نهار اسود. انا خايف كده من كريز راكون يا جدعان. انتوا بتقولوا ايه؟ You have to wonder what it is. So I think maybe they'll reveal the secret sauce after Worlds because they want to take this even further. What a comeback, going through LCQ, making it all the way to Worlds, and now making it to the semifinals. What most would consider a very unlikely outcome now manifesting before your very eyes. Let's get a replay of SK Gaming and their dominance throughout this last set. But Tribe Gaming did have some good taps in here. We saw early game victories though by SK on lanes that Tribe Gaming really needed to win. More importantly, we saw Tyrant on the Amber fail to عارفين مين هيلعب دلوقتي؟ on really the one purpose of it. كريزي راكون in game number 1. ضد زيتا. just made his life really difficult, right? I mean, to be honest with you, he played a phenomenal set. It's hard to argue against any of these SK guys, but I think that combined with a few missed supers there from Zulon really made a difference. Those hypercharge moments are the ones that you have to cash in on. And look at that. Stu putting on a show. 10 kills, 363 DPS, and on the other end, the kill count just not matching. Disgusting, absolutely disgusting here from SK. And I think really this has origins in the draft. If you weren't already clued in by their really nice win record on this map in the previous days. Here you go. Here are the stats before your very eyes. The Hypercharge Lu is allowed, and they managed to shut it down with very few supers going its way. هيبقى ماتش مرعب يا اسطى يا ماكنتير. هيبقى ماتش مرعب. كريزي راكون يعني خلاص زيتا هي الامل الاخير لاوروبا. خلاص الخط الدفاعي الاخير قدام الكوريين. But when I see instances like that, it looks like he's not necessarily undefeated. You know, we talk about his utility, how strong he can be, but truly with these pro players, they're clearly finding ways around that.
And this sort of stuff is now starting to emerge. The secrets now unearthed as we head into the later stages of the competition. We have to crown an MVP of this match. انا بشجع كريزي راكون، هروح اصوت لهم. ما انا كمان اصوت لهم. Who was the MVP? It is الكيس Chaos. حلو يستاهل برضه، بس يوشي كان احسن الصراحه. اخبارك؟ الحمد لله. افتح لكم ايش هايبر تشارج. اشوف الهايبر تشارج. It has been such a comeback here for SK, but their journey is not finished yet because the semifinals await them. The second semifinal of the day will see SK have a showdown. It's going to be a heck of a matchup. I mean, both of these semifinals we have on the way, not necessarily ones I fully predicted, but I am more than happy to see it. It's going to be absolutely insane. We have some EMEA action coming in, one last for North America and also East Asia, of course. For some of them, a third straight World Finals. Wow, I mean, the last hope for NA, a lot of hope here for EMEA, and Crazy Raccoon also لسه مفيش حاجة جات لي. الو. to stake their claim on the World Finals title, Tensai potentially becoming a 3-time World Finals champion. There's so many يا جدعان مفيش حاجة جات لي. Let's take a look at the bracket so we can really iron these things out and look at all of the possibilities as we head into the last 3 هي بتيجي تلقائي ولا بتيجي بتاع ده؟ Zeta Division will go to battle with Crazy زيتا Raccoon. وكريزي Crazy Raccoon now راكون، facing ستامينا against the واسكي. former الله but still looking الله to establish the أتوقع. same dominance. I can't help but laugh. I mean, the storylines just write themselves, man. Whoever did بتيجي رسالة صح؟ بتيجي رسالة تقول لك great work, man. I mean, بتاخد Zeta فترة. Division and Crazy Raccoon beat two tough opponents. We got to see Luminosity ده ليه 100 Gaming كوين. nearly topple Zeta Division. Crazy 100 Raccoon بلينج. had a nice matchup with Totem, STMN, 100 getting كوين. taken care of business, and of course, والباقي SK ستار Gaming دروبات. shocked the world. 80% of people at home, I might add, و100 picked Try توكن. Gaming. I get it. But SK Gaming, man, we need to take them طب ما بتجيش seriously. كده على طول. SK Gaming just is such a surprising, what a lot of people would call underdog, now staking their claim and becoming one of the more terrifying opponents here in the competition. I think a lot of people يلا expect بسم to see الله. Crazy Raccoon and Zeta Division يلا make it to the وي، later عايزين stages of the نشرب. competition. Though can't really speak for the caster hive mind, at least in the يا عم earlier ارحمنا بقى، stages of the اللابس احمر ده competition. ارحمنا بقى. But now things are sort of starting to go according to plan. The script, okay, maybe we were a little bit off in the reading, but we found ourselves now in the semifinals, getting ready for some excellent matches. هي يا Shout out to جدعان Uber as كريزي well. راكون. One man that stood away from the caster hive mind and along with the 20% of you all at home. And he كريزي got a راكون nice هتوصل W للنهائي for تاني، him. انتوا Starting بتهزروا؟ at brawlstars.com, he's going to be appreciating that one. I think these next two matches though are going to be way tougher to predict. Yeah, and I think some people had some trouble predicting the fact that these matches would take place in the first place. Some unlikely competitors here that are now looking absolutely انا مش عايز كريزي تبقى في النهائي خالص. especially that second semifinal. I mean, back to back. كريزي راكون ضد ستامينا. teams in the mix. But coming up next, we've got Zeta Division taking on Crazy طب Raccoon. استنى كده As فكر. well. There is a little bit of a matchup here in terms of Crazy Raccoon. المشكلة العيال بتلعب حلو قوي. Previous organization. These guys on the other end that are now playing for Zeta Division were actually eliminated last year by a couple of the guys on the other side. This one is going to be something special. Wow, I mean, do they really need أنا عايز that much of an أفجرها. introduction if they have سوف absolutely أجرها. stolen our attention? It's time to سوف welcome them to أجرها. the stage for an amazing first semifinal. فجرتها. Thank you guys. Yes, just 3 matches remain before we see one of our teams فجرتها. lift this trophy. So let's welcome on سوف the first أجرها. of our semi-finalists. نقول ان شاء الله زيتا تعمل Zeta سربرايز. Division. لسه سايتامبو ده This is a بنت. team that look like they get a clean بنت بس victory منيمة over Luminosity Gaming أوروبا in من that المغرب. quarterfinal. However, we were kept on the edge of our seats as it went down زيتا to مش the في المستوى wire. بتاع Luckily راكون for Zeta خالص Division, بصراحة يعني. they managed to recover انت مش واصل حاجة تفكر ايه بس. their composure and their focus لا is لا on the بصوا prize ان شاء again. الله زيتا تعمل سربرايز وتكسب. But their بس اقول opponents لك are going اقول to لك be على a حاجة very tough بالعكس، one to لو beat. كريزي راكون كسبت It's Crazy Raccoon. واخد بالك هتبقى منطقية اكتر. حلو. ونقول ان شاء الله This الناحية is a التانية team ستامينا that needed تكسب، immortal earlier. يبقى الماتش يبقى ستامينا وكريزي راكون اعظم حاجة ممكن اتفرج عليها في حياتي. يعني ده حلمي اصلا من زمان فاهمني. الفريق المفضل يلعب بطل العالم، حاجة اسطورية. اسكي هيفشخوا الدنيا لا لا ان شاء الله لا. انا كريزي وستامينا تبقى حلوه، بس انا
انا مش عايز اصعب الدنيا على As we head over to Reddy and Kenny. It's time مش for عايز the اصعب الدنيا على semifinals كريزي as we close على this down to ستامنا. the last 3 matches of the day. And I gotta agree, Zeta Division, I mean, looking like a really strong team coming in here, but going down in a couple sets to Luminosity at their very first World Finals. Speaking of adversity, these guys have been in some very close calls, right? We saw them قاعدين against يتبروا. STMN on the first day, and then they went on and took on another beast from NA. يا كريم انا ما جاليش انا ما جاليش حاجه برضو. ايه ده الام في بي؟ ما خلاص احنا خلصنا ان شاء الله 11 Some بقى. close matches, مش حاسس انت فاكر but ايه certainly انا some بتراي. discoveries of strategies that don't work that could enable them in this upcoming match versus Crazy استمنى قدها يا Raccoon. اسطى لا تقلق العيال تعبت واجبوه. A لا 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 flawless record بس الماتش except for a single set كريزي loss راكون مع versus استمنى Reply Totem, يعني now heading in a الماتش pinnacle point. And an whopping هيحط في استمنى تحت ضغط كبير وانا مش عايز استمنى يتضغطوا. This is one of the highest of فاهمني؟ the weekend, and I think given yesterday, مش عايزهم يتضغطوا خالص. هيوصل الهايبر هيجيلك في رسالة بس طب تعالى نشوف تاني كده. Okay. You know, pretty good, I get it. But they're taking on their formal organization that is also very good at scouting talent. They put up a heck of a fight against several of the men from this roster last year. Once again, I'm going to call it out like I said last time. I'm picking CR to win this one. ما But جاتليش Zeta برضه. Division certainly deserve more respect than that. Without a doubt, حرام. I really do see an outcome where we go all the way to set number 5 in this one. But it's going to be ما a real 1900 هل challenge for هقدر Zeta الحق؟ Division. Crazy تقريبا Raccoon, اه. they've said that don't expect to طبعا win drafts بيكلمهم. versus Oh us my God. anymore. And their drafting style, while not super unpredictable, seems to be indomitable, if nothing else. Crazy Raccoon have taken what seems to be their favorite brawler in Max, a long-time brawler for East Asia, and one that recently in the meta has really fallen off. There aren't a lot of teams that use it. Their former opponent, Reply Totem, really one of the only ones that practice it or use it in their regular gameplay, but Crazy Raccoon are really doing something special here with this brawler. So I'm curious for Zeta Division, and part of the strategy you have to keep in mind with these guys, they're so mechanically talented. وغير كده And القعدة yesterday بتاعتي and شوية. earlier today have really proven that they can win with some off-meta picks. So the question being, do you ban what they love to play, or do you ban what's meta? And either way, I think that ends up being a win in the draft for Crazy Raccoon. No doubt. I really think that what Crazy Raccoon have hammered out here is not only do they have brawlers in their repertoire that are sometimes not worth being banned out, that they're very able to execute on, they're also the extremely meta brawlers that they are 100% سامعني capable كده؟ of playing as well. So they've ولا really الصوت بعيد ولا انا مش eliminated باين both اصلا. avenues of attack for an enemy drafting team. Yeah, it's what makes them special. They have multiple options, a lot more options. than a lot of these سامعني teams كده؟ here. And of course, Crazy Raccoon, even as good as they are not willing to let Charlie slide here. It's going to be a Rosa as the first ماكس overall ماكس لا selection. مش هنا بلاش Top ماكس three هنا. banned brawler coming into the day. اوكي ده سابوا لهم روزا. Kick off any draft. I like Rosa as a first selection here, which is going contrary to what a lot of us were feeling headed into the World Finals, but have come to appreciate and understand as things have furthered. She does have that gadget that gets a massive slow for anyone populating the mid area with bushes. مين؟ And she's also just plain good with all of the indestructibles that are on this map. M's out of the picture as well, and so is Lou. So they're going to have to M's. be creative in how they deal with this. Crow, لا بلاش a إمز. selection for Crazy Raccoon. I'm a little surprised in the sense that لازم حاجة Crow, not my تزعل first gut روزا. feeling for a شيلي team مفتوحة counter. لا. Sandy, a brawler that's ساندي برضو certainly لا up their لسه. avenue, though. I really think that Crazy Raccoon, what they leave themselves more لسه- vulnerable لسه. to here with the Crow is a lack of damage output, especially off the very beginning of the game. And Zeta Division might look to this as a weakness that they can exploit. Find some مش other ways عارف. that they can force Rosa down one of the lanes and get an early game goal. But that's where Crazy Raccoon have thought ahead. They've gone for the Sandy, which is already a really good brawler in today's meta, but also it's going to get that stun توقعني versus any شيلي rapid بان charge. كولي. You don't have to farm up a super to get it. It's just free with the gadget, and you have 4 of them. Great analysis there too. I mean, it's so nice when you get an extra free few shots at a bucket every single حلو game. الكومبو Response أوي. though, حلو it's going أوي. to be and it's going to be a spike. حاجة بقى These are two great تزعل options that normally would play well into شيلي. Rosa, but on this map as well, it's إمز a مش fantastic هتنفع. combination that's been there for a long time. So they've got their sharpshooter, their high DPS, بول ما يشتغل and لا Rosa بول who's هنا going to مش get up in ما your يشتغل. face and punch you in the جاكي. mouth a little bit. Crazy Raccoon kind of need some kind of high option, I بريمو. feel like, off the rip to get some damage. Instead though,
They'll take all راح reliable. ماكس. It's going to be a Max and Sandy combination plus Crow. Might have even been a reason they took that earlier. They don't want options for the انا slowdown بجد on مش the other فاهم end. I هما think they بيعملوا kind of big ايه. brain هما this. بيعملوا Wow, this ايه. is actually colossal brain here. I mean, the Sandy pick alone is not really indicative that they're going to go for the Sandy Max. Now, this could also be a case of Zeta Division knowing that بصراحة لو كسبوا this يبقى is going to السكيلز be an option. نطة. They did first pick that Rosa, so they السكيلز do have a هتفرقع من slowdown وشهم. option, but it is on gadget, and it's خلينا going to be نشوف. quite difficult to execute as long as people are staying outside of those bushes too. It's kind of what we alluded to. They got lots of options even if they don't scoop Max. They have meta options as well. But it's time. Kicking off our semifinals. It's Europeans #1 seed يسطا روزا versus the يسطا dynasty that is انا ما اعرفش East Asia. ازاي هيوقفوا روزا بجد Well, already Zeta are pushing بساندي. forward very aggressively, predictably with Oh, Naui Max. at the helm. Instead, Tampo on the right side is مش trying عارف to يا defend. جدعان. He has that gadget. Now he's going to try and force it through. There it طيب. is, right down the ما middle. بتتحسبش من الاول بس برضو For Zeta Division. Off the rip, مقتنع they just have so much firepower. بدول يقدروا Something I was يوقفوا noting that Crazy روزا. Raccoon may be lacking. Little utilities حلوة دي resistant على here, فكرة though, but منه. Naui already moving to the right hand side. Garo with a beautiful blow there. A nice tap. They have to لا put لا لا. Naui to sleep, but it's not going to matter here. A shield بالله being عليك. popped, a walk forward, and they didn't follow through with it. They fire down the line, كان يقدر and يخش it بيها. stopped at the goal line. Tensai's just Himothy when it comes to using those phase shifters. He's going to pass it back to Stetampo to move ده this خدت one up the right الاتنين. lane, but it's right back into the clutches of Rosa, passing it up to جيم يا Garo. اسطى روزا. Maybe a goal if Tensai can't defend this. Things are closing out on the right side. جدعان بجد لا سوري انا توقعت اللاست بيك يجيبوا حاجة ضد الروزا ما جابوش And حاجة. a game victory. And a quick game victory at that as well. Zeta Division coming out powerful. This لا كومب واضحة قوي هتعمل ايه قدام روزا؟ لا مش مقتنع خالص. بالعكس انا شايف مثلا بالكازا الجريمو دي كانت ممكن تعمل حاجة. But they didn't even have a chance to get there. Zeta Division just throttled them off the start, and they're going to be trying to do so once again. يعني هتبقى احسن اكيد من Once ماكس. again completely clobbered. Tensai had no answer. A pass up to Naui. A walk شباب through, والله perhaps باينة bounced off of Moya, باينة. and already a goal within 19 seconds. ساندي Sorry to regret the Gigabrain thing. I like the strategy, but these mechanical wizards on the side of ساندي Zeta have وبرو faced على adversity, روزا. and now طب they're taking بتهزر. on some Titans here. Another beautiful shot from باينة Garo. A باينة. wide open net, and Zeta Division close out set #1 with flying colors. Barely any room to breathe here for Crazy Raccoon. لا سابوا روزا They went for a ويا ريتهم control اتصرفوا. based pump, but into the ما Rosa, جابوش اي حاجة not تكونترها. going to happen. 10,000 HP. ايه ده هو انا تحت قوي كده؟ Right towards your goal line. استنى ما The whole team at its back. اطلع لكم شوية. Crazy Raccoon might be the most level-headed اسرع جيم في البطولة عشان الجيم team. منتهي اصلا من They don't الكومب. really show emotion. If you're a tennis fan, I call it the Federer face. They don't let you استنى know ما- what they're thinking. But they played a composition that was bold in the sense that it's not super meta relevant. It's their style, and Zeta Division just crushed them. In terms of starts, you have to admit this might be a big blow to the confidence here. And the last thing you can do in a semifinals on this world stage is start to doubt yourself. It has to be, especially because Crazy Raccoon, with how complete their draft was, it seemed like it was exactly what they wanted to get. صراحة When باينة things go باينة يا exactly جدعان. to plan in هي الشركة ما the بتعطيك draft, كود and ليه؟ then when it comes to مش gameplay, عارف you're not مش able to عارف يا execute. Shocking outcome. بيكارو. 0-0-0. ما انا لسه شارب. Goose eggs. هما شوية وهيعملوا Moya, باتن. Tensai, and Stetampo. بص اصفار. A فضيحة harrowing outcome of فضيحة. set number one. Hopefully مش not عايزين نقول indicative ان of دي what's ده to سوء come من for كريزي Crazy راكون. Zeta Division just served these fellas up some بس ده breakfast. اوت اوف That's كومب 3 donuts that I وغباء. see on the screen here. It's وواضح not ان enough, هما and مش they مدركين speedran that too. مدى I mean, قوة we can الروزا look at the هنا. clock necessarily, but gotta think that second game was one of the fastest السلام we've عليكم ever ورحمة الله had. وعليكم السلام ورحمة الله Global has that وبركاته. potential, but I never would have الزل ده expected كده؟ that out of Crazy Raccoon. So they're gonna have to go back to the drawing board a little bit here. We're gonna hop in. كريزي to a بترولو. brand new game يعني mode انا map. It's gonna be واخد game. واخد And we know that روزا. Zeta are not afraid to run that chuck, so it could be المفروض another really fast تتفكر بقى game, تكونترني especially بأي when حاجة يا عم. counter attack. اوتس بقى ولا امزو اي حاجة عشوائية شوية. سيرج اي خرا. لكن انك تروح جايب ساندي اللي هي اصلا يعني دامج ضعيف وكرو. انا قلت بقى لاست بيك هيجيبوا حاجة دامج هاي دي بي اس. ما جابوش. على فكرة ممكن ياخدوا كورديليس لو كان مفتوح كان ممكن كورديليس يبقى حلو. Cornelius collecting Charlie on the other end.
تفاخره بماكس. قلنا ان هو مش حلو، قلنا ان هو مش حلو. تشاك. And they deliberate. There's several first draft options, right? But Cordelius the best way at addressing Chuck, and therefore they're just gonna lock it in immediately. روحوا بقى اللي انتوا بتحبوه جيل. الاستراتيجية اللي هم معجبين بيها قوي جيل. ناني وجيل. He can get that warp blast teleport over to the enemy safe. Are you gonna out DPS Chuck? I think so, but you still اتلعب النهارده 8 بت. yet another brawler. ممكن يلعبوا ايف، ممكن يلعبوا البتاع اللي هو بيفتح ده جريف، ممكن جيسي، ممكن لولا، ممكن ميج. Meg though, a high damage brawler, a lot of firepower حلو. with a big blast, and of course she can get the ميج معاها فيجن بتبين لهم العشب كويس قوي. a little bit of range, a little bit of up close. Meg's got it all. I see Meg as being a great option for getting some منور kind of حبيبي. take back of mid. She has a حبيبي lot يا of HP مشاري. to move in. She has a جيل shot ممكن that يبقى حلو spreads really wide. تشيك. لا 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 There's the Lou as مش well. فكرة Now the كده. struggle with Lou, of course, is going to be lining up those جيل shots. بياخدوه The عشان Crazy النطة، Raccoon need to choose their next وممكن pick بقى carefully. فعلا They wanted يبقى to go حلو. for وكده something كده اصلا tanky, something جيل short range. Now يعني is the زي time ايه، to زي ما rethink تقول that as they كنترول، are facing يعني ايه into the Lou. بيدومينيت الحتة اللي في النص. ترى اتلعبت كتير قوي النهارده في الماب ده، النهارده وامبارح. ميج كاونتر ناني، مش كاونتر بس يعتبر اكتر بطل ممكن يرخم عليه، علشان ناني لو جاب فيه يعني فول كليب مش بيقتله، ولما بيقتله بيقع، فاهمني، بيعرف يرخم عليك تاني. فميج حلو يعني. ميج فيجن هتبقى حلوه قوي. And I do put my faith in Zeta Vision to make this one happen with their composition, but we'll have to wait and see what Crazy Raccoon are able to execute with. Already running immediately to mid. Crazy Raccoon, they try to with his jump pad, but Meow has a lot of health. Now he's still looking for حلو قوي. الزيتا بيلعبوا حلو. Reminder he's able to go through the walls as super immediately for Gero and Crazy Raccoon have بس العيال رجعتهم والله. اوف. العيال سخنه قوي بتاعت زيتا يخرب بيتهم. اوه دخل. مين ده؟ تنساي ده؟ تنساي صح؟ with the smoke here, travels all the way back to the other end as it's still a continued battle on the lower half. Now he's able to play offense whenever he wants and come back to defense whenever he farms up that super once again. ده قاعدين يفرموا، بس اللي تشك شغال احسن كتير. دور المتباع ده مش عاجبني بالكات لو خالص بصراحة. هو يعني هم جايبينه دفاع، فاهمني، لو وميج دفاع، وتشاك هو اللي يجيب الخزنة. بس أحيدة فعلا، أحيدة اللي تشاك شغال قوي. Now being frozen as well though, down to their last legs. The Nani peep inbound, but Meow stands tall. They make the connection for 100, but the Peace Shooter now inbound, and that's gonna be that. Close call though. 489 had to hold. لا الجيم ما ينفعش يمشي كده خالص. Another game going to Zeta Division. And a fairly chalked looking one too. Zeta Division. ما ينفعش يخسر كده خالص. الحقيقة عم ركون منها مش عارف، عمالين فلوس. معقولة يفتح؟ معقولة يكون معقولة يكون الجيم متباع؟ هو الجيم اللي فات كان متباع قوي. To defend himself here as the Tara pets go inbound. And Gero already on the defensive. He's got barely any health left, but he does have a gadget to get some good damage on that save. If he's able بس لا يا جدعان مش عايزين نفكر في موضوع نظرية المؤامرة والجو ده. لا ايه الصراحة الجيم اللي فات ده مصيبة يعني. الجيم اللي فات ده ما كانش يعني مش طبيعي. Zeta Division, they're out DPSing Crazy Raccoon as it stands. And
And Nani needs to get on some action here. So Tapo just going to make the decision to go to the other end. They want to pace race this fully. They're leaving Naui on his بالامكان اهو، 20 بالامكان. to roughly 20, and now CR laying down the fire. It's going to be neck and neck here, down to the wires. And Tapo still standing tall. Now يا on the back الله. foot, gets the train going خسروا. down, but he gets it in the final moments. CR can't stay alive. Zeta Division looking to do the unthinkable. انا بره عني، مفيش دعوه بموضوع المتباع ولا مش متباع. 2-0 versus former world champions. Perhaps soon. شوف كده امبارح كيف مستواهم، وليه امبارح يا عم؟ النهارده اهو انا لسه ماسكين ريبلاي وبديلهم كام قلم. Reverse sweep is the recipe for success for Crazy Raccoon. Zeta Division, wow, incredible. Just no time to even take a breath. In the blink of an eye, they've taken 2 sets in a row flawlessly. Look, Crazy Raccoon have seemed unbeatable this weekend. In the group stage, it was easy money for them. In the opening round, sure, it was close. I don't think too many people really ever doubted at any point in that match that they weren't going to get. بصوا هما لو كسبوا انا ماليش دعوه، انا بره عني. ماشي؟ انا كده كده ايه؟ كده كده ايه؟ انا يعني قلت ايه؟ يا رب مش يا رب، انا مختار زيت. ماليش دعوه. انا اشتريت جيم لزيت يا شباب. Zeta Division just run the good stuff pretty much. كريزي بيلعبوا ليه؟ زيتا كان متأهل كثاني المجموعة صح؟ لا طبعا متأهل أول بجدارة. ده مسك الاتنين اللي معاه في المجموعة ومسكهم كام؟ 3-0 و3-0. لا ده كانوا بوحوش النهارده. It is hard to take down these fellas. It hasn't happened too many times in history. All of them have made a grand finals appearance before. A couple of them have won one, some two. الباونتي ده؟ But now Europe with a lot of hope now in these هو اسمين semifinal أفضل بام أو stages. كرو؟ Just بام. one more set. Dry season could be that set. بس بام مملة يعني. لو قدامك تفتح كرو أحسن. عورت at least a race to that 20-star threshold. It all starts with who gets that blue star here on dry season, who gets to be in the driver's seat, at least in terms of who gets to play defense, the optimal way to be playing bounty. It's going to be an interesting decision-making process here. اوه مش هتبقى براول على فيش 240,000. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض على التنفس الصناعي. تنفس صناعي يابا، اكسجين ايه؟ It's going to be a toughie into this meta. It's something that they got crushed by earlier, so they still have the confidence to go with that, or do they rely with something a little more consistent in our meta? عاوز تعرف كومبوشر؟ طبعا. Be answered in a matter of seconds too. We can break down some of these bans as well. Look at Crazy Raccoon. They get rid of that. تخيل يخسرها على الصفر. لا. First pick from Crazy Raccoon. This is a very الاستوديو ده فين؟ في السويد. Not by any means one of the brawlers at the forefront of the عاوز current تلعب meta. كلاش؟ لا. But that's what first pick is for. Is to تيك. play something safe. انت كلنا دلوقتي هنقعد نفكر في نظرية المؤامرة. I think I've just been kind of conditioned to expect the unexpected from these guys, but Tick is about as textbook as it gets. That's not a complaint. That's just a statement. They're really changing things up, showcasing that they can do it any way. خلينا نشوف كده نركز في a super pesky brawler on this map as well. He can just lob نبدأ بقى نظرية المؤامرة. احنا بنعشق نظرية on the المؤامرة. other end. It can be an absolute problem. And this isn't going to be a direct answer into Tick necessarily. It's a strong brawler, but maybe trying to prevent any ideas of anything too wild here from Crazy Raccoon. Cordelia is going to be a great way to get rid of any tanks that might be threatening here. Crazy Raccoon, if they wanted to go something aggro like Fang, will be shut down by the Cordelia's super. Cordelia's also has some really good defensive options. Put someone in the Shadow Realm and then run away. But also get some good assaults on people up here from the Shadow Realm underneath the most vulnerable target. لا. But Crazy Raccoon could still pick some more squishy brawlers. Zeta Division have opted to go with بس جبت لعبة شوت النقط الزد ملهاش لازمة. أيوة. versus really any sharpshooter that Crazy Raccoon can think of, and Zeta Division still have a last pick to counter out anything that CR pick now. I don't blame Zeta Division for not going thrower here. They're going to go ahead and pick up Nani and Cordelius on this 2-3 section. Look, they know Crazy Raccoon already have their thrower of choice, so why very likely that they do it twice. So if they want to sprout towards the end of this game here, they can select it. But I think they're going to gain a little more information before they make that call. Also, if the other side wants to go with the wall break option, it will hurt in a sense and help out any of their sharpshooters if they elected to draft it. But they've got sharpshooters on the other side. It hurts Tick. Crazy Raccoon are certainly going to have some tough choices here. And Tensai
selecting that stew. Very interesting, and again, not one I'm used to seeing too often. One that can also fare fairly well into tanks. Here's RT, a very tanky long-range brawler that is a safe option and is a great way to defend versus brawlers that like to get in close range. Just pop down the super and a few auto attacks and problem done and dealt with. But Tensai here, I wonder which gadget he's going to be using. Wall break would probably be suboptimal heading into that nanny, but Moya can still take that matchup in long range. It would also not be that great for Tix, so perhaps Speed Zone is the best plan of action. It enables him to tank some damage too versus another long range, high damage brawler. حويس اصلا بسبب زي التراب خسر من اسكي. والله انا زيك. بس هما مش عارف. اسكي لعبة عظمة خالص. جري. حلو جري. وسايبين جري ازاي مفتوح اصلا وخدوا فيرست بيك. I think Gray might be the way to get Cordelius behind enemy lines. المفروض الشركة تبعت لك تذكار للسوق. يا تبقى جامدة قوي. انا مش معجب ولا درافت من اللي عمله كريزي راكون. بجد بجد درافتات غريبة، يعني مش غريبة، عظيمة بقى. To the grand finals in sending Crazy Raccoon down into the pits of despair away from Worlds with nothing to show for it. Now he low HP, but actually traded out there. The blue star gonna be a reward for CR. A missed pull there from Kero as well. Moya keeping the distance here, lobbing up mine after mine. Tampo setting up the speed zone as well. Tensai holding on to a super already. They're in a strong defensive stance. Gero just trying to make something happen. Can't connect once again. CR. Phenomenal start for them and even piling on an extra kill. حلو دي تنساي. Good start here for Crazy Raccoon. They can afford to play the defensive. يا ارتي جامد قوي كده. ارتي ده غالبا عمره ما خد نيرف. A super would be massively impactful. Here comes a tick super in. All it does is serve to bait out some shots from the Zeta Division members. No serious damage onto them yet. Crazy Raccoon are just going to be playing defense. And Zeta are looking for any opportunities to generate some offense. But really, the biggest benefactor of the timer is going to be Zeta Division. حاسك ملان. لا انا مستغرب من الماتش. الماتش مستغرب له. فاهمني؟ مش المفروض الماتش يمشي كده خالص. هو ماتش غريب قوي. Gero, Meow, Naui, just gonna let this clock trickle down. They want to get the last strike and they want to walk away. 20 seconds is the magic mark. That means it's drive time. It's time to go. Zeta Division patiently await that mark. Here comes the initial strike. The peep now. مش فاهم ليه. On his stew. Tampo dives right into it. Meow gets the kill. Zeta Division are still behind by just one crucial star. هياخد تنساي. خد تنساي وياخد البتاع ضربتين. Meow still needs to be taken down. He's running away. 8-7. Need to see a kill for Zeta Division, but nothing. Crazy Raccoon take a game win. Crazy Raccoon can take a breath now. يا عمري زيتا ايه طلعت. ماتش متباع. مش عارف والله، مش مصدق ان دول اللي كانوا لسه لاعبين ضد اسكي امبارح وفوت ودشملوهم، ولعبوا النهارده ضد ريبلاي توتم ودشملوهم، وكومبات جميله. خلينا نشوف. Tensai generate a kill onto Meow. They even had that blue والله star مش وحش. gathering insurance, at least until Zeta Division pushed them back into their home ramparts, which could be happening soon. They're losing territory quickly. We might fall into the same pattern as last game, where Crazy Raccoon take a defensive stance early on and maintain. CR with the early assault on the Zeta Division. So they're going to be the ones with the lead once again. Meow once again in trouble as well. A slide in and out. Tick Mines dodge there, but the follow-through shots available from Stu. Now 5-0 here, and a blue star in CR's favor. Things are finally starting to look up for these fellas. 5-0 for Zeta Division. No kills just yet. Meow has the Shadow Realm ready and prepared. Here could be the combo. The peep looking for an ideal target onto Moya. No, just baits out the gadget. Good dash there from Stetampo, but the one shot onto Moya with the gadget on cooldown. Tensai low HP. حلوة دي. It's 5-5. كسبانين دلوقتي، كسبانين. انا بقول لك الماتش مش المفروض يمشي كده اصلا. But it's time to make it happen.
اوكي انا فعلا يعني مرشح زيتا انها تكسب كنوع من المفاجأة، يعني كنوع من السربرايز. بس مش معنى 2-0 بالسرعة دي. For Zeta to push in. Peep once more, looking for the ideal target on the 10 side. Big damage. Now down to 5 seconds. Zeta have everyone pressed with their backs up against the wall. Damage needs to be coming in now. Shetampo taking lots of damage, but not enough to send them packing. And Crazy Raccoon. بدأت الدنيا تتحسن شوية يا جدعان، بدأت الدنيا تتحسن شوية بدل القرف اللي احنا شفناه ده. ممكن تلاقي سكيك فازت البطولة كلها لول. لا ايه ده بجد؟ لا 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 شباب ان شاء الله الفريق اللي احنا معتمدين عليه هو ان شاء الله هو اللي ما يغزلناش. حويس مين هيروح النهائي؟ ما احنا بنشوف اهو يا حبيبي اهو. مش فاهمين حاجة. زيتا كسبت 2 وبعد كده كريس راكون ممكن يعمل كومباك. لو كسبوا استمع. مين اللي لو كسب استمع هتزعل؟ اسكي؟ I hate when that happens, ready? Relatable. Oh man, but another thing that's not relatable, at least for me, is playing against Titans like this. I don't envy the position of Zeta Division and closing out all the pressure, all the eyes in the world. هو ينفع اقول لكم تحطوا لايك ولا ايه؟ بلاش. اقول لكم عادي صح؟ طب يا عم يلا حط لايك. اليوم الاول والتاني ممتعين اكتر من اليوم التالت. لا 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 اليوم التاني اكتر يوم ممتع، واليوم التالت نصه الاول ممتع. هو بس الجيم ده اللي خرب الدنيا وجيم اسكي شويه. بس هي دي يسطا الفكره، يعني لازم يبقى في حاجات بره التوقعات. يعني انا مش فاهم. مفيش لايكات يا حويس، مفيش لايكات ليه؟ يا شباب ممكن في فرصة لزيتا انها تترشح؟ ايوه طبعا. تترشح فين؟ يو شد يا زيتا عشان نجلكم بعد ما نخلص من الستامنا. انت مطبل ايه كبير لاس صح؟ فرشو هلا فرشو هلا فرشو. حزنت على المصري محمد لايت امبارح. ماله؟ لحظة، هي بطولة الكلاش رويال بتتلعب برضه في نفس الوقت ده؟ انت حرقت عليا كده. هو ايه خسر ولا ايه؟ محمد لايت خسر النهائي ولا ايه؟ وصل للنهائي وخسر؟ لو وصل للنهائي وخسر مش مشكلة. يلا 1000 لايك عشان حويس. يلا يا جدعان 1000 لايك. ده ايوه كده. لايكاتكم يا رجاله والله هجيب لكم صباني اقول لكم اي صح يا حويس. ده الجيم الاخير. لا لسه حويس عشنا الاسئله. لا يا حبيبي اعتمد على نفسك بقى، اعتمد على نفسك بقى. لسه بتلعبها ايه ده؟ راكون زي الخسارة فيهم ال 19 جوهرة. متضايقش نفسك يا عم. خسر النهائي مش مشكلة، لو خسر النهائي مش مشكلة، مرة يكسب مرة، المهم ان هو وصل للنهائي فاهمني، يعني ده حاجة عظيمة يعني. بس لايت خسر من بدري. من بدري ولا بدري ولا بدري اللي هو ايه؟ مين بقى اللي كسب البطولة امبارح؟ مين؟ يا جدعان تاني نص النهائي ده، احنا دلوقتي في نص النهائي. اللي هيكسب الجيم ده هيتأهل. الاكتر بكل الناس بتحبها اوتس ستولن. ما تروح لولا يا اسطى، انا عاجبني لولا قوي. هيروح لا 8 taking a plate off of Crazy Raccoon and trying to use a brawler that's normally up their alley against them.
This is what I was mentioning. It's good that they picked the Tara first because they have options now. They can just stray away from it and they can look to shut down the brawler that they know so well. And on top of that, take a mid option here in 8-bit with a TP with a lot of HP and somebody that's been boasting a 67% win rate coming into today. I'll name an option for Zeta Division. They can spend the Brodays locked in the Snowtail if Tensai gets some nice freezes here. It's going to be difficult though to hit that max. Buster also, we've seen just how effective Buster can be into Lu. Just wait for that super to charge up and then go for your charge into the Lu. But you got to be careful, you can't overextend. Squeak is going to be great for visibility inside of these bushes. Also is a strong lane selection. والله حلو ده هيبقى جامد قوي ضد تارا. is going to need so desperately to survive at mid. والله جيم صعب. ناني ممكن لا ناني لا. حاول ستامينا راح تكسب البطولة، الله أعلم. مش للدرجة يعني. مفيش جيم مفيهوش باستر. زهقنا كفاية باسترات يا جدعان. حتى لما بخش الباور ليج بيجيبوا باستر برضه حاجة مقرفة. امبارح لعبت بيه برضه في الباور ليج كسبت. حلوة الحركة اللي بيعملوها. يا نهار ابيض على التنفس الصناعي. تنفس صناعي here comes the max energy speed as well. A tied gym count. Moya extending for one more. والله الكريزي محتلين. مين اوه تنساي. قتلوا ناوي. حلو الدوج ده مياو مياو ايه. ارجع ستامبو مرخم. جامدة دي يا ناوي يا ربي. بس بص هي فرق نفط، انا ماسك اللين اليمين وانت ماسك اللين الشمال فشغال يعني. لازم نجيله جيش سوبر دلوقتي حالا. جيرو مش قد كده بماكس على فكرة، مش زي ال السايد دير بامبو التنساي. والله ما ماتش ماتش. الحيش يضرب بتاعه بس خلاص. مبروك مؤخرا. البث ده كان مدته والله انا فاتح بقالي 4 ساعات. ايوه شفته واخد وضعيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. حويس انا اللايك رقم 561 عادي. شكلها رومنتادا بلاش ما تفرحش قوي. يا لهوي ناوي دخل المنطقة الرخمة يا جدعان. هو ده مستواهم بجد. هما تقريبا بيحبوا يلعبوا في مبات معينة. اوه ماي جاد جامدة قوي. هو ده النهائي؟ لا لسه لو مختارين كارل كان الماتش خلص من زمان للي مش واخد كارل. راكون هتاخد البطولة. خلينا نشوف. الجيم مقسوم نصين، نص بيلعبوا 1v1 تحت بيلعب دولز و2 بيلعبوا فوق. انا مش فاهم. على النعمة يا تنساي انت انسان فاجر. الواد يا جدعان اقسم بالله يا جدعان الواد ده وحش. اقسم بالله اللي عمله ده
والله العظيم يا ابني اللي عمله ده للتاريخ. اللقطه دي للتاريخ اللي عملها دي. جيرو رجع عشان يقتله، ما عرفش يقتله هما الاثنين، مع انه اصلا في موضع ان هو لازم يموت. لازم صح صح يستاهل يستاهل، مفيش حاجه بتيجي بالحظ. هيضرب البتاع في وشه، هو عارف فهو ما بيسبمش. اوه يا لهوي، تامبو ماسك البتاع ده ومعذبه. اوه 2-2 يا ربي. يا الله يا لهوي على اللعب المثالي. امال يا جدعان انتوا لو ما كنتوش الاول جيم ده سبتوه يا نهار ابيض. الدنيا كلها اتحمست. رجعوا الماتش بره عننا. انتوا اللي حطيتوا نفسكم في الموقف ده. هم اللي حطوا نفسهم في الموقف ده. لو قوي قوي، لو اصلا المفروض يتبند كل جيم بس لو يروح يكاونتر تارا. تنساي مرجعهم. لا حركة تنساي اللي عملها دي هي اللي جابت لهم الجيم بصراحة، يعني حق يتقال. كريزي يكون مشكوك بأمره، لا خالص. الشباب عادي زي الورد، انت بس دماغك. خلاص زيتها تكتسح. بلاش تقول كده احنا لسه شايفين ان مش جاي ايه بقى. جواهر ده هايس ده. شاهد اخ يعطي ميوت اخ. هلا احمد شجره. هل انت من جماعه الشجر؟ كان لازم يضلوا مركزين على النص. كان فيها عشوائيه شويه، بس الجيم ده ظهر فيه الفرق السكيلز الرهيب. مش عايز اقول كومب، لا فرق سكيلز رهيب. مش رهيب برضو يعني في حته كده عنده. نعم انا من جماعة الشجر يا عم، مرحبا. هوت زون بقى كويس، يعني الفريق الاحسن هو اللي يكسب في الهوت زون، مفيهوش حظ. سيتم تنسايبر من بلاي توجذر في زيتا ديفيجن. كان 1 ولا 0؟ I couldn't name a more fitting map than to make this happen. A hot zone with a single zone. It gets so scrappy at this high level. لا زيت ديفيجن العادي. Maybe I'll try not to manifest it too hard. ديفيجن العادي. غلط زيت ديفيجن العادي مش 0. Especially for a set number 5. There are plenty of moments in Brawl Stars history where things have just gone south. This is an opportunity in a mode with mechanics for comeback, and these are two of the finest in the world. ايش تعني دي بي اس؟ اتسالت السؤال ده كل يوم بتساله. دامج بير سكند، الضرر اللي بيحصل في الثانيه بيعبر قد ايه في دم في كده، يعني في دامج في صرنا جماعه. اوكي ليتس جو جماعه الشجرات، اهلا بيكم. هتلاقي يا اخويا لا الخازوق زيتا العادي. زيتا العادي الضرب كل سنة، بس جابها من الاخر. راستر الموقع عشان تقيل معاك. ما انا عارف يا سلام، بس انا ما مش يا عم هو تقيل بسبب كمية الحاجات اللي انا استلمتها دي. راستر يا عم الموقع، المشكلة مستني حد ما يعلقش على النقطة دي، بس يلا انت يا عم. هل التقل راح؟ انت عارف لو انا ما جايش الهايبر تشارج هنفخك. دولينج بيتلز، اوه ماي جاد. ستو حلو الستو. العيال دي بتفكر في بكات. البكات بتاعت امبارح.
Raccoon to deal with this as well. Some fairly straightforward things that are لو خدوا حاجات الدمج بتاعها دمها قليل يبقى بالكيت امبارح هتبقى حلوه قوي. هل هيبقى تشارج بها مسموح؟ طبعا مسموح بيها. ازاي يا حويس؟ اقوى لو ولا ميزي 11؟ لو. اوه ماي جاد. It's going to be interesting here to see the Poco come out because I think if Zeta Division got their hands on this Poco, حاجة aggressive has بقى. so much health points to work with. جاكي. Oh man. ما ينفعش كده، كنت عايز اقول سبراوت بس كده سبراوت مش هينفع خالص. هو جاكي هيرخم على سبايك. جاكي هيرخم على سبايك. هو يا ابني اللي انت بتقوله ده جميلة. امز دي جميلة، ترخم على بوكو وترخم على اللي معاه هايبر تشارج. جاكي جميلة. عجبني الكومبو بتاع زيتا الصراحة. الكومبو بتاع زيتا جميل قوي. كولت لا، كولت مش حلوة. لا بيتهيألك. كولت لازم عشان تبقى حلوة لازم تاخد مساحة. كولت مش كويسة قدام انها تكاونتر تانك في الاماكن الضيقة، فاهم زي كده. محتاج حاجة سبلاشي. بص السبلاش ده رايق قوي. Of the showdown between Crazy Raccoon in Zeta Division, the winner heads on to the grand finals of the Brawl Stars World Finals. هما نسيوا ازاي Stattampo moves in on the left side, trying to get damage onto Naui. He's woefully outranged and outgunned by both Naui and Meow. Garo also trying to fend off Tensai and Moya. سابوا لهم حاجات حلوة قوي. بام دي جميلة هنا. وبكاية بقى لاست بيك. على فكرة حظ برضو زيتا ان هم معاهم اللاست بيك. يلا ممكن احنا اتعلمنا من البطولة دي ان كل حاجة ممكنة. Crazy Raccoon still trying to fend this off with little success. Moya has that hypercharge and the super ready to move. Naui on the left side. اوكي. Easy value. Moya اوه اتقتل والله. جيرو قفشه. تعالى remain alive and healthy, but the same goes for Stattampo, constantly getting healed by Tensai. هو بيهيله؟ Despite going down so frequently, belongs to Crazy Raccoon. هو تقريبا مفيش حد لعب بستو وما كسبش. اي حد بيلعب بالستو بيكسب. مش بيكسب، بيسيطر. انا لسه ما قلناش كسبه، بس هي السيطره باينه انها لزيتا. ودغدغ الدنيا. حلوه دي. ضيع هايبر تشارج بس مش مشكله. Crazy Raccoon completely encircled and clawed by Zeta Division. A full team wipe to take back control. صعوبة. They have a little bit of spawn control. Sure, they have the health points on their side. Even a little shield gear on for Moya. But there is so much pressure using these indestructible walls to their advantage as another takedown goes through for Zeta Division. Shots being fired right-handed and Tensai slumming the chords of his guitar, connecting with all three. But it's 91 in climbing here for Zeta Division. Moya needs a super more than anything else. He has the hypercharge to match. Now يا لهوي يا جدعان، بكات الامز دي عظيمة قوي. بكات امز دي في الهدف. الكومب بتاعهم رايق. بدأوا ياخدوا الثقة جامد قوي زيتا ديفيجن. يعني واضح قوي من تعبيراتهم It's a game of protect the president. Tensai is the one to protect. Stattampo is the first one to بحس ان هم روبوتات اصلا. Tensai have to play on the defense and now he keeps on advancing in. He's already got a super to show for it. Tensai falls to the Mama Squeeze star power. And Crazy Raccoon still tried to bring back control. They only have a صراحة لو كريزي راكون خسرت
هيبقى الكومب يا اسطى بجد اسوأ مرة اشوف كريزي راكون بتكومب. يعني اخطاء عبيطة. يعني الناس دي معروفة ان هم من احسن الناس اللي تختار كومبات من زمان، يعني فاهمني، مش من دلوقتي. Well, Stampo does fall in turn. Gero putting so much damage. Naui also now pushing in, keeping Moya pressured in there. Nice chain supers there from Gero as well. استغلال البنج الزيرو احسن استغلال. Fending him off to Crazy Raccoon. They're looking for an angle to approach, but their enemies are so alive and healthy and moving all over the place. They can push in, but it's only ازاي بتاخد بوكو وامس موجودة وبعد ما خدت بوكو تروح تاخد جاكي؟ وانت بتعذب نفسك يا ابني. مش فاهم. Need to hunker down. They need to get in here and they get a very good kill as well. But it's still Meow and Pam in this mid. يا جدعان الجيم والله العظيم. Climbing and it's starting to get bad. Hope growing thin by the second. Moy is going to try and get some value in here. Now he needs to fall. طب اي حاجة كده اكسبوا لكم جيم ولا حاجة. هو 2-3 ماشي بس يعني خلوها تقف على الجيم الاخير. ماشي شغال، اي حاجة تقول قالوا يا عم. But he still remains alive. The survivability from Naui and Meow is just shocking. But they have to get this control back somehow. Crazy Raccoon are threatening to usurp Zeta Division's lead. Do or die right now for Crazy Raccoon. Well past 85, and this could be the big moment. They're holding up. ماشي خلاص مبروك. تأهلوا. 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 أنا عن نفسي انا كنت مرشحهم، مش مرشحهم، كنت مختارهم ان هم يكسبوا. يعني قلت يعملوا مفاجأة. انا شايف ان هم ما عملوش مفاجأة. انا شايف كريزي راكون هم اللي عملوا مفاجأة وخروا في الكومبات. بجد مش يعني لو كومبات احسن شوية، احسن بسيط يعني ما تبقاش العبط ده، كانوا مسكوهم ايزي. يلا مش مشكلة، مش مشكلة يعني. مع السلامة. تتامبو جي ار. الحق يا صبان. صبان. صبان مش موجود صح؟ صبان جي ار انت فين؟ مين احسن؟ اي حاجة مش روح مياو. Absolutely fantastic. I mean, both of these teams showcased. Stamina وإسكي يا الله يا الله. الماتش ده لازم استامينا تكسب، لازم استامينا. لو خسرت انا كده هموت. انا كده بقى اقول ده اوروبا بجد بقى ايه رجعت والجو ده. لا لا لازم استامينا. استامينا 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 في القلب يا جدعان. اول مرة تنساي زعلان، اول مرة اشوفه. لا لا غلطوا. لا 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 ما اعرفش يعني، ما اعرفش ايه الخلف الكواليس اللي يخلوهم يختاروا الاختيارات دي، ولا يمكن تناسوها مثلا بسبب ان امز دي منسية شوية، فاهم يعني نادرا ما تتاخد. بس معروفة قاعدة عامة، هاخد بوكو وهاخد عليك امز يعني. العيال دي اخدت عين تفلق الحجر. لا ده غباء. يا اما فلوس يتغدوا بيها، ممكن جدا ممكن يعني اوبشن. انا خدت 200 اهو بس ملوش اسيتي لازمه. فلوس يتغدوا بيها ممكن ممكن. ما تنساش برضو ان زيتا يعني زيتا ممكن تدفع فلوس للناس اللي كانوا عندها قبل كده في الماضي علشان هي تكسب تاني. المنظمة عايزة هي اللي تكسب. ممكن بس بلاش التفكير السوداوي ده، بلاش. لو استمر خسرت لا ان شاء الله، لا ان شاء الله لا. From Zeta Division, and we listened, and you all answered Meow as the MVP of this match.
اخترته صح برضه. اي حاجه مياو فاهم، اي حاجه انت متوتر فيها مياو. بصوا احنا معتمدين يعني. على فكره ماتش ستامينا وزيتا ديفيجن اتلعب امبارح، في ماتش اتلعب امبارح بينهم هما الاثنين. الف مبروك البطوله ستامينا. لا يا جدعان يا جدعان، مبروك مقدما مش عايزينها بالله عليكم. ماكنتير انت فين؟ انا بشجع ده بس بحب اوجي وبوبي. انا بشجعهم عشان بحبهم فاهمني، يعني اللي هو حرفيا هم يعني هم الوحيدين اصلا اللي صناع محتوى في القعده دي كلها. الوحيدين اللي صناع محتوى، كلهم عندهم قنوات وباور ليج وبتاع فاهمني، فاقرب ناس للشعب يعني. المنظمه تريد تكسب والله ما زي ما قلت لك برضو مش عايزين ايه جو نزات مؤمن. هجيب ابو هشام يقول لا، هات ابو هشام يديها واحده ايه مبروك مقدما لزيتا ديفيجن. معكم سانس لا تقلقوا. ليه؟ مين يكسب الراوند الجايه؟ استنى لما يقول بتاع الحين 2000 هل راح الحق؟ هو فاضل ماتشين، فاضل ماتشين بالظبط. ستامينا ضد سكي وبعد كده النهائي. بس النهائي طبعا مش هيبقى بيست اوف 5، هيبقى بيست اوف 7. كريم رد عليا، قول يا عم ايه؟ حمص مين بتوقع في ستامينا ولا اس كي؟ انا طبعا هروح مع، انت عارف يا عم انا بروح دايما مع ستامينا، اي حاجه بتبقى موجوده بحط ستامينا، مش عشان هم احسن لا، على قد ما هو قلبي معاهم يعني فاهمني. تيمي المفضل من زمان يعني بقول لكم كده. بس انا بس عشان ايه تكون اغنيه دي اغنيه اغنيه بقى وبتاع، وبعد كده يجي لنا كوبي رايت وامسح يا ابني البث وامسح ومش عارف ايه. طب ازاي؟ كايروس تلاقيه زعلان قوي. انا شايف ان يعني لو الواد او جي كان موجود ما كانش ده حصل، بس معرفش الواد راح فين. لا استنوا، ده هو بيحب كلاش رويال قوي، ده هو مغرم بكلاش رويال قوي. ده تلاقيه كان في بطولة كلاش رويال وما جاش. اوه اخراج. اوه ماي جاد يا دين، انا نفسي يا جدعان اشتغل في الحاجات دي قوي. تخيل الناس اللي شغاله دي يا اسطى هتلاقيهم لعيبه فاهمني، هتلاقيهم فاهمين كويس في اللعبه. ايوه بولا بقى. هتلاقي او جي ما جاش بسبب كده. حوس اكتر بطل اختيارا في البطوله العامه بس. والبطل اللي اتبنت في كل الجيمات تشارلي، كل الجيمات اتبنت فيها تشارلي. ايه ده الصوت؟ الو. This is a team that had to go through the last chance qualifier. But since then, they have shown they could have been qualified for BSC points alone because this team is gonna represent North America. هتلاقي اليوتيوبرز بيشجعوهم عشان من نفس المنطقة بتاعتهم. And speaking of last chance qualifiers, please welcome their competition from Europe. It's SK Gaming. شوية بقى الألمان بقى التطبيل بقى. They've failed not one but two rivals so far here at DreamHack Winter in Jönköping. ليش استامنا كده محبوبين؟ عشان بوبي محبوب قوي، ناس كتيرة اللعيبة بتحبه وليه علاقات كتيرة
مع اليوتيوبر فاهمني، فهو معروف بوبي من زمان قوي، فبسبب وجوده عامل حس للتيم، هو اللي مدي قيمه للتيم فاهمني. وبعد كده لما جاب زار من سنه، فزار بقى جزء من البتاع ده، وبعد كده سانس جه فبقى جزء من البتاع ده، واوجي بقى الكوتش، فهو يعني قصه في ناس بتحب القصص. افتح يا دي الهايبر تشارج اهو. بص راجل عجوزه هناك اهو، وادي ايه كايروس اهو. سيمانتك انت تسكت خالص، انت تسكت خالص. ده طردوه، كان قاعد جنب كايروس قال له قوم امشي من جنبي. ده ما وصلش. الو الو وصلش. So convincing, but a lot of time has passed since then, and we are back at the World Finals. One team will go to the Grand Finals to face off against Zeta Division, and one team will be sent packing in the 3rd/4th position. فين العنصر النسائي؟ And they're all sided with STMN. 61%. بطلوا بقى بطلوا بقى What they all say is that SK Gaming have been resilient this World Finals and went through a very grueling group stage, were able to reverse sweep Foot Esports and then do the unthinkable today here against Tribe Gaming North America. Well now STMN خدوا المرة اللي فاتت لو وساندي. Some big rivals behind them and only a couple more teams on the جري مش باد. Double Swoosh being the first map. Gale, the first pick from SK Gaming. This was the map that sealed Foot Esports' fate yesterday. Bans being the Sandy, the Tara and the Rose. جري مش باد، ودي حاجة كويسة. The Charlie and the Lou from STMN. لعبوا هما بايه؟ ساندي وجراي. لا ساندي بان عشان هما اللي بندوها. ناتا ايه؟ ساندي بندينه عشان عارفين ان لعبه حلوة قوي بيه. جراي lacks a little bit of DPS, but nonetheless being able to get in and get out with those TPs, those portals are just instrumental, and just turning the tides is what can happen more and more in Gem Grab. Yeah, I was going to say, it's an insane mid on this map, you know, going back and forwards, and sometimes even being able to hit those walls. جري جامد جري عظيم. You get the same effects as the سايتاتامبو ماشين، ايمين ماشين. I think that's a really interesting mechanic to have on a map like this, and especially in the hands of Sans, it can be very, very dangerous. Cordelius to go along with باستر بقى. اوجي وراهم اهو، اوجي وراهم. ولا تقصد اوجي اللي هو اليوتيوبر؟ لا اليوتيوبر هناك يعني. زار كورديليوس. لا يلعب طبعا بكورديليوس، هو سانس ما يقدرش كده يروح لباستر، ما يقدرش. ولا هيروح ممكن يروح ميزي برضو. راحوا جاكي. ممكن ميزي، ممكن ستو بيني. ستو حلو، ستو بصراحة لعبوا بيه حلو هما من شوية. فاينل بيك دي تبقى حلوة بقى. حاجة تبقى حلوة قدام جاكي كده وقدام ايه امبر مثلا. امبر مش حلو قدام جاكي. شغال بس ما حدش لعبها خالص قبل كده. روزا بان بس والله شغال. انتوا عارفين كده بان بترخم على ستو. For either of these two teams to make it to the grand finals and have a chance to play for the ultimate glory in Brawl. It's about to go. يا الله الماتش ده العيال بتلعب بجد. امزي بتكون حلوه. لا طبعا. اوه ماي جاد. OP starting things off strong in the mid with that speed zone early on. Chaos over the right hand side but quickly being scouted out by Bobby. بوبي بيلعب صح. قرب من السوبر. اوه حلوه يا دين امي على الجمال يا زازار.
اوف على اللعب الصح والجامد. اوه مش مشكلة مش مشكلة. ماشي كده هم شايفين بعض. ضيع له جادجت وجاب فيه طلقة. لا بوبي، هو بوبي مش جايب فيجن. حلوة. زر ركز ركز ركز. زر ما ينفعش يموت. اوه حلوة دي يا اوه يا جدعان زر مبدع. اوه يا ابن يا دين امي يا جدعان. لا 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 زر فظيع فظيع. لا ما ينفعش يا ابن اللعيبة. There were some quick thumbs there from Zard, just escaping absolute peril, certain death. 9 now for SK, they take the lead in OPE, fighting Sands. 3 versus 2, and SC-Man have got to be able to get back in this game to contest this mid. Countdown looming, and OPE going in, the gems are dropped. They need the reset, and it's got to be on Chaos. There's gems there, gosh, he's going to pick up one, Sands gets the kill. هيقدروا بنش ماشي وحش. كانت هتيجي يلا زور يلا. اجري لعيب. حلوة دي الجادجت دي. الحقوا الحقوا الحقوا. They didn't reset the counter, they didn't pick up the 11th in time, so SK have a head start on this anyway. All the gems dropping and Yoshi picks up the right. Chaos gets another one from mid anyway, so it's not gonna matter. 5 seconds and SCMN nowhere to be seen. حرام يا اسطى. What a phenomenal game to kick things off. Back and forth, every which way you look at it. This is just so equal, so level at such an early stage. جري قدم جيم مثالي مثالي يا جدعان. يعني زار مش هيقدر يعمل اكتر من كده ولا اي حد يقدر يعمل. خلاص ده جيم مثالي بالنسبه له او بالنسبه لجري. يعني انا شايف ان بوبي وستانس لازم يشتغلوا شويه، لازم يشدوا شويه عشان ما ادوش حلو الجيم اللي فات. But he's got to keep this up. SK are looking so aggressive as now. IKS and OPE just pushing حلوة التبات دي. from contesting that mid. Well, they're getting pitched in now, and Yoshi and OP eventually able to get him down, but that's the third there for Zar. And Sands doing a great job on the left. Nice. Take a hit to the face though. Will fall quite low. Has to heal up before moving onwards. But if he brings OP into this realm, kind of feel bad for that Stu. He probably needs to get in. اوه روح روح. جميلة دي. جميلة. اوه على الجمال. اوه على اللعب السلس والجميل. اوه سانس بدأ يشتغل اهو. ايوه كده يا عم. شفت هو بس كان محتاجين بس فاهم شوية شغل بس من الشباب باللينات. اوه نايس يا الله. The perfect response from STMN, but can they turn that game into a set? هو بيقول له هو جي بيقول. Lessons were learned along the way, but SK Gaming for me are still looking so dangerous. One Jackie play here and there is all it takes to turn the tides. But we are all equal out this set, all up for grabs. Will it be STMN's? Will it be SK Gaming's? حلوة كسرة جميلة. حلوة. Over the left, falls quite low. Zar gonna pick up an early gem there, get the TP quite early as well. Slow down and great shots there from Yoshi to be able to put him to his knees, send him back to spawn. Speed zone place, but seemed to be wasted.
قول له ان هو عنده. هو حلوه كان لازم تقول له، انت ازاي ما قلتلوش يا الو. Scraps from Bobby as he slides in behind, but throws his turret straight onto OP's face, who does clean it up quite quickly. Has some damage in there as well. اوه والله كان هيقتله. Sans moves forward with his realm, does bring Yoshi. لا لا لا. You know, even if he comes out of it in this position, if he wins that 1v1, he's not going anywhere. Yeah, thinking twice, and I'm glad to see it for his sake, because that was a gem going over, no doubt in my mind. 7-3 now as this team are way behind, but they're trying to make up for that lost time. ماشي الجيم دلوقتي بقى احسن كتير. حلوه يا اسطى دي. اوه كلها اسطوريه. اوه اوه ماي جاد يا جدعان يا جدعان. Trying to make something a little bit too low to contest it. It's got to be Yoshi, and now IKL's healing in as OP comes as well. This is it, 5 seconds, can they get the reset? Solo, what a +3 blow from Yoshi. It's a reset, but for how long? البوب ما تموتش. What a play from Yoshi to knock him straight into the grasp of chaos, but still 12 seconds on the map. And 12 gems in hand. OP coming forwards now. It's the same again. They have a chance. Yoshi's too low to really do too much though. 4 seconds there. The TP available for Bobby to get a heal. He used it, but he almost goes down anyway. Chaos pinching the lead. البوب مين؟ الزار يا جدعان. ابدع. احسن جري شفته في البطولة لحد دلوقتي حقيقي. جيم ابن لذينه. يا الله هي دي الجيمات بالظبط. وبتسألني كنت من شوية انت ليه كنت قاعد ملان؟ ما انا اكيد حقي الجيم مملة. غسل للعين وربي. والله مش بالظبط. يا ربي زار اللاعب المكسيكي العنيف. نفسي اعرف شو شعورك وكيف التوتر لو لعبت مكانه. هو اكيد اصعب حاجه في انك تلعب مكانهم الجمهور. صراحه الموضوع صعب شويه. موضوع الجمهور ده صعب. mix of things. I wasn't too overly convinced that they were actually going to hold on in moments like this. And والله الام بتاعه فظيع بالجرين. يعني كان ذهبي. كان ام ذهبي. بوبي برضو الام بتاعه بالمندي نار. لا في نار. الاو بي اي هنا ما قدرش يعمل حاجه. شايف الفرحه دي؟ مش الجيم اللي فات كله جفاف. والله الاحصائيات نار. الاحصائيات بتاعت التيم كله. التيمين يا اسطى بجد. الجمهور دول ممكن يخلوني اعيط من التوتر. لا انا هبقى اشوف محمد لايف. انا بشجع اس كي بس استمنى لا كان عادي. سانس بص هو يعني سانس مش برضو بيحكموا البراولر. فاهم حاجه؟ هو متحكم محكوم ببراولر. وكورديليوس جيل بيرخم عليه بالستو بتاعته وكمان الستو بقى. فاهم؟ واول ما جاكي اول ما يشوفك يعني انت ماشي في العشب وجاكي مره واحده يظهر لك فانت مت خلاص. يا اسطى خلي الناس تشجعني. هعمل شغل عظيم. لا بوبي ستريمر صح؟ طبعا ستريمر. مش عايز اقول ان هو ستريمر. هو ولا يوتيوبر. فاهم؟ هو شاب حبي. عارف انت اللي هو بصحى من النوم لو انا في المود هعمل ستريم. مش في المود مش هعمل ستريم. فاهمني؟ مش انما مش واخدها كشد يعني. بس حوار انه ما قالش لزار وكده مش عارف. ممكن يكون قال له بس هما ما عرفوش يحددوا المنطقة بالظبط.
some slightly more odd picks come through. We've seen quite a bit of Penny, but Penny usually only comes through when we're seeing the سنس ضخم قوي، تحسه لاعب كمال اجسام، ضخم كجسم ولسانه حاد. لسانه اكتر شخص شفته بينزل دبش من لسانه، لانه يبان عليه ان هو مضحك كده وجميل وبتاع، بس هو دبش قوي. بحب اتفرج عليه قوي يا اسطى، لو شفت له اي ستريم وش هتفرج عليه، بالذات لو بيرفع باور ليج او لو قاعد بيتفرج في بطوله. صوته بقى يعني في مره ستريم كان بيتفرج على اي اس كي، مسك او بي اي ده فنفخه بسبب اللعب الوحش. انما اي كيس ويوشي كان بيقول عليهم كان بيلعبوا حلو يعني. افتح الهانتر تشارج ده جديد ده ولا ايه؟ قول ده ماب ايه؟ اوبن رينج اوف فاير؟ ايه ده؟ روزا؟ ميسي موجودة، بس ميسي هترخ روزا يا جدعان بتحط العشب، فهو بيعتمد ان ميزي مش هتشوفها. باللي مش حلو، مش حاسب. لازم بكاء كاونتر لروزا، يا اما ميزي امز شويه. استامينا وين سنس اي لاف يو، حاسس كده، ده اللي انا حاسه. down to their last pick, and it's going to be Spike. You've got to go for something versatile, you know. I don't mind it. Rico? Because with SK having that Spike. last pick, and obviously having a Rosa on the board, having an 80-bit on the board already, Spike's going to be decent anyway, but it's going to be so versatile against the majority of things. ممكن هو سبايك اللي اشتغل شوي. This is a really solid brawler that was a first pick in LCQ, and as the hypercharged brawlers came back into the swing of things, it's just dropped down ever so slightly, but nonetheless you cannot forget about it. Those residues despite the nerf. مش عارف هل سبايك بيكونتر روزا؟ يعني SK Gaming, look to me like they've got a solid draft. مش عاجباني بس يلا قول يا رب، قول يا رب. I think maybe SK's a little bit better in my eyes, but SCMN I don't think they're out of this because they've got a slightly weaker draft. If they can mark up, قول يا رب، if Bobby can tap as well as he has on Bell, as many sharpshooters that he's played, then I think they're going to be just fine. Crowd is going اوه جاتش دي حلوة قوي do need the help. They are behind. يا Healthy shots there ربي. from Bobby between OPE there and Yoshi. As IKS wins the right side, pops the pin as well. Feels confident. لسه مع about جاتش this. تاني. SCMN have given up that early control on the right side, and they might be now in a bit of a position. Look at this. Zal's going to fall. IKS really is loving this. Yeah, Sun should be following shortly as well. Hey, good man. As well. So love that slow coming out the star power as well from IKS. But SCMN still are in the lead. Should take over for SK Gaming now as they do take the lead. But Sans sitting nicely in this turret on the left-hand side. OP is going to come round. He is marked up though, so that's something that he's going to have to be cautious about, especially with شايفين هو ده اللي انا كنت خايف منه. Yeah, IKS will fall, but now the focus is on OPE. هو ده اللي انا كنت خايف منه بالظبط. And the mark just helping hand things. And STMN now approaching 50%, looking good. But look, Sans slowed. He could be vulnerable here to attack as the bushes are in the mid. شوف يا اسطى، شوف يا اسطى المكان بقى عامل ازاي. بص هو قاعد بيدوج اي حاجه، الدنيا واسعه عنده ومفتوحه، هما يفضلوا يعملوا كده، بس سبحان الله ده خسرانين. انا مش فاهم ازاي معقول البام للدرجه. But now it's just Bobby, and 1/3 and these bell taps have got to be there, and they are. That's 4, that's 5. The mark onto OPE. My word, Bobby did well, but OPE still surviving. But they've got to find him, and he still survives. This could be SK Gaming clawing things back in front of their eyes. SCMN pretty much even now. They've got to get SK off. طب اهو يا جدعان، اهو ماشي. على فكره فيها الماتش قريب، الماتش مش اوه هايبر تشارج. والله العظيم فيها يا عم. لا كده ما فيهاش.
ممكن. ما هو ده اللي انا كنت خايف منه على فكره. انا قلت كده قلت سبايك مش هيعرف يوقف روزا من العشب والجو ده. كنت بقى انا بتكلم في حاجه زي امز مثلا، هي هتعاني طبعا، بس امز سبلاش، فاهم؟ اللي هو كل العشب، فاهم حاجه؟ يعني كان ده وجهه نظري، مش عارف انتوا متفقين ولا لا. بس الجيم اللي فات ما تنساش ان هم كانوا يكسبوا رغم الهكس كده يعني. بيغير مكان العشب، بيغير طريقة العشب، صح؟ عايز يخلي العشب يغوص جوه اكتر. SK Gaming have got to get their feet on that zone. I mean, Bobby's just tapping, but super straight onto Sansa's turret there. Takes a bit of damage. ده لسه في معاه عشب تاني. هو ازاي؟ طب ايه لازمتها دي؟ معقولة العاب العقل من او بي اي؟ العاب العقل ايه؟ غلط الجادجت دي، غلط غلط، مفيش حد عندك يا كيس. اوه كويس، حلوة دي. اوه والله السنس شغال كويس والله. سحب الامو بتاعه. اوه والله ما ماتش. لا يا شباب، في ابداع، مع ان الكومبو اللي ضدهم ده مقرف قوي. بص، ولا ضربة، مش بيضربوه ولا ضربة وهو معاه الشيلد. بيلعبوا صح الصراحة. انا الجيم مركز اكتر على الواد، مركز اكتر على زار بالسبايك، عشان شايف السبايك مهم قوي. بس واضح ان السنس يعني شال الجيم. انا هركز شويه عليه هو بوبي. تعرف بقى بالكات بيل يبدو ان هي مش وحشه، بسبب ان هما بيعتمدوا على ان هما تلاتة يبقوا جنب بعض في العشب، فهي بتفرقهم جامد قوي. سانس قدر يعيش. اوه على السكيلز الجامده. اوه الشباب في الفورمه يا جدعان. اوه اوف جدعان، سانس احسن بام شفته في البطوله، بكلمكم بجد، احسن بام شفته في البطوله، مش تطبيل. امبارح قلت كده برضه. امبارح لعب ببام برضه. اوه دي بسرعه حلوه حلوه. بوبي بالقناصين خلاص. اوه حلوه دي. يلا يلا تاخروا شويه يا ربي. اوه يا ولاد اللعيبه جابوه. بحبهمش من فراغ، انا ما بحبهمش من فراغ، من زمان وانا بشجعهم. شايف الشد، شد هي دي المطوشه، هي دي المطوشه، مش اس كي فيرسز، مش زيتا ضد كريزي راكون. ماتش خلصان من قبل ما نبدا اصلا. التانيين بيجيبوا كومبات حلوه، روزا كومب غبي فاهمني، بس دول لعبوا على اللعب.
Is it too much to ask for it to happen in the semi-finals? That's now the question, because STMN are building their momentum, their confidence. They haven't really been tested yet, for me, in my opinion. As STMN have just had an answer every step of the way. بحب الحاجات اللي بتعتمد على عليهم كتيم. They were still able to turn it into their favor. I mean, every single player on STMN is playing out of their minds, but Bobby, I've got to highlight Bobby again, and I was doing it all the way through. But that man on Bell, you've got to be scared of it. That man on any sharpshooter, should I say. It's just so dangerous, and SK can't let it. من اليوم اعترف ان استأمني عندي دراسة وجلسة تبع البطولة. بص اعتبرها بطولة يعني لو انت عندك ماتش نهائي كاس العالم تتفرج عليه ولا لا؟ اكيد تتفرج عليه. يعني اديك بتتسلى. بام بروكن، بام ما خسرتش ولا مرة تقريبا. الوين ريت هنا فيها قليل قوي. واس كي عاملين حسابهم ان هم هيجيبوا، عاملين حساب ان هم هيجيبوا بام، عاملين حسابهم جدا. يا نهار اسود على بوبي يا جدعان، 473 دامج بير سكند، وأمبيل بالظبط هو زي ما هو بيقول 443 دامج، 73 دامج ببيل اللي بتجيب 2000 في الضربة. يعني تخيل ده اضربه في كام؟ 3 ايام. شوف بقى المدة 60 60 و30، مش الماتش بيبقى دقيقتين ونص. والله احسبها لكم، معرفش ازاي جاب ده كله. اوف كام؟ 60 60 150 في 3 لان 3 متوشة في 400 200,000 دامج، فوق ال 200,000 دامج، 200,000 دامج. لا في ابداع بجد. بتاع ده كنت منتظر زيتا تلعب استامينا وفعلا هتحصل. شغال يا موست شغال. كنت عايز كريزر اكون اكتر يعني، مش عشان بحبهم، لا علشان تحسوا ماتش احسن يعني. مين اللي خد تك في استامينا؟ ماشي من بنين جري كويس. مندي بان ارتي برضو اوبشن رخم قوي. But Tick, you know he's going to be able to outrange it. Bobby, he's picked this brawler because he knows how it operates. Going to be able to outrange Sprout, stay out of harm's way, and keep them under control. Can constantly spam in these choke points. اللي تحت بيفكروا يا دين كل ده في اول الجيم لسه. We're going to see RT coming down now from SK Gaming. I like that. I do like that pick a lot. It's proved itself. اوجي ساركوتش. ايوه اوجي شاطر قوي في اختيار البكايات، وشاطر في هو لعبه حلو على فكرة. نيكس اللي بيصرف داتا على البطولة اديله. بقيت كان فين نيكس؟ النور كان قاطع يا محمد بس تابعت النتائج. فايتك جمدان. عايز تشاهد متعة روح اتفرج على بعد ما كل جيم استامينا. عاوز بيل ما ضيعش ولا سوبر، حاجة ما تتصدقش. فظيع كويس والله فظيع. البوبي انا اول مره اشوف في الفورمه الغشيمه دي، انا مبسوط. انا عايز اللي يلعب بايبر زار، مش عايز بوبي. And I do like it from STMN Esports, but SK Gaming they still have something left in their pocket and it's العيال دي بتدوج بطريقه مختلفه. لا العيال اللي بتدوج بطريقه مختلفه اسمه ده ماكس ده. او بي اي هيلعب بماكس حلو، او بي اي كويس قوي ماكس. بس تعال I quite like that final pick from SK. It's certainly one that's made me think twice about how I feel in this draft, and things just got an awful lot closer. STMN now have got a real battle on their hands. حلو قوي الجيم ده، حلو قوي. شايف الشد على الاعصاب ازاي؟ شايف؟ Their tournament lives on the line. A spot in the grand finals is the prize.
In we go. اوه وبي بيبدأ. اوه لازم كسرة، لازم بوبي يجيب سوبر. يا لو كانت هتيجي. Now Zar relieving some Oh. pressure. Some great shots in there as well. I believe one on Yoshi, one on OPE in the mid. And SCMN slowly but surely pushing out this back spawn. Chaos going aggressive though, and that's what he needs to do. Straight on top of Zar here, so we can't really get the pinch in. Shots there. Heap available from Sans, but he can't use it in this situation. And Bobby hung out to dry on the right. لازم بوبي يجيب سوبر. Gets double tapped as well. لازم بوبي يجيب سوبر يا جدعان، لازم بوبي يجيب سوبر ضروري. Clean, very clean from SK. Keep coming in though. عشان يكسر. ماشي حد كسر بالسانس كسر كسر دي هتريحهم شوية. Definitely not the cleanest of breaks. Now, one round to SK and this max pick, like I say, it did prove to cut the mustard towards the يا لهوي اتحول بس الطلقة جت ب1000 اوه كويس. So will this Brawl. There's 2 versus 2 legs down for Yoshi, and that could be very costly. Those legs are very exposed now. I mean, OP's got to aggress, or is they just going to go for Yoshi's legs? He's going in, but Sans. يا ابن بص هو بيغبي ازاي. Both both healing now. Yoshi got to find. اديله كده، اديله. ارجع لوبي، ارجع تعالى. اتفرج على الايم، اتفرج على الجمال. وحش بيجيب طلقات. Speed ready to go though, and that's going to be used on all 3 of them now. Trying to aggress, no phase shifts left though. He's not going to be able to tank anything. Oh, being dangerously low hit. Oof. Everyone on the side of SK falling like cards. It's going to be that 2 versus 1. السنس وهو بيبين ملك اللعبة. Yoshi can definitely still do this, but a good tap by Bobby resets that healing and keeps him even lower than he was before. Tick starting to move forward now as well, and obviously all supers are going to be used this round if they do get them, so if he gets this head, it might put the nail in the coffin for Yoshi and SK. Bobby pitching around the right-hand side, 1.4k HP left, and he's not going to be able to do it. Match point! ماتش بوينت 3-0 يا رب. STMN just look like they are at home. They want that grand final. They want to make sure that they are there to represent North America. حاسس راح نخسر. مين راح تخسر ازاي؟ And here we go. SK pushing forward straight away off the bat. A face shift there from OPE. استنوا يا جدعان. They got the high ground. Same as last time now. Pushed straight. اوه بوبي جاب سوبر جاب سوبر الحمد لله وقتلوه كويس. Chaos can be pushed down, trickled down low there from Zar, and now Saz a prime opportunity. Nice! Bobby who gets the connection, Saz low. Oh my word! Yoshi there with a beautiful hacks gadget to level out the playing field. Takes 2 down with pretty much 1 shot and 1 gadget. Yoshi 1v1 versus Zar, but he's taking so much fire. He's got the head available as well, and surely it's going to be that thick head, the mythic gear, to be able to get more HP that Yoshi might not be able to handle. Zar's got time on his side, the gas is yet to close in, but Yoshi getting dangerously low. He can't avoid every shot. Zar's going to have to choose now as to when he wants to bring out the head, and the HP coming back. He's getting so many hits. There it is. The legs have fallen, but it lands on him. What was it, 95 for Yoshi? But his legs. مش مشكلة. One round. في كسرات ممكن تحصل، مش مشكلة. For STMN, a reset chance. But they might drop a game, and that's going to be proving costly. Oh, shots from Sands trying to find Chaos. He almost falls, but staying still on his feet. All 3 members on each side are standing. What a 1v3 from Yoshi in that previous round. But he's got to do something similar now. Bobby on this right-hand side, and the 1v1 against him. Chaos struggling down the mid against Zar. Head available. Peep ready to jump as well. It's a big shot to the face of Sands, and the wall tries to فكر بس يخش لبسه ال3 ضربات. رجعوا الريسك. هيكيس فاضل له جاتشت واحدة بس. اقفل. نايس زار نايس. It's still 3 versus 2. I mean, it's
gonna have to be Yoshi again. OP's too low and he gets hit by Bobby. And another tap as well. SK one round away from defeat. لسه مش جي لسه تانيين معاهم سبرات برضه. الراوند الأخيرة. ومعاهم سرعة كمان. حلوة الكسرة دي، حلوة قوي. كسرة فجرة مش حلوة. الحمد لله اوبي مش مع جاتش. يا ربي بوبي مصحصح سانس. يا دين امي مش مشكلة. يا دين جامد. لسه بس جي. وحوش اقسم بالله. ايوه كده اقف واعمل احترام. احترم انت قدامك استمنى يا عم. شايف الفرحة من القلب. هي دي المطوشة. جامدين والله العظيم مش بحبهم من فراغ. نايس والله. احسن لقطة لحد دلوقتي في البطولة كلها. مين احسن لاعب؟ بوبي بلا استثناء. بوبي انا شايف بوبي. والله الثلاثة ابدعوا، والله العظيم الثلاثة ابدعوا. كل واحد في وانت يا ابني بتاع الكود ده انت مش امبارح برضو. المهم بوبي انا شايفه ملك البطولة دي بجد. هو السبب في وصولهم لحد هنا بالاداء الاسطوري الاعجازي اللي هو بيعمله ده. اسكي لعبهم بالبداية احسن باخطاء وخسروا. برأيك مين افضل لاعب ستامينا كعموما بشكل عام؟ سانس بشكل عام فاهمني. انما في البطولة هنا بوبي. طبعا مش بقلل من التانيين ابدعوا في الجواهر. زار ابدع جامد بالجريد بتاعه، وبوبي ابدع في البتاع اللي بعدها دي. وهنا انا شايف هنا سانس خوفهم جامد قوي. لا سانس هنا اوف. في لحظات كتيرة مش لازم كلات بس فاهم ازاي؟ بس فتخيل انا مبسوط يا اسطى. بوبي يعني في ناس بتقول ان هو منتهي، فتخيل الراجل فاهم. وسنه مش صغير يعني. بوبي سنه مش صغير. بوبي عنده 24 سنة دلوقتي. الماتش الاخير زيتا ضد ستامينا. يا ربي احسن بطولة لعبها مش فاهم. احسن بطولة لعبها منتهي مين يعني؟ ايه تقصد واحد كبير في السن يعني؟ لو كده ممكن اوجي السنة اللي فاتت. اوجي السنة اللي فاتت كان عنده 28 سنة يعني سنه مش صغير يعني، وعمل اداء تاريخي. اوجي اللي هو صاحبهم اللي معاهم اداء شاب عنده 17 سنة بصراحة. في البطولة دي MMA كان موجود بس ايه ما اداش حلو خالص للاسف. زيتا يا رب. زيتا ليه؟ ليه عايز زيتا؟
فهمني ليه زيتا يا عم انا معاك. لو انت تقصد لو انت بتشجع المنظمه بوبي يستاهل. لو انت بتشجع المنظمه تمام، فانت بتشجع المنظمه ليه؟ هو ريال مدريد وانت ما تحتفظ بالفريق في قلبك؟ ده منظمه مالكش دعوه بيها فاهمني. احنا بنشجع لعيبه فرق اللي هو ثلاث لعيبه انما لو انت بتشجع مياو وناوي ماشي دي حاجه كويسه يعني عموما يستاهلوا برضه فاهمني. ان العيال برضه تعبت كتير السنه دي وبقى لهم 2 أو 3 بيحاولوا فاهمني. فهو عموما اصلا خلاص اللي وصل لحد المشهد ده كسبان. اي حد وصل للمشهد ده فهو كسبان. كونك تبقى فايناليست انت كده كسبان يعني. في فلوس حلوه من الموضوع ده، فلوس وجلوري. في جلوري يعني جلوري طبعا بيتاخد اكتر للبطل بس مش مشكله يعني انت فايناليست. امتى هتجيب الكود يا فقير؟ انتر سبيرر بحبك يا انتر. تعال شوف يا انتر العم استامنا بيعمل ايه. استامنا يا انتر مبدعه مبدعه مبدعه. حمص مين فاز في بطولة 2020؟ ده كانت بطولة اوفلاين يا عم. كان اسمه ريسبونس. ريسبونس ده اللي هو كان لسه بيلعب من شوية، اللي كان بيلعب في الفريق الهندي. والواد اسمه ايه؟ كاب دي ايس. بس البطولة دي متتحسبش يعني. كاب دي ايس كان كبير برضو. كان كاب دي ايس عنده 29 سنة. اداء رجوله واساطير مش بس هو ده المطلوب. ايه ده؟ الحق اولموست براول توك. اوه الشباب اللي بتعرف ترجم تقول is the newest brawler coming in December for our Brawly Days update. Miku? He's the third member of the Brawlywood trio Miku? together with Lola and Gray. He believes he's a big shot in the movie industry, but in reality, he's the monkey holding the boom mic behind the scenes. And he's the first brawler that jumps with his main attack. He's immune while well in the air, and when he lands, he deals damage. In the hands of a very skillful player, he can dodge a lot of attacks. Yeah. But he doesn't have a lot of HP, so you have to be really careful while playing him. With his super, he jumps into the sky and then you can only see his shadow. And you can control his shadow, and when he lands, he deals massive damage. And Miko will come into the game in December with the mythic rarity. That's right. Oh my god. Rarity mythic? Hello. Hi. Can you hear me? Hi, I'm here. شباب! اوه! Yes, باولا. Sorry to interrupt. I'm really sorry, but I really needed to ask something. Do you remember how cool it was releasing Edgar for free in the Brawly days? فاكرين لما ادجار طلع في ايام البراولي دايز من سنتين؟ Because I was thinking it would be even cooler if we could get Miko, the new brawler, ببلاش؟ this year. لو ناخد ميكو ببلاش برضه فاهمني؟ يعني بطل مجاني. اوه ماي جاد. اوه ماي جاد. انترستيلر. فرانك؟ ايه ده فرانك طلع؟ اوه. Also, do you remember what happened last time when we released Edgar with a لما السيرفرات باظت؟ Yeah, but you know, okay, let's do something. Let's ask the players. Do you want Miko for free? اوه ليتس جو ببلاش. Well, Frank, we can't really argue with the community. Yeah. So I guess that's settled. Miko will be free in our Brawly Days update in December, on 14th of December. Oh, let's go! Let's go! Let's go! And now, without further ado, it's time for the final. Zeta Division versus SDMN Esports. Enjoy everyone and see you soon. انتر سبيلر. تسلم يابا على $6. ايه يابا انت مدلعنا
لا يا عم تسلم تسلم. اديك واحده ربنا يزيدك يا عم ربنا يزيدك. نار الانيميشن. اوه ماي جاد اوه ماي جاد يا اخوان يا اخوان يا الله. ممكن تقرأ رسالتي طيب اللي ماشي هطلع فوق. مش مصدق انه استمنا بالنهائي، فريقنا راح يجحفلونا اصحاب العيون الصغيرة يا ترى. لا استنى بس، مش مصدق انه استمنا بالنهائي، فريقنا ماشي حلو، راح يجحفلونا اصحاب العيون الصغرى يا ترى. انترستيلر، اصحاب العيون الصغرى طلعت يا انترستيلر. دلوقتي عندك الجنس الآري، الجنس الآري بتوع بولندا، زيتا ديفيجن. ولك اوه يا رب استمر فوز يا رب يا رب يعني. اوه ماي جاد الفرحه الاسطوريه دي. ميكو هيبقى جامد قوي. راكون طلعوا، ايوه يا انتر يا انتر يا مضحك يا انتر. راكون طلعوا من شويه، طلعوا في النص النهائي ضد زيتا ديفيجن. هديك خلاصه، ممكن ما تتفرجش على الماتش يعني، بنصحك ما تتفرجش على الماتش لان فعلا الماتش وحش، الماتش سيء يا اسطى، ما تتفرجش عليه. زيتا طلعت، راكون طلع ضد الزيتا. ده النهائي كله يركز، كل اللي جاي ده النهائي. استامينا ولا زيتا ان شاء الله. اصوت انت بتقول لي الصوت صوت. طيب ان شاء الله يا رب يا رب يا رب يا ربي. ده اغلب الناس بتقول زيتا، ازاي يا جدعان؟ الناس بتشجع برضو زيتا. استغفر الله العظيم يا رب. يا جدعان انتوا الناس اللي عماله تحمسكوا وتمتعكوا دي من الصبح. اسف يا كنت نايم، اهم شيء ان لحقت جيم استامينا. انتر لما تبقى قاعد فاضي كده وعايز تتفرج، ممكن تتفرج على جيم استامينا في البطوله بشكل عام. كل جيمها حلوه كله بجد يا اسطى، فاهم؟ المسيره بتاعتها حلوه قوي يعني، احسن جيمات في البطوله بصراحه. البطل الجديد، ليتس جو ليتس جو. استنى فازت عرب فور جيمنج يا اسطى، بالله عليك ما تحرقش. ما انا مش عايز اقول كده عشان ما نحطش امل ان هي خلاص هي ده اللي هيحصل، لان انت ما تنساش ان هم كسبوا 3-2 و3-2 ده يعني متقاربه قوي 3-2 ده يعني متقاربه، يعني الماتش ما كانش 3-0 ده يعرف ان هو كل ما يلعبوا هيخسروا. 3-1 نفس الفكر، انما 3-2 دي معناها كلوز جدا. الماتش ده للتاريخ صراحه، يستاهلوا ملوك اوروبا ضد ملوك امريكا. صح شكله البطل الجديد بينسب كتير زي ادجار. ايوه طبعا، هي السيرفر هيبقى زحمه قوي، بس شكله جامد قوي. In just a few short sets, one of these two teams will be lifting this trophy and taking our top prize of $250. 250,000 in fact. Basically, the tension has never been higher. انتر يقفل ملف استامينا وزيت. اسمع يا انتر. DreamHack, Winter, Jönköping, Sweden, are you with the teams? جدعان ما تنسوش ان الماتش ده بيست اوف 7 مش 5، يعني عارف الفورة مش من 3، الفورة من 4.
ولا ارك. اللي يكسب 4 الفورة من 4. هو اكيد مجاني شبه جراي. لا مش شبهه كميكانكس. هذا النهائي زيت عمك زيت عمكم. الله اكبر، انتوا بتحبوا زيتا ليه كده يا جدعان؟ يا جدعان اللي انتوا بتشجعوهم الاجانب، سوري ام عيون صغيرين، بلاش ام عيون صغيرين عشان ما اقولكش اليابانيين طلعوا. ولا انتوا برضو لسه بتحبوا زيتا؟ طب عادي. شبه ادجار كتير. نفس الفكره. تخيلوا 4-0. لا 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 مستحيل يا اسطى. لا العيال دي اصلا هتلعب حلو قوي دلوقتي. الماتش ده هيبقى يعني ممكن كل اللعب اللي فات ده حاجه واللعب اللي هنا هيبقى حاجه تانية، فاهمني؟ هتلاقيهم سكيلز عندهم عليت لوحدها. بجد زيتا ايه يا جدعان؟ مالها؟ مين؟ طب بيلي وين؟ او بي جي علي صح؟ هو بيحبك قوي. انت ليك يا اسطى عندي شويه ناس هنا في القناه يعني ممكن يقوموا فاهم؟ بيحبوك قوي زياده عن اللزوم يعني. منهم حبيبي المضحك ده. هو حرفيا مستحيل 4-0. لا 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 مستحيل. الماتش مش لدرجه 4-0. لا. ايه البطل الجديد؟ خلينا دلوقتي في البطولة. اللي ما يشجع زيتا بيد احذره. يا اسطى تعالوا. انتر استمنى انتر ايه؟ انا جاي من المستقبل اقول ان زيتا هتكسب. استمنى 3-0 مستحيل. شباب اللي عمال يصيح بس وعمال يقول لك زيتا هتكسب استمنى. شباب انت شفت اليوم بتاع امبارح؟ استمنى كسبت زيتا امبارح 3-2 لانهم كانوا مع بعض في المجموعه 3-2 فاهمني؟ فانا كنت بقول من شويه معنى 3-2 دي ان الماتش هيبقى كلوز، فاهمني؟ يعني ده معناه ان هم متقاربين جدا في المستوى 3-2. الفريقين دول اكتر فريقين بالند ضد بعض. بس استنوا لحظة. Curious to see what they open with. It's going to be the Eve again, very serviceable, very high utility brawler to punish some of these single shot brawlers, and on out in the open, it's a fair pick. Yeah, I really do like it. It's got that left-hand side lane as a bit of an escape mechanism. I think was that Trav in the crowd. I couldn't quite tell, but I hope if it was, it goes back to him. Let's see as the second pick now about to come in for Zeta. Certainly the sharp shooting affair is where things are won and lost, in my opinion, out in the open, and that's a pretty decent one in my eyes. 8-bit gonna come in, and damage boosters, we know it's just brutal, absolutely brutal in those bushes. And STMN are going to have to be very cautious, but for me, Bell has always been a great counter and a brawler which STMN know how to use best. Picking up a second sharpshooter here has definitely been the MO for STMN esports on maps like this, whether it is bounty or knockout. We've even seen Mandy being picked up if the bans come in thick and fast, but you called it Arc. The Bell snapped up here, and Bobby has been the best Bell player at the World Finals. Take for control. For STMN, these are very classic. Almost classic, yeah. I mean, like we used to see the Piper here, right? And they've got a very classical setup. STMN are no frills group of gamers. They know how to win, especially on this map type. I really like it. Zeta, though, Sprout, final pick. This is a really brutal one because when you're in those back lines, you've got no escape, only with that jump pad back into the map. Sprout can just shut everything down, leave you nowhere to go, and sometimes that just leads to a clean-cut victory. There are 3 chokes on this map, right? You cut off one of those and basically create a 3 versus 2 situation while that hedge is blocking one of those openings. That's what Zeta Division want to do, drastically reduce the stopping power of STMN with that super, and then take the advantage. Of course, Sprout does not care about the hedge. He'll go over it every time. And in we go. The first match of the grand finals, and already, a little reverse polarity there from Bobby. I don't see it quite connecting, but nonetheless, Meow super aggressive here. Stands following a beautiful angle, 375 above Meow's head.
dangerous start. Dar goes very low as well, but Meow wants to get set up with an easy super and then block off one of these openings. No Eve, remember, for STM, and that's on Zeta's side, so they don't have access to that left side lake. باك يا اخوان. Deliberating here for the time being. Gonna see some of this terrain blowed on up, سبراوت وتك. all of a sudden, not so effective. Yeah, Meow's gonna fall here as well. Zar gets the بيست اوف 7 يا اسطى بيست اوف 7. في حد مات. نايس. الزرزور عملها ولا ايه؟ مات. برنس مش هتعدي. سيبك بقى من الدوج والجو اللي انت فيه ده. لا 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 يا جدعان بوبي ايه ده؟ ازاي كده؟ ازاي البيل بتاعته كده؟ ازاي؟ جيله بيضرب في الحيطه بيقول لي ازاي؟ يا نهار ابيض. مش مشكلة مش مشكلة. فداك يا عم فداك المركاية دي. دمه عالي. Low and is forced off that sight line for the time being, and Meow now has to settle for using the hedge for his own cover. Yeah, Meow's forced back. اوكي لا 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 حامي. اوه حامي الشاب ده حامي. انت متخيل يا اسطى بوبي كده بالشكل الرهيب ده؟ Desperately, we see Gero trying to get some map control back. Here come the hatchlings, effective against single shot brawlers, but Zar is able to take them down with the mines. زرزانة. اوف جامدة دي يا سنس. يا دين ام على الشوطة على الضربة قصدي. الواد بيضرب من ورا الحيطة بيساعد صاحبه من ورا الحيطة. يا جدعان يا جدعان والله لو ينفع عيب الواد بيضرب من ورا الحيطة فاهم اللي هو صاحبه داخل عليه بيضرب من ورا بيساعده فاهم بطريقة لعب مثالي. هيعكسوا؟ لا هيعكسوا ايه؟ ايف كده معروفة بتلعب يمين دايما. الفتحة اللي كانوا عاملينها دي كانوا معمولة ازاي؟ بناني يعني. طب يلا حاول تجيب سوبر. حاول تجيب سوبر. It's going to be really tough. I don't really see a place that Bobby or Sands have to go here. حاول تجيب سوبر يا سانس. سانس لازم يجيب سوبر عشان يعرف يكسر. Trying not to feed in any utility along the way. Yeah, don't give over any more supers. The gas can't come quick enough for Sands and Gero. يا الله. Cleaned off. Nicely done, but remember that first pick on the tick was what put Zeta Division on a collision course of victory in that round. It's good to see Zeta now starting. Oh, ده معاه standing their ground. Already STMN back in those lines. تك جيمه مستريح قوي. مش تك سبراوت. حلوة دي. على الجمال. يا الله سانس ده عينه شايف كل حاجة. Trying to feign a position of strength here, but Zeta Division don't have the numbers, and they're gonna have to give this ground eventually. Unreal from Zara. Another thickhead gonna be coming in here. Now the host shreds through it. He is gonna be low. Bobby جامد يا بوبي جامد يا الله. This round surely is gonna be STMN's. سوبر لازم لازم يجيب سوبر يا جدعان. ماشي شغال اوف شوف المارك جيرو مفعل وضع الافضل لاعب في اوروبا. حلوة دي جامدة الجادجت دي. I love that reverse polarity from Bobby, and they almost found a takedown off the back of it. But it's given STMN some space to get back in this game. أنت تستطيع يا بوبي. أنت تستطيع قدام جيرو. Taps from Sands are huge.
ايوه شويه بنش. ايوه راس. نايس نايس. اسطوره اسطوره. رجع ورا. راجع فين؟ راجع فين؟ يخرب بيت الجمدان. اوه 1-0 بدأنا. شايف يا انتر؟ شايف يا اسطى اللعب؟ يا اخوان هذا النهائي. ده النهائي. يا الله يا الله، العيال حامين قوي يا اسطى. لا احنا مش عايزين 4-0، احنا عايزين استامنا تكسب، مش مهم تكسب فين. لعب مثالي والله. Saw is shining, man. I love that tick play with a thick head onto the jump pad, forcing then the hand of Naui and the connections of the دي جميلة قوي. forced the position and claimed the takedown off the back of what was just سانس عينه على الماب كلها. الماب اللي جاي ايه؟ جواهر. انا اللي اضمن لك ان هم بيخسروه ممكن الكوره. مش عايزين برضو ايه نقلل من زيتا عشان زيتا مش قليله. ماشي. It's a tale of two very different teams on this stat screen. And not the best of starts. رأيك باستامنا؟ رأيي باستامنا معروف من سنين. In the EMEA region. They are just خدها مني زيت هتكسب 4-2. لا انت بتهزر. انت عايزني اموت. لا 4-2 ايه؟ يا اسطى هو فانج ما كانش موجود طول البطولة ليه؟ هقول لك ليه. عشان الكاونترات بتاعته لسه يعني واخده مع كلها فيها هايبر تشارج كلها. شيلي ميزي لو حتى روزا ممكن تخم عليه. جاكي بهايبر تشارج. فما حدش بياخد فانج. حتى 8 بت بياخدوا 8 بت هنا ضده في مابات الباونتي. تشارلي مفيش ولا جيم ما بندتش فيه. يلا ورينا كده. لو مفتوح. لو ميزي مفتوحين. هل ده فخ ولا ايه؟ مستر بي اغرب فيرست بيك اتاخدت فرد روك ماين. بجد ما بتلعبش هنا يا جدعان. يا حويس يقولون في بطل جديد مجاني. ايوه ما احنا كنا لسه شايفين من البتاع ده في اللايف. انت ما خدتش بالك ولا ايه؟ زيتا برضو لسه التطبيل لزيتا. ان شاء الله بس يكسب ان شاء الله. اوريكم مفتوح. لا اوريكم لو ميزي يا رجاله. انتوا ايه من ده 8 بت. هل ممكن يفكروا في فيني؟ That insurance policy you've got to have on your side. If STMN want to go crazy and bring out some tanks, then now they're thinking twice. But that mid battle needs to be won. مستحيل يروحوها دلوقتي عشان بتاع ده. So surely that will be the case. بس لسه له شغال. Just as a safe pick into that stew on the lane side wouldn't be the worst of ideas. And covers themselves. ايه رايك في بام؟ Zeta bring in that final pick.
تمام let's go. Two brawlers about to join the field. Blue getting picked here makes perfect sense. You need stopping power now against this composition. موضوع له ده فخ. As picking Dynamite. Now that was more so announcing, of course, but this satchel charge stun is. هل ان هو يروح حاجه اجريسيف دلوقتي حاجه حلوه؟ لا. Analog that you kind of have to Sandy's Sweet Dreams, which of course gets banned out by Zeta Division because they want to play stupid, they want to play fast. بس هتروح باستر مثلا؟ Hard to remove on this map. ايش؟ Always get max value unless you're going up against a thrower comp. It's just as well Mr. P is here. ايش ده اوت اوف ميتا خالص. Get rid of that deployable and deny that روح باستر. روح advantage باستر. that people likes to 8-bit or round out the composition here for stamina. Beautiful mid, but one that's got some weaknesses here. You've seen Max coming in a little bit. I kind of wonder whether it might be something of a brewing hand for Zeta here, but I can't not like it. You know, 8-bit can just blaze through the majority of its competition. The damage booster as well. Oh, Piper. I mean, it's not bad. It's certainly going to have a good interaction on that 8-bit matchup. يا دين امي يا دين امي يا جدعان. باستر مبند بايبر بتتلعب هنا بس دي محتاجه تبات قوي يعني محتاج تجيب تبات كتير وتكسر وتدشمل يعني صعب فاهمني مش سهله خالص. This is a matchup of individual mechanics. Connecting those sharpshooter shots at long range or getting the Cordelius safely into position. They're going to be بتوع زيتا دول عرفوا ميتين امي. But the ports of spawners, you know, they're really troublesome for brawlers like Piper. So I want to see good placements then from Sands, who's going to be championing that Mr. P pick on the left-hand side. We're trying to search for the stew. Going in there for Garu instead. 4 gems, prize in the middle. Oh, beautiful gadget. The homemade recipe from Garu leaves Salo, and that's going to be the gem. حلوة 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 حلوة. سانس اللي بيلعب بالبتاع ده. اقتل اقتل. يا دين امي لو طلعة. شغال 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 شغال. يا دين امي وزر مش جايب البتاع ده اللي ايه مش جايب سرعة ليه مش جايب سرعة ليه حلوة يالا يا بوب بوب المات ماشي لو كده ماشي وحش يا ابو السنس كل اللي عمله زور شالوا في ضربتين لازم تورت سنس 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 زور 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 بوب بوب كان لازم يا اسطى السرعة كانت لازم السرعة يا اسطى مفيهاش حاجة يعني الجراية دي كانت لازم سرعة كانت محتاجة سرعة شوية بدل ما انت متعذب كده في البوشات مشكلة لما جاب التوريت بتاعه الزفت اللي جه خربهوله بسرعة بس فيها يلا Well, a chance to wipe the slate clean here for SCMN, but they do need to show more for what it's worth. It wasn't a great hand. Another gadget early on from Garu, but that's one less for later. حاول بس. Sands just trying to helping hand things until Zar's back in full health. Garu's low now as well, but it's now who's creeping. وانتوا كلكم مش جايبين سرعة؟ مفيش غير السنس اللي عايز يجيب سرعة بس. كسر له البتاع كمان. Look at the scoreline, 7 gems to the 0 of STMN. We're just nowhere to be seen right now. They are really struggling with this too, and this Cordelius right and left lane is providing so much time for Gary to pocket what he needs. One more, and we're on countdown. This set is drifting away. Obi picks up that last couple of gems that they need here, so some distribution across brawlers on Zeta Division with 10 seconds to work with. They're healthy enough, and there is that Piper super available for Gero in case it's needed. Both very mobile brawlers. ما ينفعش تختار اصلا
هي قاعدة صح. لا طبعا مش قاعدة، ما ينفعش تختار مستر بي فيرست بيك. ماشي 1-1 يا الله الماتش لا على فكرة لو مش خطأ، مش وحش لو، بس المشكلة كلها في يعني فيرست بيك مش حلو قوي كمستر بي. حتى برضو زار ما كانش جاب بسرعة، وهنا الكورديلياس ده عمل شغل حلو، نط من فوق التلج. Meow played a fantastic game, and now I mean the aggressive lane sides actually was where it was won. The Piper, they're just there ready to apply pressure. طب ماشي مش مشكلة. مباراة متقاربة بشكل، بس حاسس انها لزتها. عادي عادي، حلال يا عم عليهم، يا عم حلال على مياو وناوي، شباب اساطير وتابوا كتير، بس ربي يحسنوا شوية. كوتش ايه السؤال ده؟ شوف الشخص اللي انت ما تعرفوش واختاره. هذا اخر تحدي بينهم، ده الماتش الاخير، بس لسه احنا كده خلصنا 2 سيتس، فاضل لسه فاضل 5. هوت زون انترستيلر. انت متخيل لو زيتا كسبت راح تكون المرة الثالثة، والمشكلة ان الفريق كله جديد، لو فاز الفريق القديم هتزعل. وانا من الاخر عايز ما تكسبش بقى وخلاص يعني، لان يعني ايه منظمة زيتا، ايه منظمة احترافية الى هذه الدرجة انها تكسب بالشكل ده. هي صراحة خلت ناوي ومياو وجيرو يعني مور بروفيشنال، لانهم فعلا كانوا مشتتين في الاول، لكن المنظمه ظبطتهم جامد. هتلاقي كده من الاعداد بتاعتهم تحس ان هم شغالين، فاهمني، مش قاعدين بيلعبوا فور فن. استنى بقى، انا بحس ان هم قاعدين بيلعبوا فور فن، اللي هو شباب زينا كده، ولا منظمه ولا بتاع. الكوتش بتاعهم واحد مننا ولاعب يعني، و3 شباب قاعدين بيلعبوا عادي، فاهم حاجه؟ هي دي النقطه يا جدعان. ده الفاينل. يب هما سابوا لو في سبليت. ليه بقى سابوه؟ ليه سابوه؟ هل في محتوى؟ ستو مثلا؟ خدها بالغلط، لو خد لو تاني. نايس شباب، اتخذت بالغلط، قاعدين بيصيحوا اهو وعمالين يعملوا كده. يا دين امي، سيبك من 2 لو، دي غلطة في الاخراج، عادي تتعدل. المشكله الكبيره دلوقتي في المعلم اللي خد سيرج. اهو قاعدين بيتكلموا في حاجه، تقريبا هيعملوا درافت من جديد. ميس بيك، في ميس بيك. لا في هيعيدوا تقريبا. في حد عمل دوج،
كان المفروض يبندوا له. بس ما اتبندش. انا مش فاهم ايه اللي حصل قوي، بس حتى هم اتصدموا. انا ما اعرفش مثلا هل المفروض هم كانوا يبندوا له فما بندوهوش، فراح جاي ايه زار واخد سيرج بالغلط، واخد بالك تشاينيز في سي دي معلش انا وعمل دوج بعدها، فاهمني؟ اكيد سنس اول مره يلعب في البطوله. في ناس بتقول بوبي لول. سنس يا جدعان، سنس صح صح شفت قلت لك شفت لما سابوا اللو دي كانت مشكله. لا دي صعبه دي، مش فاكر ان في كسبت انا اكيد مش في الاول. Some teams play to the map, right, and just say, right, we're not going to use any wall break here. We're going to try and use throwers or powerful brawlers. Obviously, Lou is just insane for that. Some say, you know what? Let's bust this right up. They just open up the map here. قال ايه؟ ساب لهم لو وخد سيرج. نايس. ماشي. Which team qualifies through? زيتا لا. Something with mobility, right? They will transition between those 2 points, but generally, someone gets the short end of the stick on both sides. And the more incremental advantages they can gain in the 1 versus 2. راح تعادل. لا مش تعادل، هيتعاد. انا مش فاهم That's how it times out here. So جماعه دي اكمل بطل قبل ما الماتش ابتدى. Incredible set just now. And after this وايت والواد ده، العيال دي لعيبه صينيين زمان كانوا بيلعبوا في يا اما تي ال جي اوريجين ولا ريكونيك ولا نوفا ولا ريكونيك باين، وبيلعبوا في سنه 2021. صح And if you're just joining us here at the Brawl Stars Championship, you watched the last couple of years, typically, Brawl Stars esports has been dominated by teams from the East Asian region. This year, not one of those representatives on the stage, North America, have their first real shot at a championship. Zeta Division's name has been engraved on the cup the last couple of years here, but they brought an EMEA team into the field. A team that maybe people had doubts about, questions, you know. They bring Inso over from Reply Totem, try and create a super team here, and so far, so good. Zeta Division were the ones that dispatched Crazy Raccoon, the tournament favourites from East Asia. And hopefully you're watching on event.brawlstars.com. That's where we placed our predictions on the casting desk earlier today. By the way, I've been clean today, Ark. I'm going to be real with you, man. Oh, yeah? I predicted that SK win against Tribe, and then I, to be fair, predicted them falling to STMN Esports, so... Yeah. So you went all in at the beginning, right? Let's forget about the Zeta Division picking them losing to, you know, Crazy Raccoon, but... Yeah. Who have you got to win? Win it all? Yeah. I hate Crazy Raccoon winning it all, so I'm already up. But the only way you beat me is if STMN able to take this match away. So far, so good. But again, that's where you can get your preds in, as I can... أسئلة كتيرة والأجوبة كتيرة. What play with? كانوا بيلعبوا في زيست. لا مش زيست، كانوا بيلعبوا في اسك من كلاش باين. لا يا ربي، امال كان مين اللي كان بيلعب في سي ميلان؟ ما كانت جنوب امريكا. ماشي شازمك. with STMN more so than Zeta. I mean, like, yo, you guys want to play some Brawl or what? Hello? السؤال اللي بعده. Deliberating, of course, with our stage admin there. لا موتيب. And OG announcing, of course, that this is his last season. أنا هقول اسي ميلان كلاش. ربما ما يكون زيست. Now stepping back into an advisory, sort of more coaching role.
حل الاسئله يا اسطى، انا اهو بحلها اهو معاك اهو الحمد لله، بسببها هجيب هايبر تشارج. يلا يلا يلا، مصلحه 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 مصلحه. الرجاله اللي ما جابتش هايبر تشارج ليتس جو. السؤال اللي بعده. تقريبا احنا انتوا لا يعني يا رب ما اعرفش، لو حد يعرف يقول. انا ما اعرفش بس انا هختار جولاي كده واشوف. اوجست. السؤال ده جاي من اول امبارح وبرضه غلطت فيه وعملت نفس الاجابه. اوجست ها؟ ليش ما يلعبوا فيه عطل فني وراجعين تاني؟ يلا ادينا السؤال اللي بعده. كل ترايب، المنظمة اللي حضرت كل بطولات العالم. ترايب ترايب صح. But through their entire tenure in the Ball Stars Championship, remember STMN had a really sort of slow start. انتر سبيلر. يلا بينا دبل روس. انا قلت دي مشكلة في الاخراج، انا مش فاهم ايه اللي حصل. So these two teams were trading monthly final wins back and forth, and there's definitely a sense that they were forging each other into the kind of rosters that could come here. طبعا طبعا ترو طبعا، دي اول مرة OBE يطلع. يلا يا رجالة. والله ناس كبيرة هي يا جدعان، ناس كبيرة هي بتلعب يا جدعان، يعني مش احنا بس. يا اسطى البطل الجديد هيبقى متعة. اوه مين اللي كسب تراب؟ اس كي وده النهائي. ما تختار اي حاجة عشان الاجابة الصح تطلع، اللي لسه ما جاوبش التلات تراب. يعني لو اخترت اي حاجة بسرعة مش تقريبا بيبقى في وقت. ماشي لا دي انا ما اعرفش. اخترت اي حاجة اهو عشان ايه. 9 يلا. عقبالك يا حويس، نشوفك مع الجماهير. اوه حويس ولك زيت عمك. ماشي ماشي. براول اصلا لعبة معقدة للصغار والكبار، بس شكليا تبان للصغار. يا جماعة الحين النهائي. ايوه والله النهائي. البدلة دي يعني شكلها غبي قوي. عمك اس كي يا حويس عادي. فصل صيانة 6 شباب يا شباب. يا جماعة الحين النهائي والله العظيم. تكلموا عن البطل الجديد، ايش قالوا؟ داعم لحقوق الصبان. السلام عليكم ورحمة الله. هي دي بطولة ايه؟ دي بطولة براول ستارز العالمية، أهم ماتش في سنة 2023. ده صوت 8 بت. ديفيد ساوند 8 bit. انا خايف لا ايه ده. ده صعب قوي ده. なんか好きなやつないな多分。そういうこと？ワンチャン思ってない説ある。ベルのウルトの هو في صوت ميوزك ベ معمول؟ ルのウルトの音やけど。ビューの音やね。行ってみるか。ベオ？ Maybe the bell mark. The bell super. I sound so good, bro. Like. Bell mark. Prossima fermata, ospedale. サム。あ、こんなこと言うか。これか。ブルじゃないの多分。ブルとはちょっと違う。サムか。サム？チャック。チャック使え。マジか。そっかそっか。知らんな。言ってたんだ。オッケー。チョーク。That's gotta be chalk, right? بقالي 120 على فكرة. هتجيبوها إيميجران. لو توقعت صح هتجيبوها. اما اشوف كده ايه الهايبر تشارج اللي نزل لي. これと。これ？ Yes, it's Nita. Nita? It's Nita sound. Colette.
What? You don't know that? يلا اهو هايبر تشارج. Colt. Cold. Obviously. Super. Cold. Gray. Car? يلا هايبر تشارج. That's cold. No, it's gray. Pew pew. No. Gray doesn't even have a. No. It just says pew. Carl. Carl? Carl, super. No. Wait. I am thinking about Carl. It's Charlie. يا اعوذ بالله ايه ده؟ It's a new brother. Just. ايه ده؟ Hank? No. No. جاكي اللي ما I شافش. don't know. Carl. باينه اهي. استغفر الله العظيم. ハイパーチャージかなんかを置いたスタパがスタパがなんかを買った時のそっち系か。Unlock sound? جامده ليه؟ I don't have idea. Maybe مش حلوه. hypercharge, but I don't think so. Can be something in game like box of Saladon or that type of things. حلو يا عم هتلاقي لي بول. على فكره السالم بول حلو جدا. The drink. No, Showdown energy drink when it spawns. يلا خلصتوا؟ انا خايف يكون الصوت We عليكم might برايد. be in the dying hours of DreamHack Winter 2023, but I tell you what, we're very much alive and living here in the arena. We've got the big one. One more game to decide it here. And STMN Esports representing North America, Zeta Division representing EMEA are one apiece, heading into set 3. So the draft underway yet again. So the search pick was not the case for STMN. It was going to be Gal followed up by the Barley. First pick Lou though, still so dangerous for me. As the brawler, which in my opinion has the best hypercharge in the game currently. Fans of Colette, the Shelly, and the Maisie there for Zeta. تقريبا اللي كان عامل المشكلة كان سيرج. يا نهار ابيض على الكومب بتاع زيتا، يا نهار ابيض يا جدعان. هتعمل ايه قدام انت الكومب ده؟ هتعمل ايه قدام الكومب ده؟ لسه يلحق 2800 نقطة، لو كسبت هتاخد شوية نقط. Once Rosa gets that super TP on with the dimensional doors onto the zone, gaining the objective. Spike coming in for STMN. كومب زيتا فظيع. سباك ممكن. اوه ليه اللي سوى المشكلة في سيرج؟ معرفش، ممكن يكون اختار سيرج وعمل بعدها بتاع ده، عمل بعدها دوجي يعني عشان اتك عليه بالغلط، فاهم؟ مس كليك يعني. كويس جابوه كويس. It's taken down pretty quick now. Bobby assisting on the left. Yeah, that was a very clean lane for Sands and Bobby. We've seen the Barley and how well it can work on this particular map. يا دين أهلي جمدان. الحاجات دي بقى هي اللي بتفرق. دوج لو اوه ماي جاد، بوبي بيدوج تالت مرة. اوه ماي جاد، يا نهار ابيض على جمال البوب. اخر واحدة هتتفتح. يا نهار اسود على الفتحة. يلا مش مشكلة. في برضه فرصة ان هو يا لو هينط عليه. Yeah, Zar finally getting on the point here. Gero though able to dive in and take out Bobby. That's the outside of that dimensional door. Lifeline comes a little bit too late in the day for Zar, and he'll be leaving it in his wake as he heads back to spawn. Nice. Novi able to get some now positioning on this right hand side point, playing from behind the barrels. نفعل هايبر تشارج. Zeta Division now get into the lead. This snow from Sands is really causing a problem for Zeta and Bobby now still staying firm. But look at the scoreline, 62%, 74. Meow now pops the hypercharge and Sands gets stunned. هيضرب الهايبر تشارج. زق اهله. Just in the nick of time, but not able to get super off. Okay,
Zar now finally able to start capturing this point. We saw 3 hypercharges popped in those last couple of moments. Novi is still an issue. Bobby needs to get rid of this Rosa. Sands is having to expend the super in order to do so now. And it's going to be the healing tonic thrown down on that point. But يا كومبوم جامد كومبوم جامد. to take it away. Oh, if ST-Men were able to save that moment, it may have gone another way. كومبوم جامد. But for now, Zay's to take the first game of this set. And it's looking good. But I feel ازاي like the يسيبوا drop له very balanced actually. ازاي يسيبوا له The البتاع scale ده؟ is really helping to suppress the Rosa and keep her slowed and vulnerable. Bobby as well doing a wonderful job to keep that control. Let's go in again. Again, Novi has to deal with the 1v2 for the time being here, and as you'd expect, struggles. Zar though needs a lot more investment. متأكدين يا جدعان في سبايك ده؟ Able to get any capture progress here on the left. Gero here, of course, that walking cane thrown in. Zar definitely able to sidestep the shots that followed it here. Sticking around, deployed on the left-hand side, but Meow just works from around it. Now we're going in again, getting some valuable time in that zone. جامد يا سانس جامد. Last call from Bobby. This is the time for ST-Men with the حلوة دي يا بوبي. to go in, ready to get some value for it. Gary's low, 360 really comes out on top. Beautiful TP. Bazaar still stands. He does need to walking cane. Left-hand side though. He does. Now it's going to come back very quickly off the spawn though, so very quickly Zeta Division will be back in residence on this left-hand side. ST-Men couldn't derive enough of an advantage and they will now lose the lead as Novi has been impossible to shift in the last couple of moments. Here comes the hypercharge, he's swinging for the fence, he finds Bobby. Sands will shut him down though, trying to throw him بس هيك الهايبر backwards. تشارج. This is very dangerous for the Gale. The Twister must be deployed and eventually Novi falls. Bell straight on the zone, and again, this right-hand side is in peril. ST-Men have got to defend Nice, these things nice. faster. Gero comes in, and Bobby's so susceptible here. Sands forced the left-hand side. It's getting so close, but ST-Men Nice. are bringing it back. Right-hand side is where the اقفل اقفل اقفل. Star needs a good super here to try and force Meow away. Nice. ST-Men now are even. They're in the lead. كسبانين Sands plays كسبانين. left-hand side here, and here comes the هيطلعوا منها بالزوم بالبتاع ده. يا دين اهلي على السنس يا دين. تعال السنس فوق. اوه. زرزور زرزور زرزور. Let's go let's go let's go. يا الله يا الله. الجيل نوب احا. انا اسف. Comeback midway through the round. Bobby doesn't really get to stand on either of the points. He needs to connect those shots to help. He won't physically be standing there. So if his يا either his ربي. brawlers at either side get taken down, he has to put himself in a position where he's weak. He's vulnerable having to stand on the point. But it gets the job done. STMN, what a comeback now. We're one apiece in the set. That's Well, no, nice. he falls so quickly. That's going to allow Bobby to focus entirely on this left-hand side and help out Zar try to get some earlier objective damage. But these early walking canes from Garu, that's what they've got to try and avoid. Because if the oh, there's one already. Yeah, Zar immediately punished. Novi actually able to get a touch on the point and deploy some bushes with that grow light as well. يا ويل السنس بيلعب صح قوي. So it's a little bit scary when those fists start coming out of the bush. The map gets opened up in the middle. And كويس قفل شوي. of this Rosa coming قفل so شوي. get a twist and nice and deep. انا خايف برضو والله يا انترستيلر. The map is in a much different spot to what we've seen in the previous 2 games. Sands there with a lovely little bit of observation. يا لهوي لو كانت اتفتحت. He keeps his distance, but he needs to earn super back quickly here. Heals from Bobby just to ensure it. But that TP from Garu, oh, it's going to be dangerous. Here he comes. Dives on in. Geronimo, he says, but Sands is there with open arms to catch him. Gale forced to push Novi back here, and Sands is camping on that TP. He knew Meow was going to be coming. And the Lou turns up on the right يا hand side. لهوي. Remember, Zeta have capped the left. يا لهوي. SCMN have capped the right. Now we need to switch. Hypercharge Bazaar. Is he going to go and do it? He will. He finds getting Naui there, and Naui will fall. But now. Oh, Hypercharge. Double stun. Finds one. Bobby going to survive just about. But oh my word. That's a second stun. Great cycling from Meow. Gero is dominating on that left-hand side. انا نفسي اعرف ايه الحلو في سبايك. Shutting down that contingency plan from the spike. SC-Men have to defend. They can't go on the offense right now. They've got to get Novi off that point, and Meow also. جري معذب جري معذبهم الجيم يا رب. Zeta Division get their second set. Was a fantastic start for SCMN. It's turning into somewhat of a nightmare.
انا مش عاجبني بكايه سبايك دي. قدامك جراي فاهم، الصبار ما اول ما يخلص هيجيبك بتو شوتس. جراي بيعذب اي براولر دمه قليل. نازل معلين في كل جيم سكورت انسايد، ما اعرف ليش مش واخد بالي والله. كفو الزيتا، لا مش كفو يا ولاد الذين. الماتش الجاي. Yeah, really calculated for me from Zeta. But again, a very close draft. You can see just how in the sets it's neck and neck every step of the way. Huge play there from Naui, and these heels off the back of the dimensional doors really are just keeping them all in the mix from the entirety of the وازاي يسيبوا له؟ انا مش فاهم ازاي يسيبوا له. والدي كانت غلطه، كان المفروض يبندوا حاجه معينه بس ما يسيبوش تو واتلخبطوا. بص الدمج اللي عملوه والدمج اللي ضدهم. اللي يشجع الزيت عدوي بس عدونا. But those are the things that you have to have absolutely shored up in a game like this. You don't get to come back tomorrow and try again. It's do or die. A bit of downtime. بوتات دول اللي هو مش بني ادمين يعني فاهم، تحس ان هم مش بشر. اديني يلا شويه مشاعر يلا، اديني شويه مشاعر يلا. Hot potato, a very tough map, one that we've not really seen too much of over the coming days. And a draft. هوت بوتيتو ايه القرف ده؟ يعني هم يعني حطيت لي هوت بوتيتو في النهائي. The map demands it. You have fences on either side here, and of course that small part through the middle. You need to be mindful of that. صبان اجنبي منهم كلهم. We saw BB for example. You know what I mean? Obviously the gun ball very important, how it bounces back and forth. We've seen Rico many times in the past picked on this map. SCMN have scrims. استمنى ان شاء الله ان شاء الله. ما لها زيتها. قلت Really good at long range, and he's only weak when his opponents are moving laterally. That is really hard to do on Hot Potato. Nice. In the grand finals. Yeah, why not? Oh, it's so bold. I love it. حلو If this حلو pays حلو. off for SCMN, it will be huge. Dynamite, Cadillac, and Lou. انا مع الاوني تشان اللي شجع زيتها. امز مفتوحه. كلت مفتوحه. لا الحمد لله. امز فعلا زي ما انت قلت. انت مش زعلان يا عم؟ مش عايزه تكسب يا عم، يا عم ملينا يا عم. 3 سنين نفس المنظمه تكسب ليه؟ بتعمل ايه للعيبه؟ بتزرع فيهم شرائح دوج؟ انا مش فاهم. تركيز بالجيم يا عيال ودعاء. استامنا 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 يلا. Durable laner, like very effective of course as his shots do bounce a couple of times here and they're very hard to avoid in general. You know, I'm curious to see sort of حلو. if he's interested خدوا in trying to الكلب. break up the map at all. I think حلو. الكلب ما كسبش ولا ماتش في البطولة دي. حلو. فال حلو قوي. سبايك تاني. Always seems to get the tough lane assignments right, the short end of the stick. I mean, what a champion to really have to battle back. بس ماشي سبايك حلو قدام ميمز. Bobby going for a throw once more. We're gonna have the barley. حاسس محتاج حاجة اجريسيف دي. دي انت تروح حاجة اجريسيف دي. بول. ايه رأيكم؟ دارل. بول. دارل. التوكسيك لا كورتيلز. روح حاجة اجريسيف دي تبقى جامدة. اوه ادجر. لا يا ربي. It may as well be now hard engaged. Edgar loves to jump on those balls that lack after fighting up close. لا يا ربي لا يا ربي. على فكرة والله مش مضحك. لا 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 مش مضحك. الزيتا راح تفوز الماتش. راح تفوز الماتش.
ادجار. طب والله العظيم رخم. جدعان والله رخم، والله العظيم رخم. نهار ابيض. احنا جايين نلعب العاب العقل دلوقتي. افتكروا ان في بطل اسمه ادجار. يخرب بيته. سنس مش هيقرا وجاب 25%. كسر يا اسطى، كسر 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 انت سنس، كسر. ولا اي حاجه ولا اي حاجه ولا يغرك. ازاي يا اسطى فكروا في البكايه دي ازاي؟ الحمد لله. اوه جامده دي يا زار. روح يا زرزور. ابعدوا عن بعض، ابعدوا عن بعض، ابعدوا عن بعض، ابعدوا عن بعض. الحمد لله. كسبانين. تعادل تعادل تعادل. سنس مات. سنس مات. لا يا ربي. يا لو الواد بيدوتش حلو قوي. روح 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 روح. حلو حلو. نط عليه يا الله. يلا سنس سوبر. اوف جامد جامد. سنس العم العم. خلص خلص الخزنه. عم في عم بيلعب بكولت. في عم بيلعب في كولت. ماشي ادجار كان عمل شويه حاجات كده بس سوري يعني فاهمني. سانس يضرب ولا يبالي. بالظبط. خلاص جيرو عشان عمل لي دوج في لقطه لا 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 لا. حلوه دي يا زار، حلوه دي. بس عادي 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 في الاول بس كده. ربي. ماشي ماشي. كسر كسر كله كله. عشب ده ما ينفعش تسيبه لها كمان. ايوه كده. يا جدعان الو الو. هينط صح؟ فين سنس؟ مشكلة ادجار هينط على حد يقتله. يا ربي على الدوج يا ربي. He's lurking and hunting Zar, trying to keep him lit in the bushes there, but Gero surely dives in just a moment. He needs to get close enough to do damage to keep up with Zar. So well handled. There it is. Zeta Division explode. Only needing 10% more to get rid of the safe. Gero or no Gero, they get it done. يا لهوي يا جدعان. This is it now. This could be where it ends. Zeta, one game away. Championship point. I mean, this is now STMN's final chance to fight back. We're going in. يلا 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 تقدروا تقدروا. شايف انهم يقدروا. حلو. نايس. سانس صحصح بقى كده. It's a better start.
ما تكسرش ما تكسرش يا ابني. اوف اوف حلوه دي. داشمل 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 يا ابني منك ليه؟ داشمل. Down to 22 now, we're in a race, and it looks like Gero is committed to going after the STMN safe. Eventually, Zeta can defend. They stay the STMN off. Now they're going to deal with Gero. They get him. لازم امزة تموت. لازم امزة تموت. لازم امزة تموت. Could be the last. Who wins out in mid? لا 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 لا. Pick on Sands here, and Gero's back. He's diving in. He's looking for the safe. Yeah. And Zeta Division are the Alpha and the Omega. لسه. Inevitable. Your 2023 Brawl Stars World Champions. خلاص كده. هو بيست اوف 5 Years in a row, this organization كده. هو بيست اوف 5 will hoist the trophy. They take a مش بيست اوف 7. on a relatively untested European roster, and now they reap the rewards. The trophy going back the way of EMEA. We've gone full circle from 2019. ازاي يا جدعان؟ مش المفروض بيست اوف 7 معروفه كل سنه بتتلعب بيست اوف 7؟ And all maps for it to be on arc. Hot potato. لا يا ربي. To take the throne. لا يا ربي على The new kings of brawl. احنا اتغدرنا يا جدعان، اقسم بالله احنا اتغدرنا. All year long in the BSC. Coming out as the top seed for monthly finals. Every step, every victory hard earned. This one not شباب والله العظيم احنا اتغدرنا. champions down on the stage with Frankie. Boys, you are our world champions, and now we've got to have a conversation. Come and stand by the trophy. This is yours. You get to take it back to Poland with you. وخرع على اليوتيوب. انت السبب. انت السبب. استمنى كانت عماله تكسب. استمنى كانت عماله تكسب. انت اول ما جيت وشك كان بتاع ده. Honestly, I don't know. I was obviously like inspired by their playstyle, their drafts, and this time. هو ايه يا رجاله كل سنه يكسبوها؟ انتوا بتهزروا؟ I think we're a good team, and I think this World Finals showed it, and these guys are insane. Like, congrats to them, and thanks to Zeta for supporting us. Inso, they're not just a good team. They're the best team in the world. شباب انزل ادينا لايك تحت. انزل ادينا تحت لايك. تمام. في حاجه غلط. احمد شجر في حاجه غلط يا جدعان. معروف ان دايما بطوله العالم بتبقى بيست اوف 7 مش بيست اوف 5. Honestly, I don't really know what to say. It's an amazing feeling. We were grinding so hard for. والله العظيم اتزلق. والله يا جدعان يا جدعان والله العظيم استمنى تستاهل. يلعب ميتين انتم محظوظين. والله العظيم انتم محظوظين يا اخي، اقسم بالله انتم محظوظين. Thank you everyone for support. Well, you didn't let Europe down today. And يلعب ميتين ام الحظ. البطولة دايما النهائي بيبقى بيست اوف 5. من امتى النهائي بيبقى بيست اوف 7؟ من امتى؟ سبورتنج اس ايه يا ابني؟ And yeah, we are world champions. You are world champions. And finally الناس مصدومة يا اسطى. انتوا مين يا جدعان؟ انتوا مين؟ والله العظيم انا بالنسبة لي استمنى هي بطلة العالم، احسن فريق في العالم. A true MVP. What is it like to come here for the first time and 3-1-1-3 مش هيفرق، مش فارق معايا. مش فارق معايا. But I tried it with your teammate earlier. جدعان والله احنا اتغدرنا، ده غدر. بوسكا جورو ايه يا ابني انت؟ انا بتفرج البطولة بقالي 3 ايام يا ابني، ما حدش سمع عنكم يا ابني. ما عملتوش حاجة عدلة يعني. ده امبارح من استمنى مدياكوا 3-2.
ولا انترستيلر لو لسه موجود. يلا روح اتفرج على البتاع ده، ماتش امبارح استامنا فيرسز زيتا ديفيجن، واتفرج بقى على الماتش عامله ازاي. لا اتباعت كريزي راكون بيعت من شويه. كريزي راكون بعت الماتش بتاعها، ودلوقتي مش هقول ان استامنا بعتها، بس اتغدر. مفيش ماتش كده خافي ولا حاجه، ولا خلاص كده؟ لا عليكم مفيش ماتش. شباب حطوا لايك، عايز اوصل 1000 قبل ما اقفل. دول زيتا عايزين تيم عربي يجلدهم. عينيا. كريم عندي مؤامرة فكرت فيها. قول يا موست. شباب احنا اسمعوا مؤامرة موست. اختيار قلت غلط مش قوي يعني، كان حلو. مش عارف ايه المؤامرة يا موست. نيرف ادجر ده اللي جاي. والله العظيم يا جدعان ايه ده، في حاجة غلط بجد. استغفر الله العظيم يا رب. استنى اشوف رأي موست وخلاص. سوري كات. بايظه جيم. زيتا معاهم فلوس كتير على فكره، بسبب ان هم كاسبين بطوله العالم قبل كده، تلاقيهم دفعوا الفلوس كلها. فاهم؟ تلاقيهم دفعوا الفلوس كلها. موست ورينا يا اسطى المؤامره، عايزين نشوف. شوف زيتا قالت لتنساي ورفاقه اخسروا الجيم ضد زيتا وراح نرجعكم لزيتا مرة تانية. يعني لو شفت البطولة الجاية زيتا 2 معاهم تنساي اعرف ان المؤامرة صحيحة. سكرين شوت ليه بقى؟ عشان الكلام اللي موست بيقوله ده كلام في منتهى الخرا. ايه اللي انت بتقوله ده يا موست؟ ايه الهكس اللي انت بتقوله ده؟ تنساي عمره ما هيرجع ولا سايتامبو هيرجعوا زيتا خالص. Our MVP from that match to see who on event.brawlstars.com gave it the edge. Yeah, give it to me, everybody in the chat. Let's see who takes it once more. Meow takes the MVP, the biggest MVP of course. لك بص ضحك ولو ايا كان. انا مش مياو ماشي اعظم لاعب، بس انا بصراحه يعني كان احسن لاعب في زيتا، بس ما كانش احسن لاعب في البطوله بلا استثناء، بلا شك قصدي. احسن لاعب في البطوله ناس تانية، فاهمني؟ فمش بطولة. شباب مين تأهل؟ ايه اللي مين تأهل يا ابني؟ البطوله خلصت. قالوا خلاص مفيش حد تأهل خلاص. احنا في خلاص. المهم كفايه كده يا جدعان. 3 ايام في منتهى الجمدان. اتبسطت جدا معاكم. حزين جدا انكم ما وصلتونيش 1000 لايك. وانا بالنسبه لي استامنا هي بطله العالم. يعني هي بالنسبه لي بطلة العالم. شكرا لكم جميعا على حسن بقائكم بقالكم 6 ساعات معايا. دعواتكم لايكاتكم، ممكن نبقى نعمل ستريمات تانية بعدين يعني في المستقبل. شكرا لكم جميعا سادتي